نعرضها على الشاشة أيضا، وحاليا يوزعون نسخ مطبوعة. لا أستطيع أن أعدكم بأنه لن يتغير شيء على برنامج العمل، ولكن إذا احتجتم إلى أجهزة ترجمة لو سمحتم ارفعوا أيديكم. إذا تحتاجون إلى أجهزة ترجمة لو سمحتم ارفعوا أيديكم. بدأنا متأخرين قليلا، ولكن هذا يعني أننا بدأنا بالوقت المناسب. لدينا جلسة حوارية مميزة عن إصلاحات القطاع المالي. نحن محظوظين لوجود ثلاث مستثمرين رئيسيين في العراق ومدير سوق البورصة العراقية، ورئيس الجلسة سيكون أحمد طبقجلي من شركة فرونتير، وهو أيضا محاضر عن المادة المالية في الجامعة الأمريكية، وهو أحد الأعضاء المميزين للجامعة وللعراق أيضا. فسأسمح له أن يبدأ بهذه الجلسة الحوارية. فقط نود إعلامكم بأنه سنكمل كل نشاطات اليوم، وبعد ذلك سنتناول الغداء. فسنكمل كل الجلسات الحوارية، وبعد ذلك سنتناول الغداء في الساعة 2 أو 2:30. فسيكون لدينا 3 جلسات حوارية، وبعد ذلك سنتناول وجبة الغداء. صباح الخير. شكرا جزيلا كريستين لهذا التقديم الرائع. لا أعرف ما إذا كنت أستطيع أن أكون بنفس هذا المستوى الذي شرحتيه. شكرا جزيلا لمجيئكم في صباح هذا اليوم. أنا دائما عندما نناقش العراق وإعادة بناء العراق، القطاع المالي هو عادة آخر قطاع يتم التكلم عنه. هو أيضا الأسواق ورأس المال دائما ليست مشكلة يتم مناقشتها في البداية. فمن الرائع أن نبدأ اليوم بمناقشة هذا الموضوع. اليوم لدينا 3 أشخاص مميزين ويمثلون 3 أوجه للعملة في سوق الأسهم. لدينا المستثمر وهو زميلي مارك، وهو أكبر مستثمر للعراق، وكان موجودا في العراق منذ 2010 واستثمر في السوق العراقية من حتى أموالهم الخاصة، وهذا يبين التزامهم واهتمامهم بالعراق. ولدينا أيضا مدير سوق البورصة العراقية، وهو أحد أهم الأشخاص في هذا القطاع، وعمل الكثير لتعزيز سوق الأسهم العراقية وتحديد التحديات الرئيسية في البلد. وأخيرا وليس آخرا زميلي شوان، وهو شخص أجنبي وعراقي بنفس الوقت، وعاد للعراق بنفس الطريقة، وهو ليستثمر في العراق كشخص أجنبي. عاد إلى العراق وانضم إلى سوق البورصة، وهو الآن أحد أهم الأصوات المسموعة لأي شخص يود أن يفهم الجانب المالي للعراق. وشركة رابي سيكوريتي هم الرائدين في نشر المعلومات وتسهيل عملنا في القطاع المالي. فهؤلاء ال3 أشخاص سيكون لديهم الكثير ليشرحوه في اليوم. سنناقش الأمور ولن نقوم بإلقاء محاضرات، سنقوم بمناقشة التحديات في العراق. من جانبي نظرتي للعراق هي أن العراق لديها تحديات كبيرة. ناقشنا هذا الأمر في البارحة أيضا، ونناقش هذا الأمر دائما في الاجتماعات. التحديات التي يواجهها هذا البلد، ربما بعض التحديات تكون تحديات سياسية، ولكن التحديات المالية يمكن أن تكون فرص، لأنه حجم التحدي يعطيك لمحة عن احتمال الفرص الموجودة واحتمالات الفرص الموجودة، لأن التحديات كثيرة هنا، ولكن الفرص أيضا كبيرة وكثيرة في هذا البلد. فبالنسبة لنا نحن نجني نقودنا عندما التحديات تكون أقل وأسهل. سأبدأ اليوم بأول سؤال سأسأله للسيد جرانت فيما يتعلق بمستثمر في سوق العمل، كشخص قضى الكثير من الوقت والجهود والأموال في شركاته الاستثمارية. برأيك ماذا يحتاج السوق حتى ينمو، وماذا نحتاج حتى نجذب
الرأسمال الدولي للمجيء إلى العراق. قبل أن أبدأ بالجواب على السؤال، أود أن أشكر الجامعة الأمريكية وآيرس لتنظيم هذا الملتقى. أعتقد أن هذه الجلسة هي جلسة رئيسية متعلقة بكل الأشياء التي ناقشناها في البارحة. نحن كلنا نفهم مشكلة قطاع الرواتب وحاجة القطاع الخاص في العراق لأن ينمو، ولكن لم نتحدث عن هذا الأمر لحد الآن. يجب أن نناقش هذا الأمر، كيف لنا أن نصل إلى نقطة يمكن أن يزدهر فيه القطاع الخاص في العراق من دون مساعدات دائمة. التحدي الرئيسي في العراق هو خلق الرأسمالية أو خلق رأس المال. أنا استثمرت في الكثير من الأسواق النامية في العراق أو في العالم. عادة يتم جني الأموال من خلال العائدات المحلية، وبعد ذلك الشركات يشترون الأسهم في القطاع الخاص، وهذا التأثير يكون تأثير مزدوج. فالأموال الذي تجنيه من الدولار الذي تصرفه في البلد يكون ضعف الأموال التي تجني إذا صرفت أموالك خارج البلد. فالكثير من العائدات عادة تكون من النفط في هذا البلد، وعادة يتم إرسال هذا أو صرفه في الاقتصاد المحلي. فالذي نحتاجه هو أن العراق يقوم بتنمية دائرة رأس مال قابلة للاستدامة. يمكن أن نتحدث عن الأمر لاحقا، ولكن يمكن القيام بهذا من خلال سوق بورصة محلي. وأنا مصدوم عندما أتحدث مع المسؤولين وعندما نناقش العراق. عادة تكون نقاشات عن كيفية تنمية الاقتصاد والقطاع الخاص، ولكن لا يوجد نقاش عن كيفية تنمية سوق الرأسمال المحلي من خلال سوق البورصة بالتأكيد. يمكن لهذا أن لا يكون شيئا محبذا، ولكن من خلال هذا السوق المحلي يمكن أن تجذب المستثمرين الخارجيين وتخلق هذه الدائرة. هذه المؤتمرات عادة تكون مثل مؤتمرات الكويت، تكون إدارة المؤتمر والاتجاه من الأعلى للأسفل، وبعد ذلك يسمحون للسوق بالنمو وسماح لأصحاب المشاريع لأن يأتوا ويستثمروا في السوق المحلي. ولا يوجد إرشاد حكومي ولا يوجد تدخل حكومي، وهذا السوق ينمو بنفسه. في البارحة الدكتور برهم قال أن أوروبا خاضت حربين عالميتين ولكن استطاعوا أن ينموا اقتصادهم ويبنوا هذه السكك الحديدية. وذكر أنه كل ميل من السكك الحديدية في بريطانيا تم تمويله من السوق المحلي. وهذا ليس فقط تاريخ من عصر الفيكتوريان، ولكن في الصين وفي تايلاند وفي باكستان أيضا يوجد موانئ. مثلا يقولون أننا يجب أن نبني هذا الميناء، فمن يريد أن يستثمر مثلا البنك الدولي والIFC يقولون أننا سنستثمر بنسبة 50%، وبعد ذلك يأتون شركات أخرى ويستثمرون. فباستخدام هذا الاستثمار يمكن أن تبني هذا الميناء مثلا، وبعد ذلك عندما يبدأ الميناء بالعمل يتم جني الإيرادات المحلية. الجانب الإيجابي بالذي يحدث في العراق هو أن هذه مشاكل إنسانية ويمكن حلها باستخدام حلول تم استخدامها مسبقا. فهذا جانب من الموضوع. نعم، هذا شيء أساسي، لأنك قلت أنه هذه المشاريع لم تبدأ بقرارات حكومية، لأن دور الحكومة هو فقط ضمان تبادل العقود وتداول الأموال، والقطاع الخاص يجب أن يرى ما إذا هذا المشروع سيكون مشروعا جيدا أو لا، وبعد ذلك يتم تمويل المشروع من قبل القطاع الخاص والمستثمرين الخارجيين. وكما ذكرت يمكن من بعض المستثمرين أنه يستثمر بنسبة 50%، ولكن
يجب للحكومة أن تسهل هذه العملية، وهذه تصبح كمركبة يمكن من خلالها أن يركبها المستثمرون أو يترجلوا منها. قبل العراق أنا كنت في السوق الروسي في 1993، وكان هذا السوق بحالة سيئة جدا، ولكن حاليا سوق الرأسمال الروسي هو تقريبا ب 611 مليار دولار، لأنه جذبوا مستثمرين خارجيين واتبعوا منهجية نجحت في روسيا. فالعراق يجب أن تعمل نفس الشيء. نحن سمعنا جزء من المعادلة، سنسمع الآن من الأستاذ طه. أستاذ طه، مثلا لديك طلبات من، أنت في مركز في جانب لديك طلبات من المستثمرين والشركات الذين يريدون أن يستثمروا، ولكن لديك تحديات أيضا، وهي تحديات يطالب المواطنون بحلها. ماذا رأيك عن هذا الموضوع؟ من دواعي سروري أن أكون هنا. هذه أول مرة أكون في هذه الجامعة، ولم أرى الكثير منكم مسبقا، ولكن فقط أعرف القليل من الحاضرين الذين التقيتهم في بغداد أو في مؤتمرات خارج العراق. وأعتقد أن سوق البورصة لديه تحديات كثيرة، وخاصة في العراق. نحن نتحدث عن الكثير من المشاكل في منطقة واحدة. هذه المشاكل ليست متعلقة بالأنظمة المالية، نتحدث عن الأنظمة البنكية وأي شيء متعلق بسوق البورصة أو سوق تداول الأسهم. سوق البورصة في أي بلد يوجد إمكانيات لتنميته، وهذا شيء يمكن توفيره من ناسداك أومكس، وهي الشركة الأولى في العالم. ولكن الإجراءات المتبعة هنا هي إجراءات تم تأسيسها قبل 10 سنوات. ولكن عندما نرى المنتج الذي لدينا في سوق البورصة، هذه الأسهم فقط مخصصة لشركات عراقية. لدينا فقط أسهم للشركات العراقية. لحد الآن لا يوجد لدينا قوانين وتشريعات يمكن أن تساعدنا لتشجيع المستثمرين وجذبهم إلى الاستثمار في اقتصاد العراق وفي منتجات العراق وفي سوق البورصة العراقية. وفي نهاية المطاف نحن نتحدث عن منطقة منطقة جغرافية صغيرة بعض الشيء. أحد المشاكل هي تتعلق بالحوزة. الحوزة يعني أو الحيازة هي أنه يجب من البنوك العراقية أن يساعدوا بعضهم البعض لإقناع الأجانب والمستثمرين اللي يعيشون خارج العراق ليستثمروا في سوق البورصة. دعني أعطيك مثال بسيط عن سوق البورصة. لدينا التجارة الذي يتم العمل عليه من قبل التجار، وهي مسيطر عليها ومراقبة من قبل سوق البورصة. ولدينا الجانب الآخر وهو يشبه البنوك، ويوجد الكثير من القوانين والإرشادات التي يمكن أن تحمي المستثمرين وأصحاب الأسهم. فيما يتعلق بالحيازة، حيازة هي لشريك خارجي يراقب الأسهم، وحسب ما ينصح به المستثمرون يشترون أو يبيعون الأسهم باستخدام هذه المنهجية ومنهجيات أخرى. لحد الآن لا يوجد لدينا أي جهة ذو حيازة تعمل في العراق. ويمكن أن تسألنا لماذا؟ لأن لدينا الكثير من العلاقات الجيدة مع
البنوك الأجنبية مثل سيتي بانك وستاندرد تشارترز وجي بي مورغان. وفي البداية كان لدينا شراكة مع اس اس بي سي. لماذا لا يوجد لدينا نظام الحيازة هذا؟ هل هم لا يثقون بالاقتصاد العراقي؟ هل لا يثقون بنظام سوق البورصة العراقية؟ أو ما هي المشكلة؟ البنوك العراقية لا يوجد لديهم الخبرة الكافية فيما يتعلق بهذه الخدمات، فلا يوجد لدينا أي بنك عراقي لديه الشجاعة لتقديم هذه الخدمات في سوق البورصة العراقية، لأنه لا يوجد لديهم هذه المعرفة. المشكلة الرئيسية بالنسبة للمستثمرين العراقيين هو أنه لا يوجد معرفة كافية لخلق خدمات جديدة أو لتأسيس خدمات جديدة. أنا أتذكر أن أحد أصحاب الأسهم سألته قبل تأسيس نظام الأتمتة، قلت له أنه كل هذه الشهادات ستصبح شهادات إلكترونية ورقمية. قال أنه لن أعطيك أي من شهاداتي لأنه أضعه تحت سريري وأنام عليه في الليل. قلت له أنه كل أموالك سيتم وضعه في صندوق الإيداع، ويمكن أن تسأل عن طريق الهاتف وترى الأرباح الذي جنيتها مثلا، أو الأسعار الموجودة في النظام والمعلومات الذي يمكن أن تكتسبها عن طريق الإنترنت، وبعد ذلك يمكن أن تشتري أو تبيع الأسهم. هل هذا صحيح وأنا أمزح؟ صحيح، أنا أتفهم ذلك، ولكن في نهاية المطاف لم نرى أي مستثمرين شجاعين من البنوك المحلية ليضمنوا أو ليشجعوا المستثمرين الأجانب ويقولوا لهم أنه أسهمكم وكل أموالكم ستكون بأمان في صندوق الإيداع هذا. لن يستطيع أي شخص أن يتلاعب بهذا الأمر، ونحن نسيطر ونراقب نراقب هذا النظام بكل لحظة وكل دقيقة. في نهاية المطاف السي اس دي الآن أو صندوق الإيداع حاليا يعمل لأنه لا يوجد طرف ثالث لحد الآن. أنا أعتقد أن البنوك الدولية يجب أن يساعدوا سوق البورصة العراقية في هذا الجانب. هذه ليست خدمات كبيرة كما قلنا البارحة، هذا لن يكلفهم ثمنا باهظا، ولكن هم يبحثون عن مجالات أخرى في الاقتصاد العراقي مثل النفط والغاز والتصدير. نحن في البارحة فقط تكلمنا عن النفط والغاز والاستيراد والتصدير. لا ينظر أي شخص للاقتصاد العراقي بصورته الكاملة. نحن فقط نتحدث عن النفط والغاز والاستيراد والتصدير، ولكن في الحقيقة القطاع المالي، قطاع البنوك، هو جزء من الاقتصاد. نعم، نحن نعتمد بنسبة 90 أو 85% عن الإيرادات النفطية، ولكن لا تستطيع أن تبني بلد أو مجتمع أو اقتصاد من دون التعمق في كل الصورة. شكرا جزيلا أستاذ طه، أعتقد أن هذه فكرة رائعة، وسنتحدث عن بعض هذه النقاط فيما بعد. ولكن عندما أنا كعراقي أقوم بتأسيس هذا الصندوق، أقوم ببعض البحوث، وترى مثلا شركات الأمن العراقية، وأنا أتعمق في خلفية الشركات الأمنية في العراقية. ولكن هذا هو سؤالي كشخص أجنبي، كانت لديك مسيرة مهنية ناجحة في هذا المجال في خارج العراق، وشو أنت أتيت إلى العراق كمستثمر وتخليت عن كل هذه الأرباح والخارجية، وبدأت بتأسيس هذه الشركات الأمنية، وهذا شيء أساسي بالنسبة للمستثمرين الخارجيين، وهي العلاقة مع أوبر غريسون الذي سهل دخول المستثمرين للعراق كثيرا. ولكن دخولك للعراق كان أسهل بكثير. أنت قررت هذا القرار الرائع منذ 12 أو 13 سنة لدخول العراق، فما هي التحديات التي واجهتها؟ دعني أتحدث عن
هذا القرار، لأنني أنا كنت أعمل لصالح شخص حكيم جدا. وفي يوم من الأيام أنا ذهبت إليه وقلت له أنا أستقيل منصبي، وقال لماذا تريد أن تستقيل؟ قلت له أنني أود أن أعود إلى بلدي وأقوم بهذا العمل الذي أقوم به هنا، لأنه أعتقد أنه الكثير من الاحتمالات والفرص هنالك. وكان هذا في نهاية 2007، وهو نظر إلي وقال الاحتمال أو الفرص يمكن أن تأخذ وقتا طويلا جدا وأنت لديك حياة قصيرة. هذا الرجل كان جورج سوروس، وهو كان المدير السابق. و... وأنا أعرف الآن كيف ذهب ب5,000 دولار وجعله 40 مليار دولار. فلا أعرف لحد الآن إذا كان هذا القرار قرار صحيح أو لا، ولكن أنا شعرت أن بلدي بحاجة إلى خدماتي والأشياء الذي أنا بارع فيها، وهو جلب المستثمرين وتأسيس سوق الرأسمال المحلي. فقضينا 3 سنوات في الشركة خصصناها للبحوث والدعاية والإعلان في العراق، وقمت بالسفر لأكثر من 20 دولة، وشجعت زملائي سابقون في حياتي السابقة يعني أو في عملي السابق لأن يأتوا إلى العراق ويستثمروا في العراق، لأن هذا قطاع خاص بحت يعني. فيما بين 2009 و2014 استطعنا أن نجلب إلى هذا البلد تقريبا 700 مليون دولار إلى سوق الأسهم، وحددنا شركتين في سوق البورصة، وشركة سيكوريتيز كان الشركة الرائدة وشركة رقم أولى في هذه المنطقة قبل جلوبال ساكس. نحن لم نعلن عن هذا الأمر، ولا نريد أن نقول للناس أننا كنا في المرتبة الأولى، ولكن أتى الوقت لنقول الحكومة لنشرح للحكومة أهمية سوق البورصة وأهمية هذا الجانب الاقتصادي. نحن لا نحتاج إلى الأموال، نحن فقط نحتاجهم لأن يقوموا بالتشريعات والقوانين ويؤمنوا بنا. يوجد إيمان بنسبة 0% بالقطاع الخاص في هذا البلد. أنا دائما هنالك مقتبس أحمله على هاتفي وسأقرأه الآن. البعض ينظرون إلى القطاع الخاص كأنه مفترس يجب أن يقتل، البعض الآخر ينظرون إليه كبقرة يمكن أن نحلبها، ولكن فقط القليل يروها كما هي، وهو الجانب الذي يمكن أن يلعب بكل الأوراق. هذا ما قاله وينستون تشرشل بعد الحرب العالمية الثانية. للأسف حكومتنا ترى القطاع الخاص كنمر يمكن أن نحلبه أو بقرة يمكن أن نقتلها. فأنا يمكن أن أكتب الكثير من الكتب عن الأخطاء الذي تم اقترافها والشيء الذي يجب أن نفعله في هذا البلد، ويمكن أن أنصح الحكومات الأخرى أيضا عن الأشياء التي لا يجب أن يفعلوها بالنظر إلى الأشياء التي تفعلها حكومتي، وهي أشياء أساسية جدا. يجب أن نؤسس مشاريع، وهذه المشاريع هنالك الكثير من الأفكار بالمئات. يمكن أن يقول الحكومة أنه يجب أن نفعل ذلك، يجب أن نفعل هذا، ولكن السؤال يأتي ويقول من سيقوم بتمويل هذا المشروع؟ وكل شيء يتوقف عند هذا السؤال. وأنا أقول للكل أنه فكروا بهذا الأمر كجسد إنسان. لا تستطيع أن يكون لديك عضلات تعمل من دون الدم، فنحن هو الدم الذي يحتاجه المجتمع ليعمل كل أعضائه. أنا لم ألتقي بأي شخص بدأ مشروع باسمه من دون أن يدعمه حزب سياسي أو واسطة، وهذه المشاريع كانت ناجحة جدا عندما كان هذا الشخص لديه هذا الدعم. هنالك فرص كثيرة يمكن اغتنامها، وأنا
أشكر الجامعة الأمريكية لدفع بهذه الجلسة لبداية اليوم الثاني، لأنه عادة الجانب المالي يتم مناقشته في آخر المؤتمرات، ونحن فقط نتحدث مع بعضنا البعض، ولا يوجد أي شخص من الحكومة ليسمع ويستمع إلينا. لا أهتم بالأشياء الذي قلته عن السياسة. هذا هو الجزء الأهم في العراق. إذا أردنا أن نبدأ بتنمية العراق، الأمر يبدأ من هنا وليس من هناك. في العشر سنوات السابقة المملكة العربية السعودية قامت بتخصيص 39 مليار دولار لسوق الأسهم، وخاصة للشركات مثل ترول ومستثمرين خارجيين، وخلقوا هذا الرأس مال بقدر 39 مليار دولار، ونيجيريا بنسبة 11 مليار دولار. والحكومة لا تحتاج أن تفعل أي شيء، هذه الأشياء تحدث من تلقاء نفسها عندما يكون لديك نظام جيد. هذا شيء أوتوماتيكي، والمستثمرين سيأتون بشكل تلقائي. أنا عملت في هذا المجال منذ 2010 في العراق. الشركات التي نملكها في العراق فيها أحد أنجح فرق الإدارة، ويمكنهم أن يجنوا الأرباح في أكثر البيئات ذات التحدي. أحد استثماراتنا هو شركة بغداد سوفترينز، وهي شركة من شركات بيبسي، وحاليا تزيد نسبة الأرباح لهذه الشركة بنسبة 20% في كل سنة، كأنه لم يحدث أي أزمة مالية وأزمة تتعلق بنفط وأزمة داعش. فهذه شركة عراقية تقوم بالتجارة وتعمل بنصف القدر الذي يمكن أن تعمل فيه، ولكن إذا جلبت مستثمرين خارجيين يمكن أن تثق بهم ليشتروا أسهم في هذه الشركة. سيأتون في كل أسبوع. أنا أتلقى اتصالات هاتفية كل أسبوع من مستثمرين خارجيين في خارج العراق، ويقولون شركتك أرباحها مذهلة، وكيف لي أن أشارك معك في هذه الشركة؟ ولكن أنتم تريدون الملايين من الدولارات لأن تدخل لهذا البلد، ويجب أن تنظموا أن تؤسسوا نظام يمكن أن يسهل دخول هذه الأموال للعراق. أنا كنت أعمل لشركة كان اسمها تمبلتون، حاليا رأس مالها تقريبا تريليون دولار في العالم، وأنا كنت مسؤولا عن استثمارات الشرق الأوسط. تحدثت مع زملائي وقالوا لي شوان لدينا الأموال، نحن لدينا الأموال، وحتى الشخص الذي عمره 24 سنة لديه 3 مليارات دولار ليستثمروا في العراق، ولكن يقولون لا نستطيع أن نشرح هذا الأمر مع مدراءنا لأنه لا يوجد لديكم نظام الإيداع والحيازة هذا الذي تكلمنا عنه. لا يوجد لدينا هذا النظام، ولكن بالتأكيد عندما تناقش هذا الأمر لا يفكر أي شخص ب مدى سهولة حل هذه المشكلة. المشكلة الأخرى وهي نعمة ونقمة، وهو أن لا يوجد أحد في الحكومة يفهم سوق البورصة. أستطيع أن أقول لكم قصة قصيرة أخرى. عندما قررنا أن نفتح مكاتب في أربيل السليمانية، لأن شركاتنا هي في أربيل السليمانية، ولأن المستثمر الخارجي لم يستطيع أن يذهب إلى بغداد في ذلك الوقت، واستطاعوا أن يأتوا إلى السليمانية وأربيل، وجلبنا الشركة من بغداد. فقالوا في أربيل تحتاج إلى تصريح من وزارة المالية، لأنك تقول مالية. أنا لم يكن لدي الخبرة الكافية في ذلك الوقت، وبكل حماس ذهبت إلى وزارة المالية وقال الوزير ماذا أعملك؟ ماذا تعمل؟ قال لي إذا أنت محاسب روح لقسم المحاسبة. قلت له أنا لست محاسبا، فقط أقوم بتوظيف المحاسبين. قال لي هل أنت محامي؟ قلت له لا، نحن لسنا محامين، نحن نوظف المحامين،
نعطي المشورة للشركات. قال ماذا تعني؟ قال أنه شركة، قلت أنه شركات خارجية تأتي ويودون أن ينظموا رأس المال ونحن نقوم بإرشادهم. وقال هل يدفعون لكم أجر مقابل هذه الاستشارة؟ قلت نعم، إذا كنا محظوظين سيدفعون لنا. قال أنا لا أصدقك، لا أعرف كيف تجني أموالك، فاترك هذا المشروع هنا وهذه الأوراق هنا وسنجاوبك بعد فترة. فهذا القسم لحد الآن موجود في أربيل، ولحد الآن لا يوجد لنا تصريح من وزارة الخارجية، ولكن بعد 10 سنوات أنا أصبحت أحد المستشارين لوزارة المالية. فالوزارة المالية يعني تطورت منذ ذلك الحين. فهذا الذي أقوله هو كما قلت هي نعمة ونقمة. نحن قمنا بكل هذا العمل من دون أن تعرف الحكومة أي شيء، وإذا عرفوا كانوا سيوقفوننا. ولكن نحن الآن توصلنا إلى مرحلة نحن شركات كبيرة جدا، وعندما تصل إلى هذا الحجم كشركة يجب أن تحصل على موافقتهم للقيام ببعض الأشياء. بالمناسبة أنت قمت بذلك لمرة واحدة؟ لم تأخذ تصريح وقمت من وزارة المالية أو طلبت تصريح من وزارة المالية؟ نعم، هذا جيد، هذا جيد. فقط اضطريت إلى أن تطلب هذا التصريح مرة واحدة. لدي قصص أخرى يمكن أن أشاركها معك سيدي. عندما فتحنا سوق البورصة للأجانب قلنا أن هذه هي منظمة ذات تنظيم ذاتي وليست منظمة ربحية وليسنا جهة حكومية. عندما أسسنا هذه الإجراءات للمستثمرين الخارجيين ليستثمروا في سوق البورصة، نحن لم يكن لدينا إجراءات أو شروط كان يتبعها العراقيين. فكل العراقيين والأجانب كانوا يمكن أن يشتروا نفس الأسهم ويشتروا أسهم من نفس الشركات بنفس المدة الزمنية وبنفس العقود. فكل العمليات الذي كان يستفيد من العراقيين فتحناها للأجانب بنفس الشكل، ولا يوجد أي شرط إضافي. فقط قلنا للأجانب أنه لن نقبل الأموال النقدية. إذا أتى شخص، حتى إذا يأتي شخص أجنبي أو شركة أجنبية، بالتأكيد لن يدفع الأموال بالنقد، سيدفع لك نقودك من خلال البنوك المركزية والبنوك العراقية. هذا هو الشرط الوحيد الذي كان لدينا للمستثمرين الأجانب. عندما أسسنا نظام الأتمتة في 2009 وفتحنا أسسنا نظام الإيداع وفتحناه للمستثمرين، قلنا أنه نحن لسنا منظمة بورصة محلية، نحن جزء من الاقتصاد العالمي. نحن لسنا جزء من الاقتصاد العراقي فقط بل الاقتصاد العالمي. ففي كل مؤتمر وكل اجتماع مع الحكومة وفي كل نقاش كنا فقط نسأل سؤال واحد. كسوق بورصة كان طلبنا هو خلق معايير لعملنا أو standardization. فكان لدينا لائحة بالشركات والمستثمرين، فقط كنا نصر على أنه ونسأل هذا السؤال: هل نحن حسب المعايير الذي يطلبها الاتحادات العربية واتحاد فياس والاتحادات العالمية للبورصة؟ وفي نهاية المطاف نحن فقط نفتح سوق بورصة كأي سوق بورصة آخر في الإقليم أو في هذه المنطقة، وهي مهمتنا هو أن نجعل هذه التجارة ليس فقط تجارة أسهم، ولكن تجارة يمكن أن يشارك فيها شركات أخرى، ولنكون جزء من هذا الجانب من القطاع الخاص الذي سنركز عليه، هو جانب الشركات الخاصة. فلنصبح جزء من الاقتصاد العربي والاقتصاد العالمي يجب أن نتخذ نفس الخطوات ويكون لدينا نفس المعايير. نحن لا نعمل بأنفسنا، نحن جزء من العالم. هل لدينا فقط 10 دقائق متبقية؟ نعم، سأختصر الأمر. قال جراند شيء مهم جدا، وذكرنا التحديات التي واجهناها كلنا، ولكن
ولكن الجزء الحيوي الأساسي في هذا المجال هو الشركات. لدينا شركات عالمية وشركات فقيرة، ولكن نحتاج إلى شركات جديدة في سوق الأسهم. يمكنهم أن يأتوا إلى العراق بطريقتين، وهو التركيز على القطاع الخاص، أو تسهيل الإجراءات من قبل الحكومة، أو خصخصة الشركات. يعني الخصخصة هي فكرة رائعة، لأنه لدينا الكثير من الشركات الرائعة الذي يمكن أن تستثمر في هذا المجال، لأنه هنالك كثير من الشركات التي ستطلب شركات خاصة، وهنالك الكثير من المشاكل التي يجب أن نتعامل معها، مثل العدد الهائل للموظفين الموجودين في هذه الشركات. فإذا استطعنا يمكن أن نختصر هذا الأمر في 10 دقائق. سنبدأ من حضرتك جرانت. أنت محق العراق. الجانب الإيجابي جدا في العراق هو أنه يوجد فيه الكثير من الشركات التي يملكها الشركات الخاصة التي يملكها الأشخاص، و مثلا مثال على ذلك هو بنك TBI، بنك التجارة العراقية. عادة يكون هنالك بنوك يعملون في سوق الأسهم في روسيا، هو بنك سبير، وهو بنك حكومي يتم السيطرة عليه من الحكومة، ولكن يوجد ما مفتوح للمستثمرين ليستثمروا في هذه البنوك. فيمكن للعراق أن يحددوا TBI كبنك حكومي ويسيطروا عليه بنسبة 90%، ولكن يخصصوا 10% للعراقيين ليشتروا مثلا هذا الجزء من التخصيصات النقدية للبنك. إذا قمتم بذلك، بنك التجارة العراقية سيكون بنك معروف جدا للمستثمرين الأجانب، لأنه سيكون بنك حكومي في بلد يعتمد على الإيرادات النفطية، وسيكون مسيطر عليه من قبل الحكومة. فهذا هو الجانب الحكومي. نحن لا نستطيع خصصة قطاع النفط والغاز، ولكن يمكن العمل على الشركات الخاصة. نحن نعرف أنه في العراق يوجد الكثير من الشركات الخاصة التي يتم إدارتها بشكل جيد. نحن نتلقى طلبات طوال الوقت، وتلقيت طلب في صباح هذا اليوم من شركات خاصة يودون أن يدخلوا في هذا المجال، ولكن بالتأكيد نستطيع أن نفعل ذلك. لدينا المستثمرين المحليين والدوليين، ولكن نحتاج أن يكون لدينا أحجار البناء هذه التي تكلمنا عنها، أو هذا النظام الذي يجب أن نؤسسه ونكون ناجحين فيه. العراق يوجد فرص في العراق بنسبة 30 إلى 60 مليار دولار، وهذه حاليا الآن أموال مهدورة ولا يتم الاستفادة منها، وهذه أموال يمكن أن تقوم بحل الكثير من المشاكل الذي إذا أدخلناها في النظام وأسسنا نظام ناجح لها. مثلا يوجد لنا مع رواتب للتقاعد في العراق بنسبة 10 ملايين دولار، ولكن وإذا استمرنا على هذا النهج بعد سنوات يمكن أن تصاب الحكومة بالإفلاس. وعندما تقول له مثلا أنت لا تجني النقود، لماذا لا تستثمر في سوق البورصة؟ لأن هذه شركاتك. ويقولون لنا أن لا، سوق الأسهم هو قمار ولا نريد أن نلعب قمار. فهذه العقلية يجب أن تتغير. وكما قلت في بداية هذا النقاش، نحن الحصان الذي يجر كل العرب حاليا، ونحن نقوم بالجر. أنا حاليا أرى البعض من مصادر الأمل، ولكن في بعض الأحيان عندما ترى نهاية النفق وضوء في نهاية النفق يمكن أن يدخل قطار للنفق ويضربك، ولكن نأمل على أن لا يكون القطار موجودا حاليا في بصيص الأمل هذا الذي نراه. أود أن أضيف شيء. كل عملية بورصة يجب أن تعرف خطواتها من البداية إلى النهاية. التطور أو التنمية لا يحدث فقط في سوق البورصة، يجب هذه التنمية أن تحدث في الاقتصاد بشكل عام. نحن سمعنا جرانت
وقال أنه يمكن خصصت 10% من هذا البنك العراقي. في نهاية المطاف يجب العمل على الكثير من القطاعات، ولكن أنا أطلب من الحكومة أن لا يفعلوا ذلك حسب قانون الشركات. يجب أن يفعلوا ذلك حسب قانون رأس مال السوق أو رأس مال الأسواق. يعني كل العراقيين يجب أن يتبعوا قانون واحد. نحن لا نستطيع أن نخترع شيء جديد، لا نحتاج إلى أن نخترع شيء جديد، لأن هذه القوانين موجودة فقط يجب استخدامها. لدينا أقل من 3 دقائق أو 5 دقائق. هل يوجد أي سؤال من أي شخص في الجمهور؟ شكرا جزيلا. أنا جزء من الشركة الذي تقوم بدعم وتمويل هذا الملتقى. الأستاذ شوان تكلم عن نقاط جيدة جدا، ولكن كل هذه الجلسة قالوا أنه لا يوجد توعية كافية للمستثمرين ليستثمروا في السوق العراقي، ولكن هذا واجب من أو واجب أي جهة ليقوموا بتوعية الحكومة ويزيدوا الثقة بسوق الأسهم. هذا واجب الكل حقيقة. لتستطيع أن تحرك مجتمع من نظام مستند على التوظيف الحكومي، والحكومة دائما هي على حق، ونحن دائما نعمل للحكومة إذا أحببنا ذلك أولاك، وهم القادة ونحن الخدم. إذا استطعت أن تحرك بهذا المجتمع من هذا النمط إلى نمط يمكن أن يفعل الرجل فيه أي شيء يريده ويكون سعيدا بقراراته، هذه العملية والعمل على هذه العملية هو واجب الكل، ليس فقط واجب الحكومة أو واجب سوق الأسهم. هذا هو عمل يجب أن يعمل عليه كل الأطراف لتغيير هذه العقلية، وهذا سيستغرق الكثير من السنوات، ولكن يمكن أن نبدأ من أي مرحلة نحن موجودين فيها الآن. مثلا الحكومة يمكن أن تبدأ بخصاصة الشركات والعمل على نظام البنوك والاستثمار في نظام التقاعد. بعد ذلك يمكن أن تخصص بعض الأموال للدعاية والإعلان، وأعتقد أن الجيل الجديد وجيل الإنترنت لديه الإرادة ليقوم بهذه الأشياء، ولكن إذا سمحت لهم بأن يصبحوا جزء من النظام وسيستم مرة أخرى، ستهدر الأموال والجهود مرة أخرى. فيجب أن نبدأ من مرحلة ما. No mic. I think this needs legislations من الحكومة. المشكلة في العراق هي كيفية إدارة الأموال. العراق غني وليس فقير. نحن لدينا اليوم بطالة وبطالة كبيرة، وهذا مشخص، وميزانية العراق هي أغلبها هي عفوا اسمحي لي، ماكو وقت السؤال يعني عفوا فقط أنا يعني الأخوان قوانين يعني ذكروا الأخوان مشكلة البورصة والاستثمار. يجب أن تكون هناك قوانين، لكن أنا أسأل هل تمت مفاتحة الحكومات العراقية والحكومة العراقية فيما يخص وزراء المالية استثمار عن يعني تشريع قوانين قد تكون لهذه الجهات رأي فيها للخبراء. The question is, has there been any discussions? And I think سؤال كلش نشتغل ويا قوانين هذه مشرعة. بعدين حطينا قوانين سنة 2008 طلع يا قانون كان هذا اللي كتبوه 65 56 ما ادري، كتبناه وجوي خبراء والحكومة الأمريكية كانت قاعدة، سوينا قانون اللي يسموه قانون كابيتال ماركتس، قانون الأسواق المالية بالعراق. هذا القانون 2008 كتب وراح لكم. احنا يا سنة 2018 19 21
إيه، انطونا اياه، بس انطونا نفسه. يوم ما يفلسوه هذا ما يصير، هذا ما يصير، يابا ليش ما يصير؟ مو هنا العراق. يعني اكو مشكله من ان يوصلني قانون ما فهمه، هذا زايد خليه قلبه. يعني بوقتها الكاستدي هذا زايد، شنو كاستدي؟ كاستدي احنا القوانين، يعني بما انه حضرتك موجوده فادعوك بصراحه وبامانه انه من نريد نسوي قانون او تعليمات تخص الكابيتال ماركت او تخص اي مؤسسه عراقيه اقتصاديه تعمل في العراق، ان نعملها وفق المعايير الدوليه وبس. ابسط واروع وافضل وتكاملا، وكل التفاصيل اللي ممكن تجي كنتائج ايجابيه ان نجعلها تعمل وفق المعايير الدوليه. Okay, Sir Taha. شكرا. Thank you very much. شكرا. I think I'd have. شكرا جزيلا. يجب ان ننهي الجلسه، فاود ان اشكر هذه الجلسه، و كما قال شوان من الرائع انه جلستنا كانت الجلسه الاولى، واشكر هذه الجلسه الرائعه لمشاركتهم، وكان من دواعي سروري لي العمل معكم دائما. شكرا جزيلا. شكرا. شكرا جزيلا. طيب الآن حضور سوف ننتقل إلى جلستنا الحوارية الثانية، وهذه جلسة مهمة جدا فيما يخص التنوع الديني والتسامح والحريات في العراق. أريد أن أشكر هذه الجلسة الحوارية، أعضاء الجلسة الحوارية. وفي هذه الجلسة لدينا 3 أشخاص هم منخرطين في العراق في صندوق تمويل فيرتس. كان هنالك تموال. شوان طه أيضا، وأحمد أيضا موجود معنا في هذه البداية، وهو عضو في آيرس. وهذه هؤلاء الأفراد هم أمثلة جيدة جدا للعراق. إذن دون أي مقدمات أخرى، الجلسة الحوارية، أعضاء الجلسة الحوارية الأخرى رجاء تفضلوا.
هسه بالسليمانيه اليوم بالليل اجي ان شاء الله. زين اليوم بالليل اجي طيارتي ارجع لبغداد اليوم. اوكي مهند راح اجتماع صاحولي ابو اسماء. ايه يلا ان شاء الله ارجع انا. فيما يخص حقوق الاقليات الدينيه في العراق، ولدينا السيد هادي باب الشيخ، هو ممثل لعشيرة باب الشيخ، وهو قائد احد قادة زين. ولدينا السيد زياد بحر العلوم، وهو من مؤسسة الخوئي. ولدينا ويليام وردة من مؤسسة حمورابي للحقوق. وكل هؤلاء الاشخاص لديهم نقاط تركيز. سوف احاول اعتمادا على انخراطي في هذه القضايا ان اسال اسئله محدده. ستيفاني اريد ان افهم، السيده ستيفاني اريد ان افهم السياسه الولايات المتحده الامريكيه نحو الاقليات الدينيه في العراق. نحن نعلم ان في هذه اللحظه هناك جهود للاستثمار في نينوى والكثير من المساعدات. كيف بامكانكم يعني شقوا طريق عندما تساعدون اي بيئه محدده؟ ستكون هنالك نوع من الحساسيه ما بين المجاميع، الشبك، المسيح، اليزيديين. يجب ان يكون المساعده موزعه بشكل عادل لكي تشعر الاقليات الدينيه بانهم يعاملون بعداله. اذا كيف بامكان الولايات المتحده ان تدعم هذا الامر؟ شكرا جزيلا، وشكرا للجامعه الامريكيه في السليمانيه لهذا الحدث. هذه مساله اولويه بالنسبه للرئيس ونائب الرئيس. وخلال السنه الماضيه عملنا بجد للاصغاء لجميع الاقليات. جميع الاقليات الدينيه تم اضطهادها، تكلمنا معها وكيفيه مساعدتها. اذا خلال اخر سنوات ركزنا الكثير من مساعدتنا ودعمنا للمنظمات الدوليه لغرض اعاده بناء ومساعده العراق في الشفاء. نائب الرئيس في العام الماضي اخذ مبادره اضافيه، اذا تقريبا اكثر من تريليون مليار دولار. تم تقريبا 300 مليون دولار ايضا تم تخصيصها للاقليات الدينيه تم اضطهادها. نحن ذهبنا الى الناس وسالناهم كيف تريدون هذه المساعده، لمن تصل المساعده، ونحن نركز على توفير المساعدات الى الNGO والمنظمات غير الحكوميه ومنظمات الدينيه. بامكان هذه المنظمات مساعده هذه الجماعات في طريقه لم نستطيع القيام بها من قبل. اذا مساله توزيع المساعدات نحن نعمل مباشره مع الناس، وليس فقط في المسيحيين في سهنينة او اليزيدي في سجار. نحن نحاول مساعده جميع الاقليات الدينيه في العراق، ونحاول مساعدة هذه الاقليات الدينية على المساعدة. أنا كيف تقول ما هي الخاصية، ما هو الذي يميز السياسة الأمريكية فيما يخص الأقليات السياسية في العراق؟ كيف تقارني ولو كانت الولايات المتحدة قد انخرطت مع شركائها الأوروبيين في مساعدة هذه الأقليات؟ هل هنالك نوعا ما لنقول جهود تكميلية فيما بين الاثنين؟ نعم، نحن ننظر الى طرق لكي نتعاون فيما بيننا مع المجتمع الدولي للتعامل مع الازمات الدوليه والاستجابه الدوليه. هذه المجاميع هي جزء من تاريخ العراق. الكثير من العراقيين يتحدثون عن التاريخ الديني الغني للعراق وكونه نموذجا للعالم. فهذا هو، اذن هذه هي مساله دوليه، قضية دولية. نحن نبحث عن كل جهد ونبذل كل جهد للتعاون مع الحكومة العراقية والمجتمع الدولي وشركائنا الأوروبيون. نحن وقعنا مذكرة تفاهم مع منظمة كونت لغرض تنسيق جهودنا الإنسانية في المنطقة. نحمل مع العديد من البلدان للعمل ذلك. إذن مرة أخرى جهود تكافلية، جهود من الجميع. الشيخ، أريد أن أسألك
أنت كان موقفك واضحا في عدد من الخطابات أنك تدعم الحكومة العراقية في سنجار، وأنت تدعم أنه الحكومة تأخذ دورا. هل يمكن أن تخبرنا ما الذي تريد من الحكومة العراقية أن تقوم به حسب رأيك؟ نعم، في البداية أقول السلام من أجل السلام للحضور الكرام، والشكر. مام جلال لم يمت، صحيح هو مات جسديا لكن لم يمت في فكرنا. هو أول من قام بمساعدة الطلاب اليزيدية لدخولهم هذه الجامعة، وثم سار فخامة الرئيس العراقي الدكتور برهم صالح، وشكر جزيل لشخصه الكريم على مساعدته لطلابنا وقبولهم في هذه الجامعة، فيجب أن نذكر الشكر لهم. فنأتي إلى سؤال جنابكم. نحن عراقيون، والشعب اليزيدي هو جزء من الشعب العراقي، فيجب أن لا ندعم. نحن الحكومة العراقية ليس هي بحاجة إلى دعمنا نحن كشخص، لكن هي بحاجة إلى أن يسمع اليزيدي مثل ما يسمع الصابئي، الكاكئي، المسيحي، الشيعي، السني، وبأطيافه القومية أيضا. وعندما نقول نحن عراقيين نحن نقول بفخر واعتزاز، لكن كلكم تعرفون، واعتقد الكثير من الإخوان يعرفون بأن في هذه المرحلة اليزيدية تمر بمرحلة صعبة. قد تعرض إلى إبادة في يوم 3 من أغسطس أو 3 من آب 2014 إلى جريمة، يعني أعتقد منذ 1921 وبناء وتأسيس الدولة العراقية. فعلا قبل تأسيس الدولة العراقية كنا دائما نخاف ونفكر بأن اليزيدي سوف يعرض إلى فلان وفلان إلى إبادات، لكن بعد تأسيس الدولة فكرنا بأنه هذا سوف نرتاح وننام في منامنا بأسلوب طيب. لكن للأسف الشديد أصبحنا ضحية الصراعات والنزاعات الإقليمية والدولية، وإخلاء الجيش العراقي والشرطة العراقية والشرطة الاتحادية من الموصل والقوات البيشمركة من سنجار، وعندما تخلى عنهم وأصبح أهل سنجار فريسة بين أنياب لا أقول الأسد ولكن أقول الضبع، لأنه هو حيوان أنا آسف جدا أقول نوعا ما كريه. فداعش لا أقول بأن برأيي داعش لا تمثل الإسلام، ولو بالرغم من ذلك يوم من الأيام التقيت بمستشار رئيس الشيشاني قال لي داعش هو الطفل المدلل للإسلام. قلت له هذا الطفل مبارك لكم لكن بين أحضان شعبكم ولوطنكم وليس بين أحضان شعبنا. فنحن عندما ندعم العراق وندعم الحكومة العراقية معناها نبحث عن سلام، لكن عن أي سلام نتحدث ونبحث عن سلام أن المجرم الداعشي أو المتهم بقتل الناس وسبي النساء واغتصاب اليزيديات يجب أن ينال جزاءه تحت حكم وعدالة العراق أو عدالة المحكمة العراقية. وثم بالرغم من نزف الدم من قلب اليزيدي، بالرغم من جروحاتنا، لكن أيادينا ممدة للصلح
والتسامح، لأنه نحن كيزيديين منذ خلقنا نحن نعيش مع غيرنا دائما نريد التعايش. فآسف جدا، اعطيني لو تعطيني كلمة يعني ثانية واحدة أقل، يمكن أقل من دقيقة. أستاذي الكريم، عندنا بس يعني كنص ديني على التعايش يجب أن أقول، يقول النص الديني ما براك دفيت بخرى براكين بخير وخشي بخرى شاكين بخمت خرى أخا يصبح أخا لنا بالخير والطيبة وبأحزاننا وهمومنا يشاركنا وبكل ما رزق الله لنا يقاسمنا. فهذا أكبر دليل للإيزيدية أن يريد يعيش مع كل الأطياف، مع المسيحي، مع المسلم الشيعي أو السني. لكن مع الأسف مصيبتنا أو لما أصاب الإيزيدية هي أكبر مما يتصوره الإنسان. And Sheikh, I wanted to follow up. You're mentioning the atrocities that have happened. نعم، التمثيل السياسي يعني أنا احترامي للأقليات الدينية البقية الباقية، عندما الدولة العراقية ينظر للإيزيدي هو عراقي، معناه من حقي أن أصير رئيس دولة، من حقي أصير وزير، من حقي أصير أي منصب سياسي أو منصب إداري في الدولة العراقية. هل تعلموا يا حضور الكرام الإيزيدية ما بين 560 ألف إيزيدي يعيش في العراق، ليس لديهم قنصل، لكن أخواننا الصابئة هم يمكن 6000 7000 خلينا نقول 5000 لا نحسد منهم، لكنهم عندهم سفير وعندهم قنصل. أخواننا المسيحيين عندهم يمكن 2 3. يعني في هذه حتى كليات العسكرية، حتى الكلية العسكرية يجب أن أعمل واسطة، أروح للسيد الفلاني الرئيس الفلاني حتى يقبل لي طالبين طلاب 2 إيزيدية في كلية العسكرية وكلية الشرطة. لماذا؟ إذا أنا أكون عراقي يجب أن يكون لي حق، يجب أن يكون لي حق. الإيزيدي يقبل، تعرف لحد الآن الإيزيدي لا يقبل أن يكون قاضي في العراق، قاضي. لا يوجد قاضي إيزيدي في العراق ما عدا هناك قاضي متقاعد حاكم قاسم، طبعا هذا فقط في السليمانية، لا يوجد حتى في دهوك، حتى في أربيل. عندما أنا أكون أؤمن بالله وأقسم بالله لكن بلغتي أنا ليس بلغتهم هم، فلا يعتبروني أنا من عباد الله. وهذا أعتقد ليس من الحق لهم أن يقولوا لي يجب أن تلفظ كلمة الله، لكنه لدي كلمة هو خداه. خداه معناها الخالق، ومن هو الخالق؟ أيضا الخالق هو خالق الناس جميعا. فنحن نطلب، ومن حقنا أن نطلب بأن الإيزيدي يكون مثل المسيحي المسلم الشيعي السني، يعني أكثر من أنا طلبت من سيادة الرئيس فخامة الدكتور برهم صالح قبل أيام، طلبنا بأن المنطقة سنجار هي منطقة خصوصية خاصة للإيزيديين. مدير أو رئيس الجهاز الأمن الوطني في سنجار يجب أن يكون يزيدي، ولحد الآن طبعا تكلم شخصيا مع فالح الفياض ولم ينفذ أمره للأسف الشديد. مدير المخابرات منطقة سنجار يجب أن يكون يزيديا، لأنه نسبة أكثر من 90% من أبناء سنجار هم يزيدية. والبقية يعني لا أريد أن أذكر كل المناصب،
يعني طلبنا أن ينفتح جامعة خاصة في منطقة سنجار لأن الطلاب أو طالبات اليزيديات يروحون يداومون بالموصل، يجب أن تذهب هي محجبة. يعني الطالبة اليزيدية ليس بإمكانها أن تداوم في، يعني عندما تقارن زوجة أخي كانت في السبعينات طالبة في جامعة بغداد كانت تداوم بحرية. للأسف الطالبة اليزيدية لم تقدر تداوم حاليا في جامعة الموصل. Thank you, Sheikh. في البداية يسعدني أن أوفق الحضور في هذا المحفل العلمي الكبير، ومع السيدات والسادة الأساتذة الفضلاء، وأنا في قمة السعادة والسرور. لا يخفى على حضراتكم أن للحوار أهمية كبرى في أيامنا هذه خصوصاً. ما نقوم به نحن في المؤسسة هو في الحقيقة الانفتاح مع كافة شرائح المجتمع العراقي بشكل عام، ولم نستثني أحداً أبداً. فقمنا بالكثير من البرامج إيماناً منا، وليس فقط يعني على مستوى شعارات، وإنما إيماناً واقعياً منا، وليس فقط نحن، بل مدينتنا هي مدينة النجف الأشرف، هي تؤمن بأن العراق لا يمكن أن يستقر إلا إذا أعطي الجميع حقوقه. ومارسنا دورنا بالمجتمع العراقي بشكل عام على أننا جزء من مجتمع، هذا المجتمع متعدد ومتنوع ويعيش فيه الجميع سواسي. وبالتالي قمنا بالكثير من البرامج مع مؤسسات أخرى، مع جامعات، مع رجال دين. أقمنا مجموعة من ورش العمل التي تصب في موضوعة إدارة التنوع وإدارة الصراع وإلى آخره من المفردات التي تصب في هذه الخانة. وفي تقديرنا أن هذا الأمر مهم جدا، باعتبار كلما حاولنا من كسر الحواجز الموجودة التي طرأت في الواقع. احنا نؤمن بأن الحواجز لم تكن موجودة، وإنما الجميع يعلم أن العراقيين كانوا جميعا متعايشين في سنوات كثيرة. لا نقول ليست هنالك مشاكل، وإنما لم تكن المشاكل بهذا الحجم، والسياسات هي التي أدخلت بعض الموضوعات وسببت الاحتقان وسببت المشاكل. أما إذا تجي إلى طبيعة الشعب، طبيعة الفرد العراقي، هو فرد يحب أخوه ويحب شريكه بالوطن ويتعايش معه، والكثير من الأمثلة موجودة، ما يحتاج احنا نصرف الوقت في ذكر أمثلة. وبالتالي فدورنا ودور مؤسسات المجتمع المدني ودور رجال الدين ودور المثقفين ودور أساتذة الجامعات والمعلمين والجميع لهم دور كبير في محاولة تخفيف من هذا التشوه الذي طرأ بسبب داعش وبسبب السياسات الخاطئة ما بعد 2003 إلى يومنا هذا. ونحن نرى أن يعني هناك إيجابية كبيرة. يعني صح، داعش سببت ما سببت من الخراب، ولكن جاي نلمس أنه في هناك إيجابية كبيرة، بالذات في المناطق المحررة من داعش. قمنا بزيارة قبل شهرين إلى جامعة الأنبار، وكان عنوان الزيارة هو وفد من النجف الأشرف، تضمن 4 رجال دين و3 أساتذة من جامعة الكوفة و3 ناشطين من مؤسسات مجتمع مدني. وذهبنا بعنوان إلى الجامعة، ولم نزور، مع احترامي للسادة المسؤولين هناك، ولكننا لم نزور أي مؤسسة
سواء كانت إدارة محلية أو مؤسسة حزبية أو إلى آخره. زرنا جامعة الأنبار، وكان الترحيب كبير من قبل الجامعة، وهم سيزورون إن شاء الله الشهر القادم، وكان في تفاعل إلى اليوم، وبإمكانكم أن تلاحظوا هذا التفاعل حتى من خلال وسائل التواصل الاجتماعي. هذه البرامج مهمة جدا. أيضا إن شاء الله عندنا زيارة أخرى ستكون إلى الموصل بعد أيضا فترة، ستكون زيارة إلى جامعة الموصل، وتعقبها أيضا زيارات إلى صلاح الدين وإلى ديالى. هذه الزيارات كما قلنا للجامعات وللشباب، رجال دين مع الشباب، ويصير هنالك يعني تواصل موجود، والله سبحانه وتعالى إن شاء الله هو يعلم بالنيات. You mentioned that are these questions of identity? Are these questions of distribution of resources across different groups? What are the kind of flashpoints that come up that make dialogue so essential? And how do you get over those barriers? الأمور المهمة، أول شيء يجب على كل من يريد أن يفيد بشكل واقعي أن يؤمن بهذا المبدأ، مو فقط يعني على مستوى شعار، لكن يمارس العملية بشكل واقعي وبشكل مؤثر. التحديات موجودة داخلية وخارجية. احنا لا أدعي أننا مجتمع مثالي في النجف وأن الجميع هم على قمة يعني المشاكل الداخلية أحيانا تعيق من هذا الأمر. كذلك أيضا بعض العقبات التي تصبح أمامنا من خلال بعض الملفات الأخرى التي قد نوفر مثلا دراسات معينة لبعض المؤسسات الحكومية، ونطلب منهم المساعدة مثلا في بعض النقاط. للأسف لا نلاحظ أن هنالك إرادة جدية أو إرادة جدية من محاولة استغلال هذه الفرص التي بالأخير احنا مؤسسة مجتمع مدني جاي نمارس هذا الدور. مع العلم هي المفروض الحكومة هي من تمارس. الحكومة البرامج المماثلة التي قامت بها الحكومة هي برامج ما حق يعني المراقب الذي يراقب هذا الأداء لا يلاحظ أن هنالك إيجابية كبيرة موجودة ضمن يعني مطروحة ضمن الأفق، وبالتالي هناك عقبات قد تكون من جانب من المجتمع نفسه، من مجتمعنا نفسه، من المجتمع المقابل نفسه، وبعض الأحيان هنالك عقبات على صعيد المؤسسات الحكومية. ولكن يعني لو نعمل مقارنة ما بين السابق يعني منذ 5 أو 4 سنوات أو أكثر واليوم، نلاحظ أننا يعني نسير في الاتجاه الإيجابي. Particularly Bartella, I've become familiar with your work. There are many efforts, as you know, to bring Christians, Yazidis, Shabak together in Hamdaniya, whether it's Mid al-Jasur, which is building bridges, many kind of civil society efforts. What do you see as kind of the main challenges that these efforts face? When do they succeed? When do they fall apart? What is their importance? Yeah. First of all, thank you very much. And I would like to speak, I don't like to speak in general, really. All the sessions before was talking just the previous one. The previous one was very fantastic session. It was the best, really. I think I should switch to Arabic because the most of audience are Arabic speakers or something. Okay. ماسين دا اشوف قدامي ويعني للاسف يعني قبل لا اجي الى سؤالك مهم جدا.
أنا يجب أن أتكلم على أمرين مهمين جدا في العراق، والبارح كان موضوع عن الاستقرار، الكلام عن الاستقرار. الباروميتر الديمقراطية والاستقرار هم هذه نقطة واحدة. للأسف النظرة على الأقليات في هذا البلد هي قاصرة، سواء من الحكومات، ليس الآن، منذ أن تأسست الدولة العراقية. في أول مذبحة صارت 33 على الآشوريين المسيحيين لأنه كانت نظرة قاصرة. بعدين والأدهى يعني الأقوى صارت في أيام صدام حتى ينهي القضية الكردية اللي هي أقلية. راح عمل اتفاقية 75 مع إيران حتى ينهيها بالعنف القضية الكردية كونهم أقليات. وبالتالي هذه القضية جرتنا إلى وهو نفسه صدام مزق اتفاقية 75 سنة 80 ودخلنا حرب 8 سنوات. وهذه الحرب جرتنا إلى حرب الكويت، وحرب الكويت جرتنا إلى حصار 13 سنة وإلى كاكائية والأقليات. مشكلة كبيرة لا تعالج، هناك نظرة قاصرة. فيما يتعلق بالمهم الذي يجب أن يطرح في هذا الملتقى شيئين أساسيين. الأول التشريعات والقوانين. لحد الآن مادة 125 بالقانون اللي هي تضمن حقوق السياسية والتعليمية والإدارية وغيرها للأقليات لحد الآن ليس تنظم بقانون. ليس لحد الآن هناك ما عندنا قانون منذ 2000 امتى الدستور 2005 احنا 2019 اليوم ما عندنا هذه المادة. عملنا قوانين، نحن حركنا موضوع قوانين على قوانين مثلا قانون حماية التنوع ومنع التمييز، ولحد الآن بالرفوف الدورة السابقة والآن لم يناقش هذا القانون ولم يقر. عندنا مادة 26 من قانون البطاقة الوطنية. المسيحيين منذ تأسيس الدولة العراقية وإلى حد الآن يقولون الأقليات الغير مسلمة. كانت مادة 21 في الإسلام لأنه هاي المادة تقول إذا أسلم أحد الوالدين الأطفال أوتوماتيكيا يصبحوا مسلمين. قدامي قضاة أشوفهم قدامي وأصدقاء وزملاء. طب شنو المشكلة؟ كيف ممكن أن يعيش الأقليات بأمان واستقرار؟ هناك ظلم وإجحاف في القوانين. نقطة مهمة هذه. النقطة الأخرى السياسات التي تمارس، التمثيل غير المتوازن، الاعتراف. البهائية لحد الآن غير معترف بهم. كنت في جنيف ديسمبر في جلسة العراق كان يقدم تقرير حول التمييز العنصري. ممثل العراق قال البهائية ليسوا معتقد وليسوا دين. ما في اعتراف. يعني هناك تمثيل حكى عنه الشيخ. تصوروا أنه ممثل الأقليات في المصالحة مو أقليات. يعني شيء ما يشبه شيء. ممثل رئيس قسم الأقليات في لجنة المصالحة اللي هي مرتبطة بمكتب رئيس الوزراء مو من الأقليات. لا يقدر يميز بين قس ومطران وبطريرك. لا يعرف عندما يلتقي بالمطران ما يعرف شو يقول له سيدنا أبونا، ما يعرف. وهكذا مع الإيزيديين، وإحنا نعلمه حتى هو يروح يعني يقدم تقاريره للحكومة. هذا الشيء يعني مضحك ومخجل. الأمر الآخر موضوع الاستحواذ على الممتلكات. هاي سياسات. يعني تصوروا قبل أيام نادي سومر هو نادي بورد مالتا، الإدارة مالتا مسيحيين، تروح العوائل المسيحية الباقية في بغداد على الأقل تقعد شوية، اللي يشرب له شوية بيرة ويا عائلته وكذا. ما بصراحة يعني خلينا نحكيها، أنا أقول لي ما راح أحكي مثل ما يحكي الإعلام. يقعد هسه حاليا وهم مؤجرين. أمانة بغداد ويا هيئة الاستثمار انطت للاستثمار، هم مؤجرين.
هيئه استثمار مع امانه بغداد، وخلوا هاي البلوك سدوها. زين، القضاء وقف لصالحهم، لصالح النادي، لصالح البورد الاداره، لكن من ينفذ القرار القضاء؟ ماكو اي جهاد، لانه في هرشه. الايزيديين في بغداد، المصالح الايزيديين، كل النوادي والمطاعم الايزيديه ما يقدروا يعيشوا يوم واحد اذا ما ينطوا خاوات، سواء لمتنفذين حكوميين وغير حكوميين. ما يقدر يحمي مصالحه، اذا ما ينطي خاوه ثانيه يجون يخلون عبوه ويفجروه. هل هذا مقبول في دوله ما في فرض القانون؟ وهذه قضايا اخرى اريد افوت بها بما يخص سؤالك. ارجع الى سؤالك فيما يخص برطله وقرقوش. وهذه احنا مشكله احيانا تثار انه كانه المسيحيين ما يريدون يتعايشون مع الشبك وكذا لانه هذول الشيعه. هذه مو مساله دينيه، مساله كلتشر، ثقافه. يعني المسيحيين من بصره ومن بغداد انهزموا بسبب العنف، راحوا الى مناطقهم، يريدون يعيشون. البنيه تروح شويه لابسه الزين وكذا وتروح للكنيسه. موجود كم يزيدين جايين من القرى يشوفوها اي بنيه شويه متبرجه ومخليه عطر، ببالها هي بنات طالبات هواء او يعني داعره، مع احترامي للكل كلهم اخواتنا قاعد. يجي يتحارش بيها، يتحارش حقيقه. اذا بدنا نقول له يابا انت بدنا نطلب الحكومه، اخوان ليش تكون نظره الشبك بس عيونهم على مناطق المسيحيين والايزيديين؟ سووا لهم وحدات في قراهم، استحداث وحدات اداريه، ما يعني مو قضيه صعبه جدا حتى نستحدث هذه الوحدات. هذا يعني هي كلتشر. يجي بيوم عاشوراء المسيحيين عندهم كريسمس، هو يوم فرح وبهجه، يجيب الموكب مال عاشوراء يجيبه يم كنائس. حتى هو ليش انتم فرحانين واحنا عزاء؟ اخي انت اكو غير شارع وديها. المهم صارت قضيه كلتشر. قالوا لهم المسيحيين اخوان احنا نريد نساعد في بناء الحسينيات مالتكم ببلداتكم، ونجي نحضر حتى بالعاشوراء مالتكم بس تكون بلداتكم. احنا انهزمنا من بغداد ومن البصره ومن الرمادي بسبب هذه، جينا بهاي القرى همينا من ناخذ راحتنا. بصراحه يعني is culture issue. حلول سريعه، هناك بطء، ماكو تعويضات، عداله انتقاليه ما موجوده. نحن نعمل كمنظمات مجتمع مدني. انا كنت لعده سنوات مؤسس تحالف الاقليات العراقيه و20 منظمه فيه، وكنت رئيسه لعده سنوات. بدنا نشتغل في ويا اليو اس اي بي ويا اليو اس ايد حتى نسوي برامج لتقارب لحوار، لكن ما في مساعده من الحكومه. الحكومه بطيئه، اجراءاتها بطيئه، وللاسف. استاذ نعم. I want to follow up. أريد أن أنا أتابع على نقطة معينة. تحدثنا عن طبعا ضعف سلطة القانون وضعف مؤسسات الحكومة، وليس هناك إطار قانوني لحماية الأقليات ليعيشوا بحرية. النقطة الثانية هو في فترة ما بعد داعش هناك تمويل يذهب إلى منظمات غير حكومية، ربما مؤسسات، ربما مثلا الكنيسة الكاثوليكية في نينوى، وأيضا الأعمال الخيرية التي متعلقة بالأقليات الأخرى. نرى أن هناك نوع من التوتر ما بين المجالس البلدية وهذه المنظمات الغير حكومية أو هذه المؤسسات. إذن كيف بإمكاننا تعزيز دور الاثنين؟ أي نحن في نفس الوقت نبني مؤسسات حكومية لا تتضارب مع مسألة تمويل هذه المؤسسات خلينا نقول الخيرية. The problem here still we need to really raise or promote the capacities of local administrations. There's some sort of misunderstanding or lack of understanding when we built several houses. We encourage people to. يكون هناك بعض المشاريع تنسيق مع الجانب المحلي الحكومي. احيانا هناك عدم فهم
هذا الشيء، وأحيانا يجير أو يفهم أو يبوب بطرق أخرى. مثلا عندما الكنيسة تقوم بإعمار البيوت المسيحيين، يتصور الشبك أنه هم مظلومين لأنه الكنيسة تبني بيوت مسيحيين وهذا. إحنا كمنظمات مجتمع مدني نبهنا هذا الموضوع حتى للإدارات المحلية وللجانب الدولي الداعم، أنه يجب أن يكون هناك اهتمام بشكل متساوي بالشبك وأيضا الإيزيديين وأيضا الكاكائية وغيرهم، لأنه لكي لا يحصل هذا سوء الفهم اللي دا يصير. هناك تعاون وأحيانا مجالس الأقضية والنواحي أيضا هذا المرض الطائفي والمترسب ما دا يقدرون يتخلصون من هذا، يعني يتجاوز هاي الطائفية، إذا كان هو مسيحي أو مسلم أو شيعي أو ما أدري شنو، ما دا يقدر يطلع من هذا الشيء. يعني في محافظة نينوى، إدارة في محافظة نينوى ما تقدر تطلع من جلده هذا المواطن العربي السني أنه يتعامل بشكل طبيعي مع الإيزيديين. هذا التراكم الموجود في المنتاليتي في العقل بعدها يعني ما يقدر يتخلص. يعني مو هي تغييرات في المجتمعات تعرف تاخذ وقت كبير، ليست أنه تبدل من قناة CNN إلى الفوكس، يعني تاخذ شوية وقت ويراد لها تثقيف وبرامج حكومية وإلى آخره. يعني احنا بدنا نعمل جهدنا كمنظمات مجتمع المدني، مؤسسات، كنيسة، رجال دين، لا الحكومة وعدم تفهمها. يعني الحكومة عملت مؤتمر في برطلة وأخذت قرارات وتوصيات، غير رئيس الوزراء، ورئيس الوزراء الآخر أصلا ولا نعرف ايش دا يسوي بهذه البرامج. يعني قبل سنة ونص وقعوا وثيقة شرف كل الأقليات، وقعها رئيس وزراء السابق حيدر عبادي، وكنا كلنا موجودين وبشرنا خيرا أنه سيكون عصر جديد لهذه، وبها 17 قرار أنه سيتم اتخاذه لصالح الأقليات. ولا شيء تحقق، فقط أنه شالونا سيطرة كانت بين تلسقف وهذه، شالونا هاي السيطرة. كم سيطرات شالوها لأنه كان يعاني منها الطلاب من مناطق تلسقف يجون الجامعة الموصل وجامعة الحمدانية. أخذوا بعض الإجراءات، يعني إجراءات بسيطة، وإنما كان إجراءات تتعلق بالجانب التشريعي، جانب الإجرائي، جانب التمثيلي لتمثيل الأقليات، وأيضا أحيانا تمثيل يكون تمثيل هزيل. يعني دي يرشحوا الأحزاب السياسية. وبعدين حتى في موضوع التمثيل للأسف بعض الممثلين مالتنا إما يكون برو شيعة، برو كرد، برو كذا، وضاعت احنا يعني يمشي الأجندة مال الأحزاب السياسية مالته ولا يمشي. So we have time to take. الآن لدينا وقت لنأخذ سؤالين من الحضور. نعم تفضل سيدي في المؤخرة. هل بإمكانكم تمرير الميكروفون رجاءً؟ مرحبا، اسمي منى العلامي. أنا سأخذ حريتي بأن أعلق على هذا النقاش عندما تتحدث عن الأقليات. أعتقد أن السيد ويليام وردم سلط الضوء على مشاكل كبيرة في العراق وتحديات كبيرة. أنا مع المجلس الأطلسي. قبل سنتين في ملتقى سليمانية كان هناك امرأة يزيدية تحدثت عن أنه كيف تم اغتصابها من قبل داعش، وبعد سنتين أنا لدي نفس الشعور في العراق وعادة في العالم العربي، بدل الكثير من النقاشات عن أنه داعش ليس نابع من ثقافتنا وداعش هو شيء مختلق. كعربية وعضوة في المجتمع الإسلامي من المهم أن نعترف بشيء، وهو أنه بعد سنتين من ظهور داعش هو عرب، داعش هو مسلم. وهذه المنظمة الذي كانت ناتجة عن
ثقافاتنا والأخطاء الموجودة في ثقافتنا كانت قتلت الأقليات واغتصبت اليزيديات وبعث في سوق السبايا. فلا نستطيع أن نقول أنه هذا داعش شيء مختلق وتم تأسيسه من قبل بلدان أخرى ويجب أن نمضي قدما. لا، هذه أشياء في ثقافتنا، لأن ثقافتنا يوجد فيها أخطاء بشكل منظم جدا. Dear attendees. دكتورة علية الإمارة، عضو مجلس النواب العراقي. ما تفضل به الأخوة الممثلين للأقليات مشكورين في كل ما طرحوه، لكنني أرى إن ما طرح هو الجانب السلبي فقط ولا يذكر الجانب الإيجابي، رغم أننا قبل فترة وجيزة لا تذكر قد انتهينا من حرب داعش القتالية ولا زالت آثارها قائمة في المجتمع، مع دورة نيابية جديدة، مع تشكيل كابينة حكومية لم تكتمل بعد لحد الآن. فنحن في ظروف من المؤكد أننا لن ننسى عراقي، لأننا جميعاً تجمعنا خيمة واحدة هي خيمة العراق الأكبر. موضوع الأخوة الأزيدية لم يتطرق الشيخ إلى وجود أخوة ممثلين في مجلس النواب العراقي من الأخوة الأزيدية، ونحن معهم دائما ومع كل الأقليات، لأنه مثل ما ذكرت قبل قليل نحن عراقيين بالدرجة الأولى. كذلك بالنسبة للأخوة المسيحيين، ونفس الشيء بالنسبة للأقليات الأخرى. بالنسبة للأخوة المسيحيين حقيقة تطرقت لقوانين لم تشرع بعد. نحن أتينا على الدورة النيابية ووجدنا كثير من القوانين قد قرأت قراءة أولى وثانية ولم يتم التصويت عليها، حوالي عددها ب116 قانون، أكثر أو أقل بقليل، لا يدركني الرقم الصحيح الدقيق. والآن في الفصل التشريعي الأول الذي كنا فيه منهمكين في موضوع تشكيل حكومة وإقرار موازنة البلد، مع هذا لم يكن هناك تشريع لقوانين جديدة، لكننا عملنا جاهدين في تقديم الأهم ثم المهم في قراءات أولى وثانية، لكن لم يتم التصويت على قوانين التي ورثناها والتي أخذناها من الدورات السابقة. تحياتي وتقديري لكل الأقليات ولكل العراقيين، وأتمنى مثل ما يذكر الجانب السلبي يذكر الجانب الإيجابي، ونحن جميعا يدا بيد لبناء العراق الجديد. جزيل الشكر. دعونا نأخذ الأجوبة. أنا في البداية حكيت على موضوع ما راح نحكي، لأنه إحنا مجتمع عراقي لازم نسوي شوك. إحنا الجانب الإيجابي، الإيجابي معروف. يعني ماذا إحنا شوف، ما ردت أحكي أنه العراقيين كلهم يطلعوا على التلفزيون يقول الأقليات ورود العراق هم أصل العراق، وإحنا يزايدون واحد على الثاني. إحنا ما نقبر نقولون أقليات، نقولوا أنتم مكون أصيل. يا قلت لنا إحنا لا تقول لنا مكون أصيل ولا كذا، نطيع حقوقنا، أبسط الحقوق، أبسط الحقوق. يعني هذه 5 مقاعد في البرلمان للمسيحيين وممثل واحد للإيزيدي تعتبروا شيء إيجابي؟ أصلا أكو بحقوق الإنسان التمييز الإيجابي. الشيء اللي حصل عبر عقود على المسيحيين والتهميش والإيزيديين يجب أن يكون 25 ممثل. بعدين هذول ال5 مقاعد للمسيحيين من هم؟ هم اثنين تابعين للحشد الشعبي واثنين مسيحيين ما لهم بيها باسمه. فإذا لا تعطونا فضل انه عندنا واحد ممثل ولا كذا. هذول احنا لا يمثلون التمثيل الحقيقي. للاسف اقولها، التمثيل الحقيقي يجب ان ينبع من صلب المجتمع الإيزيدي والمسيحي والاخرين. يعني ما اريد انه واحد يقول استاذ ويليام احنا لا تقول اقليات، ترى هاي الاقليات كذا. انا اختصاص بالقانون الدولي واختصاص بالعلاقات الدوليه، وكلمه اقليات معترف بها بالقانون الدولي وهي تنطينا حقوق.
يقول لا تقول، قل المكون الأصيل والكذا. لا، أنا ما أريد لا مكون أصيل ولا هذا، أريد تعطيني حقوقي. شكرا. شيخ سيدي الشيخ، إذا تستطيع حضرتك أن تجاوب على السؤال الذي هذا السؤال والسؤال السابق أيضا، كيف لنا أن نعبر عن داعش؟ هل كان شيء داخلي أو خارجي، أو كيف لهذا أن يطور تفكيرنا بالعراق المستقبلي واليزيدي؟ بجواب قصير للست النائبة، يعني أول تأسيس الدولة العراقية اليزيدية كان عندهم نائب واحد من سنجار، المرحوم شيخ خلف، ومن ذاك اليوم ولليوم عندنا بس نائب واحد. يعني ما زدنا من نفوسنا، خما من 100,000 ما صار 200، خما من 200 ما صاروا 300. يعني تعرفين ست النائبة، هي مجموعة سنجار 400,000 إنسان يزيدي، معناها 4 نواب ولا واحد ما طلع. شيخان، مناطق شيخان وبعشيقة ومناطق سميل وزاخو أيضا لازم يكون عندهم. يعني في الدورات السابقة كان عندنا 8 برلمانيين، حاليا في محافظة نينوى عندنا 8 مقاعد، لكن هل 8 مقاعد ليس لهم تأثير؟ يعني رئيس مجلس محافظة نينوى هو يزيدي، لكن هو فقط احترامي لشخصه الكريم لا شيء بيده، يعني فقط هو ملعطن. يعني سنة 1948 المرحوم شاكر فتاح كان قام قضاء الشيخان. يا ستي العزيزة، أهالي شيخان عندما صار نقل راحوا لي قدام المتصرفية، قال إحنا ما نريد هذا النقل. قال لي مو هذا مسلم. قال صحيح هو مسلم. قال هذا كردي. قال صحيح هو كردي. مو قال له أنتم شو تريدون؟ قال لي هذا إنسان دا يخدمنا. أنا أريد يكون قام قضاء الشيخان يكون من أهالي حلبشة أو من أهالي شطرة، بس يخدمني، أحس بأنه هذا خادم وطني. لكن أنا يجيب لي والله شنو قام شيخان يزيدي، إيش أسوي بيه؟ إيش أسوي بهذا القائم قام؟ فأنا آسف جدا، أنطينا وقت. أنت جايبني هنا لازم تنطيني وقت. Can I ask you also? الكثير من اليزيديين والمسيحيين يفكرون بأنه يجب أن يكون لديهم محافظات منفصلة. هل هذا جزء من رؤيتكم لزيادة التمثيل السياسي، أو هل هذا هو ليس حلا جيدا لهذه المجتمعات؟ أنا أعيش بأمان، أنا ما أريد لا قضاء مشترك، خلي أكون إنسان أعيش في العراق. والله ما يريد يصير محافظ حتى، والله ما يريد يصير كل شيء، يريد يعيش بس بأمان. حتى هاي الأمان ما عندنا. يعني أنا بنتي تروح للجامعة يقتلها، يذبحها، يغتصبها، يعني شو يريدون من عندنا؟ يعني أنا آسف جدا، أنا ما أريد أتهم الناس، أنا ولا أريد أتهم الأحزاب، ولا أريد أتهم كل، لكن أنا هل شنو لحد الآن اليزيدي يروح لجنوب العراق يقول عنده ذنب، عنده ما أعرف، أنا إيش عندي ذنب؟ أنا مثلكم يا ناس، أنا إيش عندي؟ فللأسف الشديد. بس أنت سألت سؤال بأنه هل yes, if you wanted to make a comment on بس أتذكر لي عفوا. question. أعتقد يجب أن نتحدث عن التمثيل السياسي وليس عن هذا السؤال، لأنه فقط باقي لدينا دقيقتين. نعم، هذا تعليق مهم جدا، ولكن يجب أن نستمر بالحديث عن التمثيل السياسي. تفضلي سيف. Because this inspires me. This is what makes Iraq great. هذا شيء ملهم بالنسبة لي، وهذا الذي يمكن أن يغير العراق إذا شاركنا بهذه النقاشات، وأراد الكثير أن يشاركوا بهذه النقاشات. هذا شيء ملهم. نحن نود أن نحتضن هذا الشيء، ونود أن نحوله إلى إجراءات. العراق هو نموذج للإقليم للتنوع الديني، والتاريخ الغني للعراق هو نموذج يحتذى به للإقليم. العراق ليست جسر للشرق الأوسط، ولكن يمكن أن يكون جسر من الشرق الأوسط إلى باقي العالم. فيجب أن نحتضن هذا الأمر، ويجب أن نناقش هذا الأمر أكثر ونتحاور بشأنه أكثر، لأن هذا ما يجعل العراق عظيم.
وهذا هو الشغف الذي نحن نشعر به من الولايات المتحدة الأمريكية. نحن نود أن نسهل هذه الأمور، ولكن نود أن نتخذ إجراءات أيضا بشأن الذي يمكن أن نفعله نحن. ويمكن الشيء الذي يمكن أن نتعلمه من هذا النقاش هو كيف لنا أن نحترم جيراننا بشكل أكثر، كيف لنا أن نشرك المجتمعات ونتحاور معهم، وهذا الذي يمكن أن يمنع داعش من الظهور مرة أخرى، وهو المصالحة ودعم الجيران. وهذا الذي كان يفعله العراق على مدى الأزمنة بشكل رائع. سيد الشيخ كان يرفع يده فليتحدث. كلام قصير. يلا أنا سأتوخى الإجازة إن شاء الله تعالى. بس أنا كنت أتمنى أن يكون مشاركة الأخوة تشكل إسهام وإثراء في معنى التنوع وإدارة التنوع وإشاعة ثقافة التسامح. بتقديري بعض الشواهد التي أوردها بعض الأخوة المتكلمين ليست دقيقة. يعني أنا لم أسمع بحياتي في الجنوب من يأتي إلى الجنوب من الطائفة الكريمة اليزيدية ينعت بأن له ذنب، يعني ذيل بتعبيرنا العراقي. أبدا لم حتى بحياتي إطلاقا، ولا تلقى هذا أولا. ثانيا بتقديري إحنا الآن أمام إشكالية، وهاي الإشكالية قبل أيام في بغداد هذه يعني يقول لي أنتم قاتلين حسين. لا تصلح. لا أنا أتفق وياك. عيب. لا أنا أتفق وياك. أنا باعتقادي يفترض بنا أن نعطي رسالة في هذه المنطقة. والله اللي يتهمني بقتل حسين ما أقبل منه. أنا أتمنى أن نعطي رسالة في هذه المنطقة كعراقيين أولا وبالذات. أنا كعراقي لا أن يغني كل منا على ليلاه. الظلم والإقصاء والتهميش أصاب الجميع. نعم أتفق أن بعض المكونات أصابها أكثر من غيرها بحسب طبيعة تمثيلها السكاني من هذه الناحية، لكن بتقديري نعم إحنا بحاجة إلى إشاعة ثقافة التسامح، لأن هاي الأمور التي تفضلتم بها بتقديري تسهم في إشاعة ثقافة الانقسام أكثر والشرق أكثر، سيما ونحن أمام داعش، وداعش ظاهرة قابعة في عمق الخطاب الديني لجميع الأديان بلا استثناء. داعش ظاهرة قابعة في عمق الخطاب الديني بلا استثناء، ولذا يفترض بنا فرزها من هذه الناحية فرزا واضحا. علينا أن لا نخوض في تفصيلات فرعية وحوادث شخصية وتكون مادة لملتقى بهذا المستوى من النخب. هذا نخب فيه من كل دول العالم. يفترض بنا كعراقيين إيصال رسالة طيبة. المتحدثة الكريمة الطيبة للأمانة أدلت بكلام له مدلولات كبيرة وعظيمة، وهي إلهام ثقافة التسامح ونبذ الكراهية والانقسام. ما نورده بعض ما أورده الأخوة المشاركون يعني من شأن أن يرسخ ثقافة الانقسام أكثر. شكرا لكم على إتاحة هذه الفرصة البسيطة واليتيمة. Thank you. شكرا جزيلا. يجب أن نلخص هذه الجلسة الآن. أعتقد أنه كلنا أدركنا أن المشكلات المتعلقة بالأقليات هي مشكلات مهمة وهي مشكلات متداخلة، ويجب أن نأخذها على محمل الجد. وهنالك آراء مختلفة من قبل مجموعات مختلفة، وعندما نتحدث عن الحوار الديني يجب أن نفكر بهذه المشاكل بهذا التعقيد الذي هو عليه، بإجراء هذه النقاشات البعيدة عن التهميش والتعميم. شكرا جزيلا لحلقتنا النقاشية.
الموارد المائية. وسأسلم المايك للدكتور إبراهيم العبادي من مركز النهرين للدراسات الاستراتيجية ليقوم بتقديم أعضاء هذا الحوار. May peace be upon you all. هذه الجلسة مخصصة للحديث عن المياه. المياه في العراق مشكلة المشاكل. إذا كانت الكهرباء قد أخرجت الناس في يوم من الأيام للتظاهر في الشوارع، فإن المياه أخرجت البصريين لتحدي الحكومة وللتعبير عما يجول في وجدانهم وخواطرهم تجاه النظام السياسي بمجمله. النظام السياسي في العراق يواجه تحدي كبير. أول هذه التحديات توفير الحاجات الأساسية للمواطنين وهي المياه والكهرباء. يمكن الصبر قليلاً على الكهرباء، لكنه لا يمكن الصبر ولو لدقائق على المياه. المياه مشكلة المشاكل، وحديثنا مع السيد وزير الموارد المائية والخبير دكتور عزام عن هذه المشكلة. السيد الوزير، يعني مهمتكم الآن في هذه الحكومة الجديدة يعني إرواء عطش العراقيين، الشرب والزراعة. أول هذه التحديات، هل يعني تنظرون إلى المستقبل القريب في هذا الصيف أن العراق سيواجه مشكلة مائية، مشكلة في يعني سقي المواطنين، توفير مياه الشرب للمواطنين والحاجات الزراعية للعراق؟ هذا الشتاء كان نعمة عظيمة. أعتقد الموارد المائية استطاعت أن تخزن 26 مليار متر مكعب من المياه، لكن هل ستكفي هذه الكمية أم أننا سنواجه عطشا وتظاهرات ومشاكل؟ إن شاء الله. بس يمكن هذا ما يشتغل. يشتغل. شكرا جزيلا سيد مقدم الجلسة. طبعا أكثر الناس يعني عندما استوزرت بدل ما يهنوني واسوني على المهمة الصعبة اللي يعني رايح عليها الحقيقة. أكيد. أنا كنت في لبنان مع عائلتي وخابروني إنه ترى لازم اليوم تيجي تاخذ منصبك، اكو جلسة برلمانية حتى تحضر. قلت له ما أعرف، يعني مجرد أنا قدمت على الإنترنت ويبدو أنه طلع اسمي. أنا ما بشتغل سابقا في وزارة الموارد المائية، كنت أشتغل بالطاقة الذرية، في الصناعة، في التصنيع العسكري، وفي التعليم العالي، وفي القطاع الخاص. وقدمت حالي حال أي إنسان الحمد لله. فاللي قدم لي ابني أسرع مني يكتب الحاسبة. فالمهم قال لي بابا على وزارة قال لي صناعة لو تعليم عالي. قلت له موارد مائية. سبحان الله. طبعا ما أنكر أنه عندي بحوث في هذا المجال، يعني فمن صارت يعني باي تشانس لايك ذات الحمد لله. يعني أنا كنت خال في بالي أن أجد بدائل لما تعانيه البصرة ومحافظات الجنوب وكل مدننا في حالة انقطاع المياه، وفعلا انقطعت من البصرة. وأيضا المياه نوعيتها رديئة جدا، كانت تصل إلى مدن، خصوصا مدن جنوب بغداد، بسبب التلوث اللي صاير في دجلة. يعني الحمد لله بعد ما استلمنا يعني المشاريع اللي خالها ببالي توقفت حقيقة، لأنه الله أنعم علينا بوفرة مائية كبيرة جدا الحقيقة. احنا مثل اليوم العام الماضي كان عندنا الخزين الاستراتيجي أقل، يعني بحدود 10 إلى 11 مليار طن أو 11 مليار متر مكعب. الحمد لله اليوم يعني خزيننا الاستراتيجي ازداد، تجاوز 27 مليار متر. اليوم هي لا تقل جودة عن يعني مياه شط العرب، لا يقل جودة عن مياه دجلة والفرات اللي تصل بغداد. فالحمد لله. سيد الوزير، الصيف القادم هل سيواجه العراق مشكلة حقيقية؟ لا إن شاء الله. البصرة كيف ستواجه مشكلة المياه في هذا الصيف؟
الصيف القادم لا الحمد لله والشكر. يعني احنا عندنا اليوم خزين مائي كبير. هذا الخزين اللي احكي عنه هو الخزين اللي موجود فقط في السدود وفي بحيرة الثرثار، وعندنا نتوقع كميات أكبر أو كبيرة اللي تجينا من ذوبان الجليد في كل من حوضي دجلة والفرات. الأهوار حقيقة وصلت لم تصل هذا المستوى من سنين، من 92 يعني عشرات السنين لم تصل إلى هذا المستوى حقيقة. يعني هذا الإرث أنا استلمته من وزارة الموارد المائية، ويجب أن نشكرهم حقيقة. يعني ليس لأني وزيرهم، ولكن يعني فيها من الكوادر الحقيقة اللي تثلج القلب، يعني تفرح الإنسان العراقي أنه أكو أمل حقيقة، اللي قدرنا نسيطر على هذه الموجات الفيضانية اللي جتنا ولم يذهب منها أي شيء إلى البحر، كلها راحت إلى أماكنها. يعني أما للاستزراع أما للأهوار، يعني طبعا السيول اللي تأتي من الجهة الشرقية من العراق، من إيران ومن داخل العراق، بغداد جنوبا، لا نستطيع أن نخزنها في سدودنا، وإنما الحمد لله استخدمناها في إرواء وإنعاش وإعادة الأهوار جميلة كما كانت الحمد لله. فما راحت عندنا أي ضياعات لحد اليوم هذا، وكليتها استخدمت استخدام مثالي. وهذا يدل على يعني حقيقة هذه الوزارة وكوادرها ومهندسيها حقيقة كفاءات وخبرات يعني العراق يعتز بها. أنا أعتبرهم ثروة حقيقة. حتى منشآتنا ترى يعني قد تكون وزارة الري سابقا وزارة الموارد المائية اليوم يعني ما حد منتبه عليها بالشكل اللي تستحق، ولكن حقيقة هي سوت فد منظومة معقدة جدا في العراق فيها سيطرة. وأضيف شيء جميل أيضا لهذه، أنه السدود في إقليم كردستان هي تابعة إلى وزارة الموارد المائية في المركز. فأشعر حقيقة بغبطة وسعادة عندما أجي إلى سد دوكان وسد دربندي خان وأرى موظفين اللي هم يعني إخواني أكراد قريبين إلي أكثر مما كان سابقا، والحمد لله والشكر. متفائل مع أنا متفائل جدا. لا اطمئنوا، العراق إن شاء الله يعني مطمئن هالموسم إن شاء الله الموسم الجاي. نأمل إن شاء الله أن تكون الأمور هكذا. إن شاء الله. دكتور عزام أنت أنا متحفز. أول شيء أقول لكم أشكر الله عندنا دكتور جمال العادلي، والحمد لله التقديم اشتغل حلو. اسمح لي خليني أسألك أول مرة. دكتور عزام من أوائل الناس الذين حذروا من سد أليسو التركي، كانت له الرؤية وهو يعني قد حسب حسابا ربما قد يكون واقعيا لكنه متشائما جدا. كانت له رؤية في كيفية التعامل مع تداعيات خزن سد أليسو. الآن بعد ما حصل في الصيف الماضي أجل الأتراك ملء السد، هل ستجد أن هناك التحديات قائمة أم أن الأمور أصبحت يعني أفضل من السابق؟ السنة هاي مثل ما قال الدكتور جمال اوكي، اذا سوينا اداره جيده ونقدر ندفع اللسان الملحي بالبصره ونوفر على الاقل لها مشكله المي بالبصره ما راح تكون معقده مثل السنه اللي فاتت. مشكله الكهرباء هذا شيء اخر. نعم. اليوم عندنا 36 مليون عراقي. سنه 2030 راح يكون 50 مليون عراقي. سعر النفط اليوم 50، ب 2030 اذا كان 50 كلش زين. اسالكم ايش راح نسوي على مود نوكل 50 مليون دولار 50 مليون شخص عراقي في وقت الماء اغلى من النفط؟ لن نتوقف عن الحلول الآنية، كل الحلول نمشيها من سنة لسنة وبقدرة قادر تمشي. وقت التخطيط هو هسه لحل مشكلة 2030 أو منعها من الحصول. احنا راح نكون 50 مليون، ترى ايران راح تكون 120 130، تركيا راح تكون 150. المي اليوم تركيا دا تأجر اراضي زراعيه في السودان، دا تفكر ايش راح تسوي ب 2030. احنا ايش نسوي؟ احنا دا نحل مشكله اليوم، وبعدنا هاي مشكلتنا من 40 سنه من 50 سنه، مشاكل آنية، حلول ترقيعيه، ما عندنا خطط طويله المدى.
مثل ما تفضل السيد الرئيس امبارحه، الحل في هاي المنطقة للاستقرار هو بالتكامل الاقتصادي مع دول المنطقة، إيران، تركيا، أردن، سعودية، إحنا كلتنا هنا قاعدين ما نقدر نروح. أنا أعتقد مشكلة المياه اللي ولو هي مو مشكلة اليوم، بس السنة القادمة من تبدأ إليسو، من يبدأ ملء سد إليسو، وإذا كان لا سمح الله السنة الجاية سنة جافة راح نعبر دجلة مشي من جديد. إذا خصوصا إذا استهلكنا كل الخزين اليوم. السنة اللي بعد السنة اللي بعدها 2020 إذا استهلكنا الخزين 21 هسه يلا 20 21. المهم المشكلة جاية، يعني هسه نقدر نستراح بس مو نتوقف عن العمل وإيجاد الحلول الطويلة المدى. حلول طويلة المدى متواجدة ولكن يحتاج لها إرادة سياسية. ما هي الحلول؟ لا بديل. العفو. واعتقد الحمد لله عندنا دكتور جمال اللي لاول مره الاقي وزير يفتهم عنده نفس الرؤيه لحل مشكله المياه مثل رؤيتنا. يا بالعفو بس انا صوتي عالي من الهور اقدر تسمعوني مو؟ خلي الحلول هي في التكامل الاقتصادي. انا ارى انه مشكله المياه هي ليست مشكلة وإنما فرصة متنكرة كأزمة. سد أليسو سوف يملأ، لكن أنا أذكركم وأذكر معي الوزير، وأنا طبعا يقول لك great minds think alike but fools never disagree. لازم عندنا اختلاف بالرأي. السيد الوزير يعتقد أنه سد الموصل آمن، أنا شخصيا ما آمن بسد الموصل. سد الموصل قنبلة نووية بلا فتيل، ما تعرف شو وقت تنفجر. ما تخوف الناس. هذا الحكي يعني الحمد لله اني مو ما عندي موقع حكومي اقدر احكي رايي الصريح. قولوا لي مخبل على مو مشكله. سد الموصل يجب ان مو نسوي له ديكوميشنينج، مو نوقفه، بس يجب ان ننزل البحيره مالته الى الاقصى مدى، وبعدين ذاك الوقت تقدرون تحشون على كيفكم وتوقوه كسلاح استراتيجي. انا اعتقد انه من الممكن الوصول لاتفاق مع تركيا على سد أليسو بدايه. دكتور البدائل هذا اللي احكي عليه، هذا اللي احكي عليه. الوصول الى اتفاق على الاداره المشتركه لمياه دجله والفرات يجب ان يكون لمنافع مشتركه. اليوم الاتراك يريدون يبيعون مي مقابل نفط، هذا لن نسمح به. هذا حق العراق التاريخي لن نسمح به، واشد على ساعد كل من يطالب بحق العراق التاريخي، لكن اقول لكم انه القوانين العالميه لا تطبق الا على الضعيف. هذا قدامكم الفلسطينيين، كم مجلس امن، قرار مجلس امن ايش حصلوا؟ فاشد على سواعدكم وطالبوا، لكن يجب علينا ان نغير الحل، نغير المشكله من لمن تعود الى هذه المياه الى كيفيه التعاون. انا اقول انه سد الموصل اليوم بدنا نخسر به حوالي 750 مليون متر مكعب الى بليون متر مكعب للتبخر من البحيره مالته، لانه التبخر بالعراق 3 امتار، ومساحه والبحيرات كلها بحيرات فيضانيه ضحله، فالمساحه السطحيه كبيره. البحيرات في تركيا عميقه، فالمساحه السطحيه اقل بكثير، ولكن كذلك التبخر هناك 50 سنتيمتر مقابل 3 امتار هناك. فاذا تاخذ نفس المكميه ال 11 بليون اللي تحطها بالموصل اللي حاطها هسه حاليا 8 بلايين، ما نقدر نملي اكثر لانه خطر. اذا حطيتها بسد أليسو وجرت سد أليسو راح تخلق بليون متر مكعب اكثر اللي ما عندك اياه اليوم، يعني ده توفر مي. هذا بديل. دكتور عزام، نعم، يعني انت تعتقد ان السياسه المائيه في العراق ذات منحيين، الاول الداخلي والثاني هو الخارجي، نعم. لا بديل عن التعاون الإقليمي في المنطقة من أجل توفير المياه للشعب العراقي. نعم. بتحدث عن سياسة خاصة مع تركيا. العراق يستطيع التعاون مع الأتراك في توفير الطاقة عن طريق النفط والغاز، هم يستطيعون أن يساعدوا العراق في قضية المياه. اللي قلت راح أجر سد أليسو مقابل فلوس. اليوم بدنا نصرف 300 مليون دولار بالسنة لحشو سد الموصل. اخذ هاي 300 مليون دولار اجر بها سد الموصل، بس ما ادفع لهم 300 مليون دولار. اليوم بدنا ندفع 300 مليون دولار من قروض من البنك الدولي. مكان ما ادفع من قروض، لا اعطيهم نفط بشكل مدعوم
او بطريقه ما اوصلها لاسطنبول. يا اخوان اذا وصلت النفط العراقي لاسطنبول قد باقي لاوروبا؟ 140 كيلومتر. هذا سوق للعراق. انا ما دا اقول يعني أنا اخذ الفكره وطورها للتبادل التجاري. راح يقول لك ناس انت دا تحط مستقبل العراق في يد الاتراك. اخوان واخوات، انا ما دا اعطي الاتراك اي شيء ما عندهم اياه اليوم. تركيا تريد تسد المي لمده 3 سنين تقدر، عندها خزين، ما راح تسويها. مقابل كذلك انا اريد اخلق ليفرج، اريد اخلق اداه ضغط للعراق على تركيا. اليوم ما عندنا اياها، بس اذا صار عندنا تجاره ووصلنا النفط الى اسطنبول او الغاز الى اسطنبول، صح عندنا ورقه ضغط، يقطعون عنا المي نقطع عنهم النفط، مو مشكله. يكون عندنا خطط استراتيجيه، اذا صار التأزم يكون عندنا بديل. هاي وحده. ثانيا مو بس اوصلهم النفط، كذلك اليوم اللوريات توقف على الحدود العراقيه 3 اسابيع، كل يوم ب $250. هاي ايش قد؟ 5000 6000 دولار الشاحنه. اوصل اتفاق معهم، يابا الشاحنه مالتكم توصل الى الكويت بيومين. افتح الحدود، فتحت الخليج، سوق الخليج لتركيا. ايش قد كلفته هذا؟ ايش قد الفرصه لتركيا؟ وافكار كثيره، الكهرباء، التجاره، افكار موجوده يحتاج لها اراده سياسيه. سيد الوزير، دكتور عزام تحدث عن العلاقه مع تركيا فيما يخص المياه. جانب اخر دولي ايضا متعلق بالمياه العراقيه، ماذا عن ايران؟ بعدين اجيك على ايران، بس خليني ارد على عزام. يعني اخويا وصديقي ومن زمان يعني حقيقه، يعني اكو هم مشترك اللي هو كانت الاهوار، ومن هناك عرفت الاستاذ عزام. واني يعني اعشق الاهوار واعشق الطبيعه، ولو اني اصيد، ولكن لا بالعكس هو هذا كل 10 مرات اطلع للصيد اصيد لي لوحده ولكن الصيد الجائر اليوم قتل مو ناجح. كل يعني كل طيورنا الحقيقه المهاجره اللي تيجي بالاهوار رحت زرتها الحقيقه، يعني حزنت كثيرا يعني حقيقه، لان كان فد نسبه كبيره من الطيور المهاجره هي تمر وتستقر بالعراق خلال فتره الشتاء. يعني جدا متاسف عليها، بحيث سويت يعني تعاميم انه استخدم كل ما عندنا من وسائل ان نمنع هذا الانواع من الصيد اللي يعني قضى على الحياه البريه اللي عندنا. ارجع الى مساله العلاقه مع تركيا. تركيا يعني دوله تقدمت، يعني العراق مع الاسف توقفت فيه الحياه من سنه 79 80 الى قريبا، يعني حتى الى ما بعد 2003 ايضا متوقف الحياه. يمكن هذه اول سنه هذه الوزاره اللي يعني كان يعني ما لها تقريبا ميزانيه في الشيء عدا الرواتب التشغيليه للوزاره خلال خصوصا هاي السنوات الاخيره. هاي اول سنه عندنا صارت شويه ميزانيه استثماريه نقدر ننفذ او نكمل بها المشاريع اللي انجزت على يعني ولم تكتمل. يعني تركيا دوله تقدمت، ميزانيتها اليوم يعني توازي وتفوق ما عند السعوديه من خيرات نفطيه وما الى ذلك، وتقدمت صناعيا واقتصاديا. تركيا دوله ايضا يعني اللي بها هذه الطاقات، هي ايضا دوله ذكيه، يعني فيها الخبراء وفيها العلماء وفيها المستشارين وفيها. تركيا اليوم تريد تنمي صادراتها، واكيد هي تريد الخط ان يعبر من خلال العراق. طبعا احنا لما نتفاوض وياهم تركيا انا دا اعطيها نفط اذا هي ساعدتني في الاستقرار وساعدتني ايضا في تنفيذ بعض المشاريع الاستراتيجيه اللي تخدمها الها هي اكثر ما يخدمني يخدمني، بس هي تستفاد بعد اكثر من عندي. يعني مثلا اذا انا اشغل ميناء الفاو واشغل الطرق البريه اللي بيننا وبينهم اللي هي الطرق يعني الشوارع اللي تربط بغداد بالحدود التركية، وعندنا الطرق السريعة اللي تربط بغداد بالجنوب، مجرد أن نوصلها وهي مرتبطة في أوروبا، الطريق أصبح سالك بين كل الشرق وكل الغرب أن يمر في هذه المنطقة. وأيضا تصل تركيا إلى الخليج، إلى الإمارات، إلى السعودية، إلى الكويت. بضائعها مو فقط في العراق، بضائعها رح توصل لكل دول الخليج وتوصل أيضا لكل دول الشرق.
فائدة تركيا من هذه راح تكون أكثر، يعني ما أبالغ إذا أقول أكثر من نفط الكويت. فراح يكون عندها نفط جديد من هذه العملية. لن يضرها شيئا كبيرا إذا استغنت عن بعض كميات من مياه دجلة أو الفرات وتنازلت عنها، لأن راح تخسر مليار، راح تكسب عشرات، أو ما بدي أبالغ 10 مليارات 20 مليار أو 100 مليار، ما أعرف يعني الرقم هسه ما يحضرني يعني، ولكن ممكن أن تكون أكثر من هذا الرقم بكثير. فالذكاء هو الذكاء في الاستثمار الصحيح اللي يدر على الدولتين العراق أو تركيا، زائدا أنه العراق هو سوق لتركيا اليوم العراق يعني الرقم ما يحضرني، ولكن في عام 2013 كانت التبادل التجاري اللي هو 100% لصالح تركيا وصل 16 مليار. طموح الرئيس التركي أن يوصل 20 مليار، وأتوقع السنة يجوز يوصل 20 مليار. فيعني هذا السوق واعد لتركيا التي تعاني اليوم أيضا من ضائقة اقتصادية. فالعراق ليس ضعيفا، قد يكون جيشنا أضعف من جيشهم اليوم، ولكن اقتصاديا هم يستفادون من عندنا، واحنا أقوياء في المفاوضة أو في التفاوض معهم في هذا الجانب، هم عندهم فائدة. أرجع، وطبعا أكو مشاريع كثيرة أخرى، أرجع مرة ثانية إلى سد الموصل. سد الموصل أليسو هو أكثر، يعني هو سد صحيح، هو حجمه أصلا هو بقد حجم احنا مكبرين شوية أكثر من حجمه، هو بقد سد الموصل، هو بقد سد الموصل. والهدف خزن لإنتاج الكهرباء، يعني هو ليس خزن لإنتاج شيء آخر، هو خزن لإنتاج الكهرباء. فهو لازم ينتج كهرباء، معناته لازم يمرر مي حتى يجيني، مو حتى يجيني، وإنما لازم يمرر مي حتى ينتج كهرباء، حتى ينتج كهرباء. فهو لازم يطلع كمية محددة، كل ما يريد ينتج أكثر كهرباء لازم يمرر مي أكثر، توربينات، كل ما تعطيها مي كل ما تفتر أكثر تعطي كهرباء أكثر. فبالأخير هو رح يوصل. عندنا مشروع واحد اللي احنا نخاف منه ما بعد أليسو، اللي هو مشروع الجزرة، هذا رح يستهلك كمية من المياه. دجلة طبعا مو 100% هو من تركيا، يعني 60% تقريبا 62% من تركيا، والباقي هو أكثر من يعني حوالي 35% من العراق، وجزء آخر يجينا من إيران، من حوض أنهر الزاب من إيران. سد الموصل يعني كنت آخذ طلابي سنة 86 87 88 بالجامعة التكنولوجية، أنا أصلا مهندس ميكانيك، فكنت آخذهم أدرسهم، آخذهم خصوصا طلاب الصف الرابع، ف يعني هم زيارة، هم حفلة تخرج، هم شو نسموها، فاخذهم هم اشوفهم سد الموصل، لان به هوايه ميكانيك، بتوربينات، بجنريشن، فهم يطلعون عليه. ومن ذاك الوقت سد الموصل احنا نعرف الاساسات مالته، منطقه يعني طبقه جبسيه وتحتاج الى حقن بالاسمنت، وهذا معروف يعني. كان 6 شركات. اليوم او خلال السنتين الماضيه هو فقط في فتره احتلال داعش للسد ما صار بحقن. يعني الشركه الايطاليه اللي جت تصلح سد الموصل ما سوى شيء، هي ايضا اجهزه حقن جديده استخدمتها بالحقن، فهذا الحقن هو مستمر. صحيح هاي الشركه اخذت يعني مبالغ يعني تعتبر كبيره قياسا لو احنا نفذنا هذا الموضوع. اليوم احنا بدنا ننفذ الموضوع، فالارقام اللي تقول على كلفه تشغيل سد الموصل كبيره، لا، اليوم احنا بدنا نسويها بايدي عراقيه وباجهزه احنا مستورديها. هذا الخزين استراتيجي، يعني 10 مليارات او 8 مليارات. انا تكلمت مع الفريق المهندسين الامريكي اللي هو يشرف على الموضوع، زائدا الشركه الايطاليه، لا ماكو خوف، يعني هو نفس وضع السد اللي كان سنه 86 اول ما انشاناه. اكو خوف من المنطقه الجبسيه، احنا مستمرين في الحقن، ولكن هذا الخزين الانسان قبل كل شيء، الانسان قبل الفلوس وقبل كل شيء. يجب ان نامن داخليا هذا الماء، يجب ان نامن. انا اختلف ويا استاذ عزام ويا دكتور عزام بهذا الموضوع، انه يجب ان داخليا ما دام عندي طاقه استيعابيه حتى لو كلفني الامن المائي، وهذه استراتيجيه الامن المائي تتطلب من عندي ان احفظ قسم من هذه المياه في ارضي. 10 minutes اوكي. هو ربما سؤال اخير للدكتور عزام. شوف، المشكله المائيه في العراق مشكله فنيه ام سياسيه؟
لا هي يعني فنيا احنا ما عندنا قصور، يعني حتى خزاناتنا لو يعني الانهار تعمل بانتظام ودول الجوار تطلق مياه حصتنا. يعني انا بس حتى يعني الاخوان الحضور كليتهم، يعني الانهار خلقت قبل الحدود، فاللي ساكنين على هذه الانهار لهم حق تاريخي وانساني وفي كل المعايير. والآن المواثيق الدولية والأمم المتحدة وكل الاتفاقيات الدولية تنص على ذلك. نحن لنا حق، يجب أن نكسب هذا الحق بالعيني بلغاتي، لازم نكسب هذا الحق من خلال منظمات المجتمع المدني أو منظمات الدولية والأمم المتحدة. احنا ممكن أن نكسب هذا الحق حتى لو تطلب وقتا. ومن مصلحة الدول إيران وتركيا أن تتعامل معنا بهذا النفس ومن الآن حتى إيران. يعني إيران في بعض المواقف كانت حقيقة أقسى علينا من تركيا، وأنا أقول هذا وأتحمل مسؤوليته. أقسى علينا رغم يعني أكو بعض التوافقات السياسية، ولكن كانت خصوصا البصرة. نعم. البصرة وأعلنها. البصرة لو لم يكن نهري القارون والكرخة مغلقة 100% لما صار ما صار في البصرة. نعم. فلهذا احنا هاي البصرة يجب أن نوفر لها. نعم. أنا يعطوني شوية وقت. يجب أن نوفر لها المياه من كذا مصدر، ما أخليها بعد حبيسة شط العرب. بس ملاحظة صغيرة هنا أذكركم، 36 50 مليون ب 2030. التغير المناخي راح يصعد سطح البحر متر أو أكثر، وراح يقلل المطر والثلج. لا بديل للمدى البعيد سوى الاتفاق مع تركيا. التقرير اللي تقول عليه راح يزيد الامطار في منطقتنا. لا اعتقد الوقت قليل، الوقت الباقي قليل راح توجه للجمهور. لا تفضل، باعتبار اسئلتهم راح تجاوب. دكتور تفضل. احكي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. حلو، اسئله هوايه زين. على السريع ترى ما بقى غير 10 دقائق. يلا. دكتور محمد عطوان من البصرة. اي حياك. اهلا. استاذ في كلية القانون قسم العلوم السياسية. صوت. ما يلفت النظر في هذا الملتقى انه اتى بصبغة سياسية واهمل الحاضرين من الاكاديميين والمثقفين والمعنيين بالبحث في قطاعات يعني الثقافة والمجتمع والهوية. دكتور اسأل. مدخلي حقيقة إلى دكتور جمال. دكتور جمال، حضرتك الآن وزير، وقلت أن رست وزارة علي بالصدفة، وأنا أعتقد أنت تتوفر على أهم منصب في الوزارة أو في المؤسسة الحكومية، وعلاقتك بالحكومة، هذا حديث في السياسة، علاقتك بالحكومة علاقة تضامنية، يعني المسؤولية فيها مسؤولية تضامنية. في البصرة في الصيف القادم إذا ما أخفقتم فنيا في إيجاد حل البصريين، وأنا أزعم أن مشكلة البصرة هي ليست مشكلة فنية ليس ذات طابع فني في مجال الكهرباء، عوز في مجال الكهرباء أو في مجال الماء، إنما حمولتها الاحتجاجية عابرة لهذا الموضوع. فإذا ما أخفقتم فنيا ستفتحون الباب على مشكلة كبرى ستعم في العراق. طيب أوكي، واضح كلامي؟ واضح. يعني أكتفي بهذا القدر؟ جاوبك لو جاوبك. دكتور لا خلينا ناخذ كم سؤال حتى جاوب. لا خليه يجاوب بس. أعتقد نفس الأسئلة راح تتكرر. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سعيد، صوت موجود. اليوم سعيد بوجود وزير أستاذ الدكتور عزام. عزام ويعني لأنه أعرف أنه سيادة الوزير من أكثر الناس تعاونا مع الخبراء وأكثر الناس تفهما لمشاكل البصرة يعني بالخصوص، وهو يستمع يعني مستمع جيد للمستشارين وما يشيرون عليه، وطبعا دكتور عزام أيضا كذلك. يعني أنا أعرف بأنه
هناك مشاكل كثيرة لم يتسع المجال للتطرق إليها، مثلا قضية المشاكل الداخلية داخل إدارة الموارد المائية في الداخل، ومشاكل التلوث، ومشاكل القضايا المتعلقة بقضايا الري القديم. ولكن أنا أريد أن أثير يعني مسألة استكمالا لما تفضل به السيد الوزير حول التعامل مع إيران، لأن الكلام أغلب الآن صار عن التعامل مع تركيا. احنا بحاجة أيضا يعني أن نعرف سياسة الوزارة يعني لفرص التفاهم وعقد الاتفاقيات والشراكات مع إيران، وهل هناك استيعاب للمشاكل التي تأتينا يعني من إيران؟ نحن نعرف أن إيران تواجه مشاكل في موضوع المياه، وأنا شخصيا كتبت مقال اسمه بلاد ما بين السدين وليس بلاد ما بين النهرين، وتحدثت في هذا المقال بالرغم أنه مو اختصاصي أنا موارد مائية، ولكن تحدثت عن بعض المعلومات المتعلقة بإيران. هناك مجموعة كبيرة من السدود التي أقيمت على سد كارون، ويعني أحب أن يتحدث عنها الدكتور عزام. ومشكلة اللسان الملحي، اللسان الملحي ليس فقط يعني أريد أن أسمع هذا السؤال مالتي، السؤال للوزارة حول السياسات في مع إيران، والسؤال الفني للدكتور عزام، هل هناك خطط لمواجهة اللسان الملحي القادم ليس فقط من الخليج وإنما القادم أيضا من كارون؟ طيب جيد، تفضل. جيد. سيد النائب، ترى اسئله هوايه، عندنا اسئله. مددوا يا طه التميمي. هسه اجيكم. عفوا، طه التميمي من البصره. من البصره. عندي سؤال فني للسيد الوزير، يعني سؤال مباشر الحقيقه. انتم وعندي بيان ستيتمنت بسيط ايضا. السؤال المباشر الفني انه شنو خططكم الاستراتيجيه؟ لانه كل اللي تفضلتوا به هو حلول الله سبحانه وتعالى جابها وحده، ونسبه من الوزاره طبعا، ما واحد ما ينكر جهد الوزاره، ولكن الصيف قادم. بس انا ما اتحدث عن الصيف. مشكله البصره في الماء هي مشكله انسانيه اقتصاديه سياسيه. فشنو خططكم الاستراتيجيه؟ لانه من بدايه المظاهرات ولحد اليوم كمواطن من البصره ما شفت ولا سمعت اكو مشروع احيل او خطه احاله لمشروع الدرينكينج واتر، يعني للماء شرب. انا ما اتكلم عن الزراعه. الشيء الثاني، الستيتمنت مالتي راح يكون اقتصاديا وسياسيا. البصره المصدر الرئيسي، شوف حتى الشركات النفطيه تاخذ ماء، قسم من عدها تاخذ ماء من شط من دجله او الفرات. يعني الاستخدام الماء بالبصره المشكله انسانيه، لانه التلوث، مشكله التلوث ما اعرف ايش قد انتم عندكم حلول إلها، ولكن مشكله التلوث لا تزال قائمه لحد الان. ما سمعنا اكو حلول لمشكله التلوث. فالسؤال اللي اريد اعرف شنو الخطط الاستراتيجيه لحل مشكله ماء الشرب ولحل مشكله تلوث الماء في شط العرب، لانه المواطن صار عنده كونفيوجن من ايش قد اكو مختصين شرحوا المشكله. طيب، فاذا اذا سعاده الوزير تسمح لنا. تفضل السيدات لهن حصه. ايران الملحي هل راح تكون مشكله التوراه؟ هو سيد النائب اول واحد ترى رفع ايده يعني حقيقه. شكرا. طبعا انا اعتقد بانه واسطه. عفوا. بيريفان عبد الخالق، استاذه جامعيه من جامعه رابرين. طبعا انا اعتقد بانه موضوع المياه موضوع كلش مهم، لانه مرتبط مباشره بالانسان. هنا تفضلتوا انتم حكيتوا على سد اليسو اللي انبنى على فرات بلام، عفوا، وانما ما حكيتوا على السد اللي انبنى على سد كولسر بسردشت. يعني اني بجدر، اني عايش هناك وعارف شلون يعني صار الوضع. يعني في ايران، في ايران
في سردشت. في سردشت طبعا من ايران. نعم. احنا هسه فصل شتاء، فماذا يبين علينا قله المياه، وانما اذا بفصل الصيف راح نشوف شحة المياه، الأراضي الزراعية هناك كلها تيبست، يعني صارت عندنا مشاكل الثروة السمكية، يعني السمك كله هيك على المي، وإنما ولا أحد حكى على هذا الموضوع، ولا تلفزيون حكى على هذا الموضوع، مشكلة كلش كبيرة، وننتظر معكم الحل إن شاء الله. السيد تفضل. شكرا جزيلا. أنا ملحان المقوطر من الديوانية. حياك. حياك. عضو لجنة الزراعة والمياه والأهوار بالدورة الأولى. ما شاء الله. وين قصي؟ مزارع أولا ونائب ثانيا. حياك. فرصة سعيدة أن نلتقي بمعالي الوزير والدكتور عزام والأخ مدير الجلسة. تحياتي للحضور. إخوان، هاي فرصة جميلة إنه واحد يشرح ما عنده من معاناة بما يتعلق بالموضوع اللي نتحدث عنه، الموضوع المياه. أنا الحقيقة ما راح أتحدث عن المياه ولا عن موضوع البصرة، ولو البصرة عزيزة على الكل، بس أعتقد كل منا لازم يتحدث باختصاصه. موضوع المياه الشرب تم العراقيين أولاً، والبصرة أكثر أهمية، وأعتقد أنه وزارة الموارد المائية أعتقد منطقة الموضوع أهمية. ولا راح أتحدث عن الثروة السمكية، ولا راح أطيل بالحديث. نقاط محددة موجهة لأخي وعزيزي الدكتور جمال. ابتداء أنا أتمنى أنه إحنا ما نعلق أمورنا على دول الجوار من ناحية المياه، نعتمد على نفسنا. هسه تقول لي يمكن نعتمد على نفسنا شلون والمنابع هي من تركيا وإيران؟ لا، أنا أقول إحنا عندنا موارد مائية والدكتور يعرف بها بديلة عن هذه المياه القادمة من دول الجوار. أنا من 15 سنة قبل التغيير أتابع خطط الدولة سابقا بما يتعلق بالمفاوضات مع الأتراك، إلى أن تغير نظام. وصلت النتيجة أنه ماكو وراء الأتراك نتيجة. العفو. أنا العفو مو محاضرة حتى ألقي محاضرة، وإنما مقدمة الأسئلة الحاضرة للسيد معالي الوزير تستوجب أن أذكر هاي المقدمة. عذرا. إبراهيم. ال 15 سنة قبل النظام، قبل سقوط النظام، ما وصلنا إلى نتائج مع الإتراك، وال 15 سنة الحالية اللي بعد التغيير سؤالي للسيد معالي السيد الوزير. أولاً، ما هي خططكم باستعمال البدائل في حالة شحة المياه؟ وهي موجودة. ثانياً، ما هي خططكم أو خطط الوزارة في إنشاء السدود والخزانات الكبيرة والصغيرة؟ الكبيرة معروفة لحضرتك، خزانات وسدود، والصغيرة هاي بالبوادي. آخر سؤال سيادة. رابعاً، هل بالإمكان استثمار المخزون المائي في باطن الأرض؟ المياه الجوفية. المياه الجوفية تقصد؟ المياه الجوفية. طيب. معذرة للإطالة ومعذرة من الأخ اللي ما خلاني أكمل الحديث. آخر سؤال ست نرمين. خليني أجاوب بس. يلا. Don't look at me. I'm not moderator. ماذا يسمحون إذا بسرعة. ست بخمة. عرفتك. ماكو سؤال. هسه السؤال. يلا ست بسرعة. طبعا الحديث يطول على هذا الموضوع. شكرا. لكن أنا لاحظت تقريبا أكثرية على المواضيع مثل ما تفضلت الدكتورة، أكثرية الحديث تقريبا على مشاكل المياه على سد أليسو أو مع تركيا، لكن احنا في إقليم كردستان عندنا مشاكل مباشر مع السدود المبنية على مصادر مياه من إيران. في إيران. نعم في إيران. مثلا عندنا على بشدر مثل ما تفضلت، ما أريد أكررها، على السيروان 70% من مصادر
مياه دربندخان من سيروان. نعم. ومن أيضا راح نخسر خلال 2020 3200 هكتار أراضي زراعية في منطقة حلبجة. والتفاوض مع الحكومات الإقليم حول المياه هي من صلاحية الحكومة الفيدرالية. نعم. وليس من صلاحية إقليم كردستان. ماذا بسؤالي إلى السيد الوزير؟ نعم. ماذا فعلتم من أجل التفاوض وليس فقط مع تركيا مع إيران حول الفروع أو مصادر المياه من إيران إلى العراق؟ يجاوب. نسيت الأول. مع الوزير كل الأسئلة تتعلق في البصرة والسياسة المائية عموما، سواء في العلاقة مع إيران أو في قضية توفير المياه الداخلية، إنشاء سدود مياه جوفية. أول واحد البصرة. البصرة أهم شيء البصرة. يقول لي وزير صدفة، بس أنا أجاوبه. أول شيء إذا تقول أنت أكاديمي، أنا أيضا أكاديمي أستاذ. أنا واحد من 100. لا أنا ما قلت صدفة، أنا ما قلت صدفة. لا أنا مختارها كيف ما أتوقع، أنا مختارها. بس يعني أنا مختار واحد من 16,000 مواطن عراقي قدم، فطلع اسمي بنصهم. أنا مو معناته ما خال في اعتبار لهذا. ليش اختاريتها؟ أنا عندي بحوث في تعظيم موارد دجلة والفرات منذ أكثر من 10 سنوات، والبحوث قائمة وأطت نتائجها في تعظيم مواردها من داخل العراق. عندي بحوث أنا شخصيا في إنقاذ دجلة والفرات من ملوثاتها مع الوزير. يعني هذني مواضيع، فأنا عندي اهتمام بالنسبة له. أما تقول أكاديميين، فالإخوان أكثرهم اللي هسه سألوا أيضا أكاديميين، واحد معدوم أنت. شكرا جزيلا. بالنسبة للسؤال الثاني فيما يخص البصرة، بالنسبة للبصرة والبدائل، طبعا الحكومة خالة هذا في نظرها حقيقة. يعني احنا عندنا يعني البصرة ليست بعيدة عن البحر، وهي مياهها حتى إذا صعد اللسان ملحي هو مياه بحر. فعندنا عدة وسائل حقيقة، واحد من عدن لتحلية مياه البحر. الموضوع الثاني، احنا وصلنا أو هو أصلا موصل من قبل هذه الحكومة عن طريق قناة البدعة اللي يسموها، اللي هي إيصال مياه دجلة بشكل مباشر إلى البصرة من نهايات نهر الغراف، واللي قمنا عليه أحد الإخوان قال لي مشاريعكم في تعظيم. يعني في واحد أنجزنا يعني إعادة تكثيف وتصليح هذا النهر. واليوم عندنا مشروع آخر جديد على هذا النهر أيضا، لأن عندنا في منطقة من المناطق اللي دائما نصير بها تخسفات ويصير تهريب بها المي، أيضا نحن نقيم عليها مشروع جديد، نحن نبطن هذا بمواد مختلفة، قد تكون بلاستيكية أو كونكريتية. مشروع آخر وياها جاي هسه راح تقوم به أيضا محافظة البصرة، مشروع مد أنبوب بطول حوالي 62 كيلومتر، موازي لمشروع البدعة أيضا للبصرة. عندنا مشروع إروائي أيضا أنجز هذا النهر، أنجز ووصل مو بس للبصرة وإنما وصل للفاو، وهذا يشيل حوالي 30 متر مكعب من المي أيضا من نهر دجلة. فعندنا بالنسبة للأستاذ أخويا وزميلي عندنا مشاريع، وعندنا مشاريع طبعا تحلية مياه البحر. وأيضا عندي مشروع ضامة أيضا بعد أنا أستخدم بعض المياه الجوفية اللي تفضل بها الأستاذ أيضا لتعزيز الأمن الاستراتيجي لمياه المواطنين للبصرة، أيضا باستخدام هذه المنطقة، خصوصا عندنا في منطقة الزبير في حوض مهم من المياه الجوفية كبير جدا إن شاء الله لن ينضب، وهذا نقدر احنا ايضا نستغله في تغذيه البصره. فالاستاذ عندنا ان شاء الله مشاريع خاليه في بالنا، وان شاء الله البصره في امان. ما راح نشهد خصومات بين المحافظات الديوانيه والسماوه والحله؟ ايضا للسماوه والناصريه، السماوه بالذات يعني والناصريه هم في ذنائب نهر الفرات، ايضا يصلهم المي حقيقه بشكل يعني نوعيه يعني سيئه. ايضا ان عندنا مشاريع لهم في ايصال المياه وتغذيتها بمياه أخرى من أراضي العراق إن شاء الله للمواطنين. اللسان الملحي طبعا أكو نظريتين حتى تعالج اللسان الملحي، أما برفده بكمية محددة من المياه يعني ما تتجاوز 50 متر مكعب بالثانية. هذا المياه لو كانت مطلقة من نهر القارون ونهر الكرخة من إيران، زائدا ما يجينا من القليل من نهر دجلة،
خصوصا العام الماضي هي كانت ايضا شحيحه على تركيا وايران. لو نعطي 50 متر مكعب الى شط العرب يبقى شط العرب نظيف. وهناك دراسه اخرى ان ننشئ سد، هذا السد في دراسات وفي اراء يعني متضاربه كبيره لازلنا في مرحله دراستها. طيب. بس احنا نطمئن اهل البصره من السنه الجايه والقادمه ان شاء الله هم في امر. الرؤيه متفائله مع الوزير. دكتور عزام عندك اخر كلمه؟ كل الحلول آنية. الحل الوحيد للمدى البعيد هو الوصول إلى اتفاق مع تركيا. لا هو يعني إيران لن نصل معها إلى اتفاق على المياه، لأنه قلت لكم عندهم 150 مليون إيراني راح يكون في 2030. راح يعانون جفاف يعني. المي ما راح يعطونا اياه. انا لا اختلف مع هذا وجهة نظر. يجب ان يجب ان نطالب طبعا وياك. ونستخدم كل وسائلنا. وعندنا الحمد لله اصدقاء كثيرين، يعني اليوم العراق اصدقاء كثر يعني ممكن يساعدونا ايضا. الامر متوقف على قوه الدوله في العراق وقوه النظام في العراق. نامل ان تكون السياسه المائيه ايضا يعني في خدمه المواطنين. نعتذر من الساده الحضور على اسئلتهم الكثيره، لكن هذا. Christine, did you notice how much interest in environment and water? Stop talking about politics. Let's talk about real stuff. لنبدا ننسى السياسه ونتحدث عن نلتقيكم في ملتقى اخر ان شاء الله. بالمناسبه في نيسان القادم في مؤتمر عن المياه في العراق، اعتقد سينعقد عن البصره بالخصوص، سينعقد ايضا في الجامعه الامريكيه في السليمانيه. شكرا لكم، السلام عليكم. دورت على هذا المصطلح، هو فعلا سلطان، يسموه سلطايد همين، بس مصطلح غريب. سلطان.
أعزائنا الحضور، لو سمحتم خذوا مقاعدكم. سنبدأ بالجلسة الأخيرة عن الشباب والمستقبل، ولكن أفضل المتحدثين قد ذكرناهم لكم لآخر اليوم. مرحبا. We can hear you. We can hear. We can hear you. لو سمحتم خذوا مقاعدكم، اجلسوا في مقاعدكم أعزائنا الحضور. لدينا جلسة الآن عن التعليم، الشباب والتوظيف وخلق فرص العمل، وبعد ذلك سنعقد أهم جلسة عن الجغرافيا السياسية، وهي أهم جلسة أخرناها لآخر اليوم. وبعد الجلسة الأخيرة والحلقة النقاشية الأخيرة سنتناول وجبة الغداء. عن بناء مستقبل العراق والتعليم والشباب. وأنا ثانيس كامبينز، وأنا من دواعي سروري أن أقوم بتنظيم هذه الجلسة الحوارية. سنحاول أن نخلق الرقم القياسي ويكون لدينا 6 متحدثين يتحدثون كلهم كل واحد في 5 دقائق، وسنحاول أن ننهي هذه الجلسة الحوارية في الساعة 1:30. والمتحدثون وعدوني أنهم سيكون كلامهم مختصر ومفيد. موضوع هذه الجلسة الحوارية عادة يتم التعامل معها بشكل غامض جدا. نسمع الكثير من الحديث عن الشباب وعن التعليم، وعادة هذه النقاشات تكون مليئة بالنقاط الغامضة أو النقاط المستقبلية. والذي يجمع الناس على هذا المسرح هو أنهم كلهم يتعاملون مع تحديات فردية وتحديات صعبة جدا، مثل تربية الأطفال وخلق فرص العمل للشباب والعمل على العراق الحديث.
في البداية أنا سأسأل السيد هشام الذهبي الذي يدير البيت العراقي للإبداع ليجاوبني على هذا السؤال، وهو العراق، يقولون أن العراق اليوم يوجد فيه جيل ضائع، فأود من السيد هشام أن يقول لنا أنه من خلال الشباب الذي يعمل معهم هل يمكن أن تخصصهم أو تحللهم على أنهم جيل ضائع؟ شكرا جزيلا. حقيقة ما نقدر نقول جيل ضائع، باعتبار إذا قلنا جيل ضائع معناته كل هاي الشباب وهاي الموجودين هنا واللي يشتغلون واللي أنجزوا هذه الأشياء هم ضائعين. نحن نتحدث عن شريحة محددة لم تجد الاهتمام الكافي، ولم تجد التعليم الكافي، ولم تجد الخدمات الصحية الكافية، ولم تجد البيئة الصالحة لكي ينمو بطريقة صحيحة مع حفظ كرامتهم وحفظ براءتهم. نحن في مؤسسة البيت العراقي للإبداع بإمكانياتنا البسيطة سعينا من أجل أن نحتضن أكبر عدد من الأطفال والمراهقين اللي قسم منهم هم أيتام والقسم الآخر مشردين أو فاقدين للرعاية الأسرية أو نتيجة تفكك أسري لم يجدوا من يحتضنهم. ونسعى دائما لتوفير الخدمات الصحية، طبعا وبالبداية نركز على الجانب النفسي باعتبارنا متخصصين في مجال علم النفس، فدائما نقدم الخدمات النفسية للأطفال ونحاول قدر الإمكان نعزز ثقتهم بنفسهم ونخلصهم من العقد والمشاكل النفسية، وبنفس الوقت يعني نستحصل على مستمسكات رسمية ونعيدهم إلى مقاعد الدراسة. والحمد لله والشكر يعني عندي شباب وصلوا أنهم حاليا متزوجين ولديهم أطفال وموظفين في المؤسسات الحكومية. هذا دليل على أنه أي شاب أو أي طفل أو أي شخص متى ما يجد بيئة مناسبة أو حضن دافئ أو ناس تهتم به من الممكن أن يصبح مبدع، ومن الممكن أن يصبح إنسان سوي وعنصر فعال في المجتمع العراقي وغير العراقي. هشام you've been doing. سيد هشام، أنت تعمل في هذا المجال تقريبا ل 16 سنة لحد الآن، فأنت رأيت الكثير من الناس الذين أتوا إليكم كانوا يافعين وأطفال والآن هم بالغين. ما هي الخطوات المحددة التي ساعدتك لتحضير هؤلاء الأطفال ليديروا حياة ناجحة؟ حقيقة يعني هي رسالة لكل الشباب من خلال تجربتي خلال 16 سنة ومن خلال تخصصي في مجال علم النفس، وجدت أنه للنجاح 4 قواعد من الممكن أن يستفيد منها أي شاب في النجاح في أي مشروع ينطلق به أو في حياته اليومية. القاعدة الأولى هي أن يكون متخصص، أن يتخصص في مجال معين وأن لا يشتت نفسه في عدة اختصاصات. التخصص في مجال معين كالبناء العمودي، كلما ارتفع كلما شاهده ناس أكثر. أما التشتت في عدة اختصاص فهو يصبح بناء أفقي مهما امتد لن يراه الآخرين. القاعدة الثانية هي أن يكون جريء في اتخاذ الخطوة الأولى. كل الشباب اللي موجودين ما شاء الله عليهم متمكنين في كل مجالات الحياة، ولكن تنقصهم الجرأة في أن يخطوا الخطوة الأولى، ودائما تجدهم مترددين خوفا من الفشل. فأنا أضرب لهم مثال أنه كل الناس الموجودين عندما نطرح قضية أول محاولات للطيران سوف يتبادر إلى الذهن عباس بن فرناس، مع العلم أن عباس بن فرناس ما طار، كانت محاولات فاشلة وبالتالي مات بسبب إحدى المحاولات. ولكن الآن كلما ذكرنا الطيران نذكر عباس بن فرناس. أنا أدعو الشباب أن يكونوا غير مترددين، لأن هذا التردد يحرمهم من فرص النجاح. القاعدة الثالثة أن يكون صبور على النجاح، لا يستعجل النجاح، لأن الاستعجال النجاح المستعجل سوف يذهب مستعجل، فعليه أن يصبر ويمنح الآخرين فرصة للتقييم ووضعه في خانة النجاح. والقاعدة الرابعة وهي الأساسية أن لا تقارن نفسك بالآخرين، ولا تعمل من أجل أن تكون أفضل من الآخرين. اعمل وكأنك في عالم خاص بك وحدك، واترك أيضا فرصة للآخرين تقيم عملك وتضعك في خانة النجاح وتقارن بينك وبين الآخرين. هذه هي القواعد اللي عملت عليها واللي ربيت أطفالي عليها، بحيث أنه كل الشباب اللي عندي
حاليا لدي مجموعة من الشباب الذين تخرجوا من دار الأيتام والمشردين، لديهم دار للمسنين يديرونه ويجمعون المسنين من الشارع ويعملون على تنظيفهم وعلاجهم وتوفير كل فرص الحياة لهم. هذا هو اللي نحتاجه من كل شبابنا وكل المراهقين الذين نتعامل معهم حتى في داخل الأسرة وليس فقط المؤسسات. So when teenagers فعندما يكبر المراهقون الكثير منهم يذهبون إلى الجامعات. وكريستين فان دي تورن، أنت لديك خبرة وميزة بسبب عملك في UIS. فضولي هو ما هو تقييمك للتحضر وما مدى تحضر الشباب الذين يأتون للجامعة، وما هي أكبر التحديات التي يواجهها الناس عندما يتخرجون أو الشباب عندما يتخرجون ليعملوا في هذا البلد، يبدأوا بالعمل في هذا البلد؟ كما ذكر السيد هشام، ذكر 4 قواعد يحاول أن يرسخها في الأطفال. ولأجاوب على سؤالك وعن إطار العمل هذا ليس فقط للقطاع الخاص بل للخدمات المدنية في العراق أيضا. أنا برأيي أنه يوجب 4 أو 5 مهارات رئيسية لا يملكها الشباب عندما يأتون إلى UIS. فأنا أستطيع أن أعمم أنه عندما يتخرج الطلاب من الإعدادية في العراق يوجد بعض المهارات التي لا يمتلكونها ليدخلوا في سوق العمل في القطاع العام أو الخاص. هذا هو تقييمي حسب خبرتي في UIS ل10 سنوات الماضية. وأنا قضيت الكثير من الوقت أيضا للعمل مع القطاع الخاص في العراق، وتحدثت معهم عن الأشياء التي يحتاجونها من الشباب الذي لا يتلقوها ولا يرونها في الشباب الحالي. فأنا أستطيع أن أقول المهارة الأولى هي الإنجليزية. أعتذر للبعض منكم في الجمهور لأنكم سمعتموني سابقا أنني ذكرت هذه الأشياء، فأنا أكرر كلامي، أعذرني، ولكن هذا مهم جدا. فسأكرر هذا الكلام لحين ما أرى تحسن في هذا المجال. فالمهارة الأولى هي الإنجليزية. كل شركة تقول أنه نحتاج إلى أشخاص يتحدثون الإنجليزية. الإنجليزية هي لغة عالمية تشجع على تبادل المعلومات، لا يشجعك فقط، لا يمكنك فقط العمل في البنوك، ولكن في العمل في ثقافات مختلفة في مجالات مختلفة. الشيء الثاني هو سبل الوصول للمواد التعليمية. الكثير من الإعداديات والمدارس العراقية لا يوجد لديهم سبل وصول للعمل وللوصول إلى هذه المؤسسات الحكومية. أنا دائما كنت أروج شركة لإدارة الموارد البشرية، شركة عملاقة يمكن أن تدير الموارد البشرية في العراق. فالمهارات صلبة مثل المهارات المالية ومهارات العمل في البنوك، وحتى هذه المهارات المالية الأساسية التي يمكن أن يمتلكوها. إذا أردتم أن تعملوا في القطاع الخاص، النظام الذي يعلمه في المدارس العراقية مختلفة جدا عن النظام الذي يعملون عليه في شركات القطاع الخاص. لا أريد أن أتحدث فقط عن القطاع الخاص هنا، أتحدث عن المهارات الناعمة أيضا. تحدثت مع الكثير من الشركات في القطاع الخاص وقلت لهم لماذا تحبون أن توظفوا طلابنا؟ لأن طلابنا يتعلمون مهارات عن التعليم في الجامعات، التعليم في الإعداديات، عن التفاعل مع الأساتذة، الانخراط في النقاشات، التفكير النقدي. هذا شيء يحتاجه كل وظيفة. أنا ليس لدي حل لكل هذه المشاكل في العراق، ولكن هذا الشيء لا يتعلق بالثقافة، يتعلق بالتاريخ والصراعات الذي مر بها هذا البلد، ونظام التعليم في هذا البلد عانى الكثير. ولكن أأمل على أنه الجامعات الأخرى مثل جامعتنا ستلهم الآخرين ليتخذوا هذه الخطوات والإصلاحات. السيد مجاهد ويسي، وهو ساعد في تأسيس المحطة في بغداد، ولديه الآن مؤسسة أخرى اسمها كابيتا. وهي حاضنة
مساعدة الشركات العراقية الجديدة. أنا فضولي هو من توظف، و ما هو مستوى الناس الذين توظفهم. أعتقد أن التحدي الرئيسي بالنسبة لنا، ناقشنا هذا الشيء في حلقة نقاشية عن ريادة المشاريع في يا شباب في البارحة. التحدي الرئيسي بالنسبة لنا هو مهارات الشباب المتخرجين. هنالك قلة كبيرة في المعرفة والخبرة، فهذا أكبر تحدي بالنسبة لنا. التحدي الثاني هو التحدي المالي. بالنسبة لعملنا سابقا مع المحطة والآن مع هذه الحاضنة، أعتقد أنه من المهم جدا أن نخلق نموذج للشباب، لأنه لحد الآن الثقافة الحالية بسبب العقلية السابقة للعراقيين هم عادة فقط يبحثون عن الوظائف الحكومية ووظائف القطاع العام. التحدي الرئيسي بالنسبة لنا وأنه معظمهم يفكرون أنهم لا يحتاجون إلى تدريب ولا يحتاجون إلى يعرفوا معلومات أكثر عن أو يتعلموا معلومات أكثر عن قطاعهم أو عن مجالهم الاختصاصي. هم فقط يشعرون بأنه أنا تخرجت من الجامعة وأنا فقط أنتظر وظيفة حكومية وأنتظر الحكومة لتفعل شيء. فبالنسبة لنا نحن بدأنا بهذه الشركة من القطاع الخاص، وأعتقد أننا أثبتنا هذا المفهوم، وهو أن الشباب قادرون على عمل شيء بنفسهم من دون دعم الحكومة في البداية. وبالتأكيد نحتاج إلى الدعم، ونحتاج أن يكون لدينا أشياء يمكن أن تسهل عملنا في البنية التحتية وفي توظيف الشباب وفي تنمية القطاع الخاص. يجب أن نعمل على هذا العمل بأنفسنا في البداية، ولهذا بدأنا المحطة وكابيتالي لبناء هذه الثقة وهذا الجسر فيما بين الشباب والمستثمرين. فأعتقد أنه من المهم جدا أن ندفع بالشباب ليفعلوا أشياء بأنفسهم، ولحد الآن لدينا هذا التحدي ولدينا قلة في الناس الماهرين. أنا كنت دائما because I think young people are just people, and if you have an مثلا إذا كان لديك مشكلة كبيرة في المجتمع، المشكلة هي ليس فقط مشكلة شباب، المشكلة يمكن أن تكون مشكلة مجتمعية بالكامل. فأود فقط أن نتحدث عن هذه المفاهيم وإذا كانت متصلة بالشباب، ولكن أنا أرى أنه هذا شيء محير. يعني الشباب يكبرون ويصبحون أناس كبيرين في العمر، وأيما كان إطار العمل في المجتمع أو إطار المجتمع هم سيكونوا في داخل هذا الإطار. أود أن أسأل السيد مروان أحمد، كان لديه شركة صغيرة اسمه مشوار لتسليم الخضروات، والآن هو يترأس شركة كريم. أعتقد أنه لديك الكثير من الموظفين ليس فقط خريجي الجامعات ولكن أيضا سواق في هذه الشركة. ففضولي هو ما الذي تجده في الناس الذين تعمل معهم أو الذي تحاول أن توظفهم؟ هل هم قابلون للتدريب؟ ما مدى قابليتهم للتدريب؟ وما هي أكبر التحديات الذي يمكن أن نواجهها للعمل على هكذا مجال؟ المهارات عادة تكون منتج نظام تعليمي جيد أو عن وجود شركات تقنية جيدة تعمل في السوق لسنوات. هذا يتعلق بالاستثمارات الذي تعملها هذه الشركات في العراق، ولكن حاليا الاستثمارات لا تساعد نظام التعليم العالي أو القطاع الخاص. أنا خبرتي السابقة كانت مع وزارة معهد التعليم العالي
في منظمات التي كانت تعمل في هذا المجال والشركات. وأنا وجدت أنه من المستحيل أنه نخلق هذه الثورة في نظام التعليمي بسهولة، عدا عن الجامعة الأمريكية في سليمانية وبعض الجامعات الأخرى. المشاكل في الجامعات الأخرى لا نستطيع حلها على المدى القصير. نحن نجد أن القوى العاملة في العراق فيها أناس تقريبا من نفس المستويات، عدا عن الناس الذين هم علموا نفسهم بنفسهم، وكان لديهم فضول، وهذا الفضول جعلهم يجدوا معلومات جديدة على اليوتيوب أو على الإنترنت ويعلموا أنفسهم بأنفسهم. لدينا أيضا مجموعات أو مجتمعات صغيرة لريادة الأعمال، وهم شباب حاولوا أن ينموا مهاراتهم بالعمل مع شركات صغيرة لينموا مهاراتهم ومهارات الشباب في مجتمعهم. نحن الآن نبحث عن المهارات في الشباب. مثلا لا أقول للشباب قل لي جواب هذا السؤال، قل لي كيف توصلت إلى هذا الجواب، وإذا كان لديهم القدرة للتعلم نحن نستثمر فيهم ونقوم بتوظيفهم. ولدينا برنامج اسمه سفراء كريم، وهذا البرنامج الذي يجلب الناس الذين يدرسون في الجامعات الذين لا يوجد لديهم الخبرة الكافية لندربهم ونعلمهم هذه المهارات التي شرحتها كريستين قبل قليل. إذا كنت أنا شاب في عمر الثاني 22 سنة، يمكن أن يكون استثمار أحسن لحياتي هو أن أعمل في وظيفة حكومية، وليس العمل لك إذا ظننت أنك ستطردني بعد سنة أو سنتين. نحن دائما نتحدث عن ريادة الأعمال وكيف أنه 90% من رواد الأعمال يفشلون وهذه الأشياء، وأنا أتفق مع هذا المفهوم. ولكن عندما تبدأ بالعمل مع شركات صغيرة أو مع القطاع الحكومي، يوجد جوانب جيدة وسيئة للمجالين. هؤلاء هم الأشخاص الذين يحركون المجتمع، هؤلاء هم الأشخاص الذين يعملون مع شركات صغيرة، والناس الذين يعملون مع الشركات الكبيرة مثل كريم. أنا أتفاعل مع زملائي وأرى الاستفادة التي يلقونها بالعمل مع كريم، وأنا لدي شباب مثلا عندهم خبرة مع الشركات العالمية وهم عملوا في مجالات جديدة لم يعمل فيها أي شخص من قبل. نحن لدينا الأسواق الرقمية وأتمتة البيانات وإيجاد الحلول لهذه المشاكل. هذا وقت مثل الاهتمام لأن نكون جزءا فيه وأن نعمل مع الشباب مع العراق، وخططنا هو أن نعمل مع كل الشباب في العراق وننمي مهاراتهم في الاتجاهين. عندما نتحدث عن التنمية عادة تحدث نقاشات تهلك الدماغ. عمر أمين، أنت تملك شركة هي يقولون لي أنها شركة نسخة الأمازون للعراق، الأمازون.com للعراق. لماذا بقيت في العراق؟ لماذا هذا الكرسي ليس فارغا الآن بسبب هذه المشاكل التي تهلك الدماغ؟ شكرا جزيلا لكم أولا لاستضافتنا هنا اليوم. جواب سؤالك هو صعب جدا، لأنه أنا اتخذت هذا القرار قبل سنوات عديدة عندما كنت شابا وكنت مفعما بالطاقة وكنت أود أن أفعل شيء لبلدي، وكنت جادا جدا في هذا الأمر. الآن القرار هو نفس القرار، ولكن يمكن يوجد اختلاف في التحفيز الذي كنت أشعر فيه في ذلك الوقت. قبل أن أبدأ بتأسيس شركتي كنت أعمل كمحاضر جامعي بدوام كامل ل5 سنوات. كنت أعلم علوم الكمبيوتر وكورسات مختلفة. أنا شخص تقني، وأنا دائما أحاول أن أعمل على تنمية قدرات طلابي لأحضرهم لسوق العمل. ولكن الذي وجدته عندما عدت إلى العراق أنه
معظم أساتذة الجامعيين يتبعون منهجية معينة تحول الطلاب إلى أكاديميين، فيعتمدون بشكل كبير على النظريات ولا يوفرون خبرات عملية للشباب عن المواد التي يعلموها. ولكن كانت الفصول التي أنا كنت أعلمها كان فيها العمل كفريق وتدريبات عملية، وكان مثلا جدا عندما رأيت ردة فعل طلابي وكيف أنهم لحد الآن على تواصل معي ويشكرونني للجهود التي بذلتها قبل 6 أو 7 سنوات وغيرت حياتهم، لأنهم يرون الاختلاف في مهاراتهم ويرون أنهم أفضل من أقرانهم عندما يعملون في القطاع الخاص. فأعتقد أن منهجية التعليم هذه يجب أن تتغير، ونتائج ستكون سريعة جدا ومذهلة جدا. لأن الذي أنا أقوم به حاليا في شركتي عندما أقوم بتوظيف الناس كما قال مروان، نحن نبحث عن المهارات الخامة ونبحث عن أشخاص أذكياء، والأغلبية الذين يأتون إلى العمل في القطاع الخاص عملوا في شركات صغيرة في القطاع الخاص، ومهاراتهم وخبراتهم ليست متنوعة جدا، فعادة هم يتحدثون الإنجليزية ويعلمون كيفية استخدام مايكروسوفت وورد مثلا، وعندما يقولون أنا أتحدث إنجليزية بطلاقة أو بنسبة 70% عادة تكون نسبة الطلاقة 50%. أنا فقط أبحث عن أشخاص أذكياء، ونحن نعمل بشكل كثيف على تنمية قدراتهم للعمل في شركاتنا. نحن دائما نسمع هذه الكلمة وهي كلمة العقلية. سيد هشام، هل رأيت تغييرات أو تغييرات ثورية في عقلية الشباب والأطفال الذين تعمل معهم؟ هذا هو اللي خلاني أستمر بالعمل، لأن النجاحات اللي يحققونها الأطفال والشباب اللي عندي تعطيني طاقة إيجابية أن أستمر بالعمل وأن أتوسع على نطاق أوسع. أنا دائما أقول أنه الحياة أوسع من الواقع. أنت بإمكانك أن ترفض الواقع وتعيش الحياة تطلع لها. يعني احنا مثلا سوينا لنا عالم خاص بينا، هذا العالم هو اللي أنتج لنا أشخاص وعناصر فعالة بالمجتمع، وحولنا الأطفال من أطفال عالة على المجتمع يائسين من الحياة إلى أطفال إلى شباب أسوياء يخدمون المجتمع ومتفائلين وكلهم أمل. اليوم الشباب اللي أنا دا أشوفهم كل المحافل اللي ألتقي بها، كل المؤتمرات أو الملتقيات، أشوف يعني كمية من الشباب أعداد كبيرة لديها كل الإمكانيات وكل الطاقات واللي تحتاج. طبعا خلني شوي أطلع من الموضوع. احنا في هذا الملتقى يعني أعطينا للسياسة الحيز الأكبر، ولكن كان المفروض احنا نتحدث وبعدين السياسة اللي احنا راح نعطيهم بعض الأشياء اللي هم يعقبون عليها ويتوسعون أو يعطونا حلول ومقترحات إلها. يعني أنا كنت أتمنى أنه هاي الشباب اللي دا تعطي مبادرات ودا تشتغل وتحاول تحفر بالصخر أن تعطيك أشياء جميلة تخدم البلد، أنه الحكومات تركز على الشباب وتحتضنهم وتنمي هاي المبادرات وتمولها حتى تتوسع وتستنسخ في بقية المحافظات العراقية. يعني أنا اليوم مثلا عن تجربتي تجربة ناجحة، من خلال هذه التجربة بإمكانياتي البسيطة نقذت مئات الأطفال الآن كلهم يشتغلون وعندهم عوائل ومستقرين. كان المفروض هذه المبادرة تستنسخ في كل المحافظات، بحيث لأن احنا عندنا أكثر من 1,000,000 طفل يتيم. 1,000,000 طفل يتيم ما ممكن احنا نبقى على قانون يقول يمنع فتح دور أهلية للأيتام وحصرها بالدولة. هذا القانون من صدر أو شرع بالثمانينات، كان عدد الأيتام ما يتجاوز 1000 يتيم أو بضع المئات، وكان عدد سكان العراق 13 أو أقل من 13 مليون. الآن عدد سكان العراق 38 مليون وعندنا أكثر من 1,000,000 يتيم. فبالتالي على مؤسسات الحكومية أن تدعم منظمات المجتمع المدني وتعتمد عليها وتعطيها الثقل الأكبر، لأن دولة مثل أمريكا تعتمد على منظمات المجتمع المدني، فما بالك في بلد مثل العراق. المفروض نعطيهم حيز. يعني اليوم اللي تفضل به أخي وصديقي مجاهد أو الأخوان في كلها مبادرات فردية،
ما استسلموا للواقع ولا قالوا انه الدولة ما اعطتنا وانه الظروف صعبة، وان كلهم عايشين بنفس الظروف، ولكن خلقوا فرص للعمل وفرص للابداع، والفرص مثل خلقها مجاهد ما عادت بالنفع له فقط، عادت بالنفع على آلاف أو مئات الشباب الآخرين. والآن انطلق إلى مشروع آخر. نحن اليوم نحتاج إلى أناس تفكر بعقلية تنظر بعينين، لا تنظر بعين واحدة. احنا مشكلتنا ننظر بعين شرقية واحدة فقط، نحن نحتاج أن ننظر بعين شرقية وعين غربية من أجل أن نحتضن كل هذه المبادرات وننظر إلى 10-15 سنة إلى الأمام. That's a staggering number. هذا عدد هائل، 2,000,000 طفل يتيم. لا زال رقم هائل. لا نستطيع أن نعمم الأشياء على مجموعة كبيرة مثل هذه، ولكن الأطفال الذين تعمل معهم لماذا يطمحون أن يصبحوا عندما يكبرون؟ يعني كأفراد ماذا يريدون أن يصبحوا عندما يكبرون في المستقبل؟ عندهم خصوصية تختلف عن بقية الأطفال، حتى الأطفال الأسوياء اللي عندهم أم وأب وعايشين بعوائل. لأن أنا أرجع وأقول بحكم تخصصي في مجال علم النفس سويت بحث مقارنة في قلق المستقبل بين الأطفال الأيتام في دور الأيتام وبين الأطفال الأيتام لدى أسر بديلة، فشفت أنه قلق المستقبل عند الأطفال في الدور الأيتام مرتفع جدا، ولديهم كثير من الأسباب. مثل بعض الأسباب مو حصرا، مثلا بعضهم يقول أنا أخاف يصير عمره 18 سنة، خاف يطلعوني من الدور وين أروح. البعض الآخر يقول أنا أخاف من أكبر ما أتزوج لأن ما حد من العوائل ينطي الواحد عايش بدار مال أيتام. البعض الآخر يقول أنا أخاف أكبر وأتزوج وأموت وبعدين أطفالي هم يروحون دار أيتام، فصايرة عندهم عقد، مجموعة من العقد والمشاكل. عملت على حل هذه المشاكل واحدة. مثلا اللي قال أنا أخاف ما ألقى وظيفة، قدامه وظفت كل الشباب اللي بعد 18 سنة. اللي كان خايف انه هو بعد 18 سنة يطلع من دور الأيتام خليته بعد 18 لحد 22 سنة هو موجود في دار الأيتام. اللي كان خايف يقول مثلا أنا ما أقدر أتزوج لأن ما حد ينطيني، زوجت مجموعة من الشباب أمامه، فبالتالي أصبح عنده أمل بالحياة وحافز. الآن هم طموحهم أكبر من طموح أي شباب. لدينا مثلا واحد من الأيتام كل سنة واحد من الأطفال اللي عندي يذهب إلى فرنسا ممثل عن العراق في ملتقى ثقافي يجمع الأطفال اليونانيين والفرنسيين والتونسيين والفرنسيين والتونسيين واليونانيين والعراقيين. هذا أعطى أمل لكل الأطفال اللي عندي أنهم ممكن أن يحصلون على فرص. لدينا شباب وصلوا يدرسون في الكليات. اليوم تحدثت مع كريستينا ووعدتنا بمنح من الممكن أن يكونوا الشباب اللي عندي في البيت العراقي للإبداع يأتون للدراسة في الجامعة الأمريكية. هذه الأشياء اللي يحتاجها كل الأطفال حتى داخل الأسر، أنه توفرها لهم الآباء والمؤسسات التربوية والتعليمية والصحية وحتى المؤسسات الدينية إضافة إلى المؤسسات الإعلامية. So an optimism. التفاؤل شيء جيد، وأنتم تجسدون التفاؤل. أفكر أنه عندما تفكرون بهذه الأزمة نقل جيل الألفينات وهو يبين أن هنالك تحديات كبيرة وجسيمة، أنه أناس الذين ينمون الآن ليس فقط الشباب ولكن حتى الأطفال عمرهم يعني 19 18 17 سنة الذين ولدوا بعد احتلال العراق وجاهدوا جميع هذه وتقريبا انت قلت تقريبا 30 40 50% من أنا أتساءل هنا، أنتم أولئك الذين تتلقون هذا الجيل في العالم الأكاديمي على سوق العمل، هل هنالك يعني حالة سيكولوجية، يعني هل سيكولوجيتهم مختلفة؟ التي يعني هل حالتهم وضعهم السيكولوجي مختلف مثلا بسبب نقص الفرص أو بسبب خلينا نقول مثلا طبعا خلينا نقول نوع من الظلم المؤسساتي نقول نسميها هناك نوع من الاختلاف سيكولوجي.
تجربتي مع كريم، بالنسبة لكريم، تجربتي مع كريم هي مؤسسة يعني جميلة جدا، مؤسسة واعدة وتعمل مع الكثير. نعمل من باكستان إلى موروكو وأغلب دول الشرق الأوسط. لا أعتقد أن هذه المشن، هذه المهمة تتحدث مع أي جيل، ولكن تتحدث مع العراقيين ككل. الفريق الذي عملت معه جميعهم تحت 30 سنة باستثناء أنا وشخص آخر. كلهم يعني لديهم أهداف، وكلهم يريدون إحداث التغيير، يحاولون تبسيط الأمور، ويريدون بناء شركة تنجح مع كادر شبابي، ولا غير مقيد بالجوانب التقنية القديمة. إذن لو أعطينا هدف لجيل اليوم، لشباب اليوم، سيكون يعني ستتفاجأ باندفاعه. أنا منذهل. أنا عملت مع الكثير من الشباب والكثير من الرياديين وفي فرش عمل، ورأيت أن هنالك الذين أعمارهم بالعشرين فما فوق قليل هم يتعلمون ويتلقون التغذية الراجعة، ويعملون مع نظرائهم، يعملون مع فرق أخرى في بلدان أخرى. فهذا شيء ملهم، شيء يبعث على الإلهام. أنها لو سألتني قبل سنتين لما كنت سأجيبك نفس الجواب. أنا منذهل، أنا متفاجئ صراحة بعملهم ودفاعهم وطاقاتهم. طيب، ما قاله مروان عن شركة كريم، هي شركة عريقة، هناك الكثير من التأثير لهذه الشركة لحجم المنظمة التي تعمل فيها هذه، وجميع الظروف التي مرتها. طبعا هذا حدث على مستوى المشاريع الصغيرة واصحاب الاعمال مثل شركة كريم. المشكلة في العراق ان لدينا الكثير من هذه الفئة. كريم هي مدخل بسيط للعراق. قبل كريم كانوا فقط الشركات الاتصالات العملاقة، مثل ما قلت ان اغلبية القطاع الخاص هو عبارة عن شركات صغيرة، يعني بطريقة أو بأخرى يعانون من قضايا أخرى. كريم أو شركة مثل شركة كريم هي مصدر للدخل آخر. إذن الشباب قادرين على توفير بيئة تعطيهم أمل وتعطيهم يعني كثير من الاستثمار. كان قبل سنتين لما تم تأثيرها كان الشباب نوعا ما يشعر باليأس، كان لديهم هذه الخليط، يعني طريقة غير واضحة للحكم على الأمور. كان من الصعب جدا التعامل معهم. في بعض الأحيان أنا أتحدث معهم بطريقة غير مباشرة من خلال التحدث إلى بعض المشاكل النفسية التي لديهم. هذه ليس لها علاقة ببيئة الاستثمارية، بيئة العمل، ولكن أحاول التقرب منهم. أشعر أن شركتي ليس لديها القدرة لتعمل ما بإمكان شركة كريم العمل به. أنتم اشتكيتم أنه صعوبة الوصول مثلا الأعمال التي أنتم بدأتموها هي نوع الوظائف التي تريدون أن تروها في العراق. أننا نوفر التدريب للموظفين. هل هذا بسبب هل لأن الكادر اللي تعملوا معهم هم شباب، أو لأن بعض الناس في هذا البلد لا يريدون تمويلكم، يعتقدون أن شركاتكم شركات يافعة وقد لا تنجح؟ علي أن أعالج شيء ما هنا فيما يخص وصول إلى التمويل. عندما أتحدث عن تجربة شركة كريم، لأنهم ينجحون نجاحا جيدا بالنسبة لنا كلاعبين في نظام الايكو سيستم الصديق للبيئة. نحاول أن نصل إلى المستثمرين. بالنسبة لنا شركة كريم هي من الواضح جدا أنها إحدى قصص النجاح في القطاع الخاص، ولكن علينا أشكر عفوا أذكر
شيء المال فيما يخص الحكومه تكلم باللغه العربيه. In fact, the main problem, the main challenge, Iraq is a rich country, and we have a lot of money, and at the same time. قطاع ريادة الأعمال والشباب والمشاريع الصغيرة صفر. لا توجد أي وسيلة لمنح أو تمكين الشباب مالياً، وهاي المشكلة اللي نواجهها صراحة. عندنا يمكن تكون مبادرة واحدة فقط اللي هي مبادرة البنك المركزي الخاصة بالقروض الصغيرة، وأيضاً الآليات اللي متبعة بها بحكم الإجراءات اللي موجودة صعبة، لأن تتطلب ضامن من القطاع العام، ومع العلم هي مبادرة تستهدف دعم القطاع الخاص، واللي كانت سبب انه ما تكون اكتف كل هوايه، ونتمنى انه تتعدل بعض الاجراءات بها حتى تكون اكتف. لكن الفكره انه العراق بلد غني، والان دخلت مؤسسات دوليه كثيره دا تدعم هذا القطاع وتشتغل، وصار اكو فوكس وتوجه على البرايفت سيكتور ديفلوبمنت، على دعم القطاع الخاص. لكن للاسف غالبا تكون توجهات الدعم فقط من خلال التدريبات او بعض المبادرات اللي علاقه بالتدريب والكاباسيتي بيلدينج، لكن ما يصير اكو تركيز على الفاينانسنج، وهي هاي واحده من اهم المشاكل اللي موجوده عند الستارت ابس وعند الاساميز حاليا، المشاريع الصغيره، لانه احنا نحتاج كشباب كانكوبيترز كاصحاب مشاريع، نحتاج احد يخاطر ويانا يستثمر ويانا، ما نحتاج فقط قروض صراحه. لهذا السبب انا اعتقد النقطه الاساسيه والمهمه حتى يكون القطاع الخاص اكتف ويكون بمهارات اكبر ويكون نشط اكثر، لما تكون اكو فرص اكثر للمشاريع انه تحصل على تمويل او استثمار. وهاي مهمه الحكومه بتسهيل بعض الاجراءات والقوانين، بالاضافه الى مهمتنا احنا كشباب نكون مقنعين المستثمرين والمؤسسات الدوليه انه يتحول التوجه من منح لان جي اوز او لمؤسسات فقط تقوم بتدريبات الى التفكير بشكل مختلف بآليات متقدمه اكثر، شلون احنا نستثمر بالمشاريع بشكل مباشر. واعتقد البنك الدولي عنده هيك مبادره فند اوف فند انيشيتيف. اي ثينك انا اعتقد انه لانه صراحه واحده من اهم المشاكل اللي عندنا، نص تقريبا احنا كايكو سيستم وشباب بدنا نشتغل بمجال رياده الاعمال، نصف الشباب اللي عندهم مهارات جيده دا يشتغلون الان بكريم. فاكو اشكاليه كلش كبيره لما تجي بيج كوربوريتس راح تاخذ السكيلد بيبل، وبالنهايه دا نواجه واقع يعني اكو مشكله بالفاينانسنج، وبنفس الوقت لانه اكو مشكله بالفاينانسنج الستارت اب ما يقدر يجيب ناس مؤهلين يشتغلون صح على البزنس مالتهم ويطلعون نتائج ملموسه. شكرا. Thank you مجاهد. شكرا سيد مجاهد، وشكرا جزيلا لمشاركتكم في هذا الجلسه الحواريه. طبعا ليس هناك قليل من المبادرات، هناك الكثير من المبادرات من قبل العراقيين، ولهذا السبب ان الشباب العراقيين يمكن ان يكونوا منتجين وفاعلين ومبدعين من اجل العراق. طبعا بعض التحديثات التي ذكرت يجب ان تسهيل الاجراءات الحكوميه وغيرها. شكرا جزيلا لكم جميعا، شكرا جزيلا لحضورنا الكرام لانتباههم، شكرا جزيلا. أرجو أن تبقوا في مقاعدكم حضورنا الكرام، وبعدها سيكون استراحة الغداء. بعد استراحة الغداء سوف نبدأ آخر جلسة حوارية على الجيوسياسية، السياسة الجيوسياسية، العوامل الجيوسياسية، وهذه آخر جلسة حوارية، وبعدها سنتجه إلى الغداء.
طيب السادة الحضور، أطلب من الجميع حضورنا الكرام شوي التزام الهدوء، قليل التزام. هذه جلسة حوارية صعبة لأنه لسبب، لأننا بدأنا نصف ساعة متأخرين، وليس لأنكم جائعين ولكن نحن جائعون كذلك. وبعيدا عن ذلك، وليس في كل يوم ترى اثنين من الأمريكيين، اثنين من الروس، وشخص إيراني وشخص أوروبي. إذن نحاول أن نرضيكم. خطتي لو لم يعارض أي شخص هو يعني نمر نوعا ما بسرعة لكي ولكن أريد أن أسمح للأسئلة من قبل الحضور. إذن نطلب من الأعضاء أن يكلموا باختصار. إذن سوف أعطي وقتا صعبا لأصدقائي الروس. فيتالي نامكينز وإلينا هم خبراء في الشرق الأوسط. طبعا لن يعترفوا بذلك فإنهم خبراء في الشرق الأوسط. فيتالي سوف أبدأ معك. فيتالي أنت وإلينا. الكثير من المحللين يقولون أن روسيا تقوم بالأمور بالتدريجيا، ليس هناك استراتيجية، فقط تكتيكات. هل هنالك استراتيجية روسية في الشرق الأوسط بالتالي؟ هل هناك استراتيجية روسية في الشرق الأوسط؟ نعم هناك استراتيجية، ولكن لو نظرت إلى الاستراتيجية الحقيقية نرى أن اللاعبين المحليين، اللاعبين الإقليميين هم من يلعبون طبعا ننظر إلى توقع التطورات في الوضع في هذه المنطقة في الشرق الأوسط. يجب أن تكون هناك ردة فعل لأمور غير متوقعة. على سبيل المثال الربيع العربي لم يكن متوقعا. إذن يجب علينا أن تكون هناك ردة فعل. الكثير من الأمور حدثت ولكن الاستراتيجية موجودة. نعم هنالك استراتيجية روسية نحو الشرق الأوسط. نعم نحن نشهد سياسات النشطة لروسيا في الشرق الأوسط اعتمادا على مصالح أساسية اقتصادية في مجال النفط، في مجال مكافحة الإرهاب والكثير من النقاط الأخرى وهي معروفة. إذن نعم هنالك استراتيجي ونحن نبني استراتيجيتنا بناء على مبادئنا ومصالحنا. هناك أيضا قيم آخذين بنظر الاعتبار رفض قبول أي تغيير للنظام، تغيير غير صحيح للنظام، واحترام السيادة وعدم التدخل في شؤون داخلية البلدان وإلى آخره. إذن هنالك استراتيجية روسية، ولكن هذا لا يعني أننا لا نستجيب للكثير من الأمور الغير متوقعة في هذه المنطقة. ألينا السيدة، هل هناك بإمكانك أن تضيف إلى هذا؟ كيف ستكون استراتيجية روسية يعني تستجيب بالإضافة إلى اللاعبين الآخرين الدوليين على الصعيد الدولي؟ سوف أتكلم اللغة العربية possible. شكرا. أنا حتكلم باللغة العربية. وقبل ما أجاوب على هذا السؤال المهم أريد أن أقول لكم أنني لاحظت أنه دائما إجي هون على سليمانية في شهر مارس، يعني في شيء لغز في هذا الشيء، يمكن لأنه شهر اعتدال الربيع، وهذا يرجعنا لموضوع استراتيجية روسيا في المنطقة، لأنه كلمة اعتدال والتوازن وينطبق كثيرا على سياسة روسيا الدولية. فبالمناسبة أريد أن أهنئكم بعيد الانتفاضة، فمبروك. وأيضا أريد أن أهنئ الجنس اللطيف الموجود هون بعيد المرأة القادم غدا، فكل عام وأنتم بخير. بالنسبة للاستراتيجية دوف، أنا من أسبوع طرحت هذا السؤال لواحد مسؤول فلسطيني، سألته هل عندكم استراتيجية بهذا عهد التقلبات خاصة بعهد دونالد ترامب؟ قال لي مستحيل واحد يبني استراتيجية
بمثل هذا الوضع، لأنه هو عهد مفاجآت بسببكم أنتم قبل كل شيء. وأنا أسميه هذه استراتيجية الانتظار أو تكتيك الانتظار. توجد قصة ملا حجاء نصر الدين، وهو تعرض لنهب مرة وبدأ يصرخ: شو صار؟ سرقوا مني كل شيء، وين اللصوص؟ بس بدل ما يلاحق اللصوص راح المقبرة. فسألوه: يا ملا نصر الدين، ليش أنت بدل ما تلاحق حرامية واللصوص رحت المقبرة؟ قال: لابد أن ننتظر، لأنه أخيراً كلهم حيأتون إلى هون. ولكن استراتيجية روسيا هي ليست هكذا. روسيا تفهم بأنه الوقت ضيق، واستراتيجية روسيا والتكتيك روسيا ألا نسمح بأن تتدهور الأمور في المنطقة بهذا الشكل. روسيا تريد أن تبني توازنات معقدة في منطقة الشرق الأوسط، وروسيا نجحت بهذا الشيء. وروسيا أثبتت وجودها على الرصيد الدولي، وروسيا مع بناء العالم متعدد الأقطاب، وروسيا عادت إلى الشرق الأوسط، وروسيا حتبقى في هذه المنطقة. هذه هي استراتيجية روسيا. بعض الأمور فيما يخص الاستراتيجية الروسية، أنتم تقولون مزح علينا. سوف أسأل صديقنا الإيراني السيد السفير: ما هي استراتيجيتكم في الشرق الأوسط؟ أعطني رأيك الشخصي له، ولكن ما هي استراتيجية إيران في الشرق الأوسط؟ ليكون السؤال واضح أكثر. قبل عدة سنوات ملك عبد الله أنكم كنتم تريدون أن تخلقوا ما يسمى هلال شيعي في المنطقة، هل هذا صحيح؟ ما الذي تحاولون أن تفعله في المنطقة؟ شكرا. سوف عفوا على هذا السؤال. قطعا يعني لكل البلد استراتيجية خاصة، ولإيران كمان استراتيجية واضحة وشفافة في المنطقة حساسة تحت عنوان غرب آسيا أو منطقة الشرق الأوسط. الاستراتيجية الإيرانية مبنية على خطوط عريضة وسياسات واضحة، وأنا باختصار أريد أن أشير إلى عدد من هذه السياسات الشفافة. إن شاء الله العربية جيدة، يعني مفهوم؟ الحمد لله. أنا أنقسم هذه السياسات إلى قسمين. قسم من هذه السياسات سياسات preventives وقائي، وقسم positives إيجابي. السياسات يعني خطوط العريضة لسياساتنا البريفنتيف، أولاً الموضوع الولايات المتحدة وحضورها في المنطقة الشرق الأوسط. نحن لا نثق بالدور الولايات المتحدة الأمريكية في منطقة الشرق الأوسط، وهذا عدم الوثوق أو عدم الثقة على أمريكا يعني نحن نستفيد منه في كل سياساتنا، حتى في حوارنا مع الولايات المتحدة في موضوع النووي. نحن شاركنا ودخلنا في المفاوضات مع الأمريكان على أساس عدم الثقة للأمريكان. هذا خط واضح وصريح. السياسة الأخرى هي سياسة الدفاع الإيراني.
سياسة الدفاع الإيراني سياسة ردعية وليس ضد أي من جيراننا. نحن نعتقد بأن التحديات والتهديدات الخارجية ضد إيران تجي من خارج المنطقة. ثالث، إيران لا تتبع سياسة استبعاد الآخرين. نحن نؤمن بالتعاون والتنسيق الإقليمي مع كل البلدان موجود في هذه المنطقة الشرق الأوسط غرب آسيا، خاصة الدول الموجودة في جنوب إيران، الدول العربية في منطقة خليج الفارس. الرابع، إيران لا تدعم سياسة التمثيل الطائفي رغم الادعاءات. نحن بلد شيعي معروف، والشيعة في المنطقة هي الأقلية. أي صراعات دينية طائفية ليس لصالح الأقلية. إذن لا ندعم ولا نخطو خطوات في اتجاه السياسات الطائفية أو مذهبية هاي، ونعتبرها ضد مصالح الوطنية الإيرانية. إيران لا يتابع لعبة فوز خاسر. في أي تعاون والتنسيق مع أي جهة أخرى نحن نؤمن بلعبة فوز فوز. حتى مع في حوارنا في موضوع النووي نحن كنا مؤمنين على ضرورة متابعة السياسة فوز فوز، لازم نعطي ونأخذ. بالموضوع البوزيتيفز أو إيجابيات، ندعم سياسة ردع الذاتي. نحن مؤمنين بضرورة متابعة الدول لاتخاذ سياسات الأمنية والردع الذاتي. اعتماد على الآخرين في موضوع الأمن لا يؤدي إلى استقرار، لا يؤدي إلى تقوية بنية ردعية للدول، بل يؤدي إلى الفوضى أكثر في المنطقة. إيران يؤمن بالديمقراطية والحوار والدبلوماسية، يعني ديمقراطية dialogue and diplomacy 3Ds. نحن هذا الخطوط واضحة أمام أعيننا بأن الديمقراطية هي ضرورة، الحوار هي الطريق السليم للوصول إلى حل أي المشاكل، والدبلوماسية هي الطريق السليم للوصول إلى المسائل. باختصار، ندعم استقرار السيادة الوطنية، وحدة الأراضي لكل البلدان. استقرار، سيادة وطنية، وحدة الأراضي. ونقترح المحور الآخر، نقترح نظام إقليمي أمني المشترك. نحن عندنا رؤية واضحة تجاه حل مشاكل الأمنية في المنطقة، وعلى لسان وزير الخارجية الإيرانية دكتور ظريف اقترح هو النظام أمني المشترك في منطقة الخليج الفارسي، ونحن عندنا برنامج، عندنا رؤية واضحة، ونطلب من الدول لمتابعة هذا والإنجاز وصول إلى نتيجة إيجابية يستفيد منه الجميع. إيران هي لاعب إقليمي بناء وإيجابي. يعني صورة إيران الحقيقي أنتم ممكن تراها في إطار العلاقات بين إيران وسلطنة عمان. أنتم ترون صورة حقيقية لإيران حينما نحن دعمناها الشعب الكويتي، حينما صدام هاجم على الكويت وهم هاجروا، ونحن فتحنا أبوابنا أمام الشعب الكويتي. أنتم ترون صورة حقيقية للجمهورية الإسلامية الإيرانية حينما نحن دعمنا الشعب العراقي لمواجهتها ضد أسوأ نموذج من الإرهاب والتطرف، وهي داعش وجبهة النصرة. كانوا هاجمين في هذا المنطقة الكريمة، ونحن كنا أول حكومة وصلنا لدعم الشعب العراقي والشعب الكردي لمواجهتهم
ضد الإرهاب الداعشي. هذه هي الخطوط العريضة للسياسة، معناها بأن إيران قطعا يعني ناراتيفز والروايات مختلفة. أنتم ممكن تسمعون من الوسائل الإعلام كثير عن الإيران، ولكن هذا هي السياسات الحقيقية والشفافة وواضحة للجمهورية الإسلامية الإيرانية. شكرا. Well, thank you very much. شكرا جزيلا. بالمناسبة أعتقد أن الأمم المتحدة تثق بكم مثل ما أنتم تثقون في أمريكا، في الولايات المتحدة، يعني تثق بكم بقدر ما أنتم تثقون. سوف أنتقل إلى السيدة تمارا التي عملت كوفمان، التي عملت في إدارة أوباما. أنا جمهوري بالماء، هي ديمقراطية، أنا جمهوري. فهذا ليس بالضرورة أن نحن هنا متحدون، ولكن قد نكون بعض الأمور. تمارا، ما هي استراتيجيتكم؟ نعم، أنا ديمقراطي وهو جمهوري، ولكن نحن لا نختلف بالرأي عندما نتحدث عن الولايات المتحدة الأمريكية والشرق الأوسط. أولا شكرا جزيلا لهذا المؤتمر الرائع، ونتمنى أن نهاية هذه الجلسة ستكون نهاية جيدة وليست سيئة. أعتقد أنه اهتمامات أمريكا في هذا الإقليم هي نفس الاهتمامات منذ بداية دخول الولايات المتحدة الأمريكية إلى هذا الإقليم قبل أكثر من نصف قرن، وهي حرية التحرك، حرية تحرك الموارد الطبيعية والعمل مع شركائنا في الإقليم، وردع أي تهديدات ضدنا وضد شركائنا في هذا الإقليم إذا كان الإرهاب أو أي تهديد آخر. ولكن الذي تغير هو السياق، وتحدثنا عن هذا الأمر في اليومين السابقين. كلمة عدم الطمأنينة ككلمة أعدناها مرارا وتكرارا في هذه النقاشات فيما يتعلق بدور العراق في السياسات الإقليمية. وعدم الطمأنينة هذا هو شعور يشعر به الكثير من البلدان في هذا الإقليم، ولكن الذي يعنيه هذا بالنسبة لأمريكا وشركاء أمريكا والجهات الفاعلة الإقليمية الأخرى هو هم عادة لا يثقون بهذا النظام الإقليمي الذي سيطر على الشرق الأوسط الذي لأكثر من 15 سنة قبل 2011 سنة، وهذا النظام قد تفكك الآن، والكثير من هؤلاء الجهات الفاعلة الإقليمية حاليا يتنافسون مع بعضهم البعض ويبحثون عن فرص لتمديد نفوذهم واستغلال الفرص ولخلق بيئة مناسبة بالنسبة لهم. الكثير من الجهات الفاعلة الإقليمية هم لديهم نظرة شمولية الآن أكثر من السابق فيما يتعلق بأمنهم القومي، لأنه لا يوجد سياق محدد في الإقليم يمكن المدافع عليه. ولكن ماذا يعني هذا للولايات المتحدة الأمريكية وكيف لنا أن نعمل على أهدافنا؟ أولا، عندما ننظر إلى هذا الإقليم بشكل عام، هذا إقليم عانى من النزاعات المدنية، والكثير من الحكومات في هذا الإقليم يركزون أكثر على الاستقرار الداخلي وكيفية التعامل مع طلبات مواطنيهم الذي لم يلبوها لحد الآن، وخاصة الشباب، وهذا أمر سيستغرق الكثير من الوقت لحله. فالولايات المتحدة الأمريكية بشأن الأول هو يبحث عن مصادر الاستقرار، وهم بلدان في هذا الإقليم أحرزوا التقدم كبير في تنمية علاقاتهم مع الشركاء الآخرين في هذا الإقليم، والحكومات الأخرى الذين يعملون على حل النزاعات، والحكومات الذي يفهمون هذا التنوع الذي كنا نتحدث عنه في اليومين السابقين ويعتبرونها مصدر قوة وليس مصدر خطر يجب تخطيه. أي هم الحكومات الذين لديهم الإرادة لفهم أن الحكومات المختلفة في هذا الإقليم سيتخذون مسارات مختلفة للعمل، وهذا شيء اعتيادي. هذه هي مصادر الاستقرار، وهم أفضل الشركاء للاستراتيجية الأمريكية، لأن الاستراتيجية الأمريكية أساسا مبنية على الاستقرار وبناء الاستقرار. فأعتقد هذا هو هدفنا الأساسي وطموحنا الأساسي، وهذا يعني أيضا
أنه يجب أن يكون يجب أن نجري نقاشات مختلفة مع شركاء المختلفين في الإقليم، ويجب أيضا أن نبحث عن مصادر الأمن وعدم الأمن في هذه المنطقة. فلهذا السبب أنا كنت سعيدة جدا لأن أحضر الجلسة النقاشية الأخيرة وأرى أنه هنالك بعض الحلول لدوافع الاستقرار، مثل خلق فرص العمل وتوقعات من الحكومة. فهذه حلول لا تأتي فقط من الحكومة، هذه حلول يمكن أن تأتي من القطاع الخاص، من المجتمع المدني. فيجب أن نعتمد أيضا على إبداع وابتكار هؤلاء الجهات الفاعلة الأخرى أيضا، وليس فقط الحكومة. أعتقد أن هذا تحدي بالنسبة لنا كقوة عظمى، لأنه عندما أنظر إلى السياسات الأمريكية في هذا الإقليم على مدى العقود السابقة، هذه هي بعض الدروس التي يمكن أن نتعلمها من هذه التجارب. نعم، حضرتك شرحتي مفاهيم مختلفة. أنت تعملين في المؤسسة الفرنسية للبحوث الآن، وعملت في المؤسسة الأمريكية للبحوث، ولديك علاقات مع المؤسسة اللبنانية اليوم. ولكن أود أن أسألك عن الذي سمعتيه للتو من كل المتحدثين. كيف لهذا أن يتوافق مع المنظور الأوروبي وفهمك للمنظور الداخلي؟ ودعني أضيف لذلك أيضا، نحن نتحدث عن سوريا، سنتحدث عن سوريا بعد قليل أيضا، ونتحدث عن لبنان والعراق. جزء من هذه الفوضى تم خلقه من قبل أوروبا. مضى تقريبا 100 سنة منذ عقد اتفاقية سايكس-بيكو، ما هي الاستراتيجية الأوروبية في كل هذا؟ شكرا جزيلا لعقد هذه الجلسة النقاشية، وشكرا جزيلا للجامعة لاستضافتنا في هذه الجامعة، ولنسمع هذه المنظورات النادرة بعض الشيء في هذه المنطقة، لأن كلنا لدينا منظور مختلف عن هذه المنطقة والإقليم. أنا خائف من أن أقول أنه لا نستطيع وضع الاستراتيجية الأوروبية والشرق الأوسط في جملة واحدة. لهذا من المثير للاهتمام أنني المتحدث الأخير، وسأعكس أفكاري على الذي سمعته من المتحدثين الآخرين. عدا عن الخطيئة الكبرى لأوروبا وخلق هذه الفوضى الكبيرة قبل قرن ونصف، نتمنى أن تسامحونا على هذه الخطيئة. أنا لبناني الأصل، فأنا أيضا تأثرت بهذه الخطيئة التي ارتكبتها أوروبا. أوروبا حاليا في موقف حرج فيما يتعلق بسياستها تجاه هذه المنطقة. دعنا نعود للوراء وننظر إلى الذي حدث قبل بضعة سنوات. الذي حدث من الجانب الأمريكي مثلا في 2013 كانت لدينا فرصة جيدة. ربما أصدقائنا الإيرانيين لن يوافقونا بالرأي، ولكن في 2013 كان لدينا الفرصة لتسريع الحل للأزمة السورية، ولكن قرار أوباما بعدم الهجوم على سوريا قد وقف جهودنا، وبعد ذلك تم اتخاذ القرار للخروج من سوريا من دون الاستشارة بأي من الشركاء الآخرين. الاتحادات الأطلسية هي اتحادات اتفاقيات لا نعرف ما الذي تبقى منها، ولكن هنالك نقاش وجدال كبير في أوروبا وفي فرنسا بالتحديد أنه ربما بسبب هذه الإجراءات الجديدة التي يتم اتخاذها في هذا الإقليم يجب أن يكون لدينا حوار أفضل مع روسيا لحل مشاكل مثل أزمة سوريا ومشاكل من هذا القبيل. ولكن التحديات التي نواجهها من موسكو أيضا هو إهمال، إذا لم يكن كره أوروبا. أوروبا تعتبر جهة مهملة، ولا نرى نفس الضغط الذي ضغطته روسيا على بشار الأسد للتوصل إلى حلول. نحن رأينا روسيا تختطف الملف السوري في أستانا من دون فسح المجال للأوروبيين
لإبداء الحلول. فدور الأوروبيين ليس واضحا. فأوروبا حاليا تلقى صعوبة في إيجاد مكانها في هذه المعادلات الدولية. كما قلتم، الثورة العربية والذي حدث في هذا الإقليم بالنسبة لأوروبا ليس فقط أشياء يجب اعتبارها فيما يتعلق بالمنظور الجغرافي السياسي. الشرق الأوسط هي بوابة أوروبا. لدينا مشاكل تتعلق بقربنا الجغرافي مع بعض والهجرة إلى أوروبا. مثلا في فرنسا السكان هم 60 مليون و6 ملايين منهم هم مسلمين، الأكثرين منهم من العرب ومن المسلمين. فهذه الأسئلة هي أسئلة ومواضيع وجودية. ودعني أضيف لهذا الشيء بما يتعلق بأزمة أوروبا، يوجد قلة في المصادر. لدينا اتحاد أوروبي لا يستطيع أن يكون لديها دبلوماسية وسياسات دفاع موحدة، لأن هذا يتطلب اتفاق 27 عضو. نحن نواجه أزمة بريكزيت أو خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي، وأزمة فرنسا. وإذا لم تلاحظوا، فرنسا قطعت علاقتها الدبلوماسية بسبب ليبيا وبسبب هذه الأزمات. فيوجد ساحة سياسية جديدة، لا يوجد لدينا السبل العسكرية ليكون لدينا أثر في هذه المنطقة. دعني أتحدث عن فرنسا. لدي خبرة أكبر في فرنسا. حاليا في فرنسا يوجد ثورة ذو ستر الصفراء، وهذه الإصلاحات التي تحدث في النظام الفرنسي. ولكن لم نتحدث هنا عن الأزمة الجزائرية الذي ستصبح أزمة داخلية وأزمة تؤثر على الجيران أيضا، إذا أخذنا بعين الاعتبار هذه العوامل المؤثرة بين فرنسا في العلاقات بين فرنسا ومغرب. نحن نستطيع أن نلوم أوروبا لتكون ونقول لها أنها كانت أساس اللعنة الذي أسقطت على الشرق الأوسط، ولكن يوجد صراعات داخلية أيضا يجب الاهتمام بها في الشرق الأوسط. ألهمتني لأن أسأل السؤال التالي، لأنه يمكن أن يكون لدينا مثلا أعداد كبيرة من اللاجئين يذهبون إلى أوروبا، ولكن هنالك مشكلة كبيرة لا يتم ذكرها، وهو الإسرائيليين. لا يوجد الكثير من البلدان الذين يتحدثون عن إيران وإسرائيل والجهات الفاعلة في هذه المنطقة. الأوروبيين هم أحد الجهات الذين يتحدثون عن أزمة إسرائيل، ولكن حديث أوروبا عن هذا الأمر لا أعتقد أنه سيخلق تأثيرا كبيرا. الصينيين يمكن أن يتحدثوا عن هذه الأزمات، ولا أعتقد أنهم تحدثوا عن هذه الأزمة وناقشوا هذه الأزمة لحد الآن. فمن منظور روسي، أنتم لديكم علاقات وطيدة مع الإيرانيين مع الروسيين وأنتم موجودين في روسيا. كيف تمنعون هؤلاء البلدان من الهجوم على بعض وخلق هذه الفوضى في الإقليم؟ أنا أردت أن أسألك سؤال سهل سيدي. ستحتاجون إلى المساعدة. I will be speaking in Arabic because my colleagues on من باب التنوع أيضا يعني سأنتقل إلى العربي. وأولا ممكن أن نعتبر هذا مبدأ التعامل مع جميع اللاعبين في الشرق الأوسط ليس جزءا من الاستراتيجية ولكن التكتيك. ولكن المهم أن روسيا الآن تتعاون مع الدول المتنازعة. مثلا لما لافروف في الأيام الأخيرة زار منطقة الخليج، هو أولا زار قطر بعدين السعودية ولم يحصل شيء، يعني بالرغم من أن السعودية قد تكون يعني غير سعيدة بأن لافروف زار قطر أولا وبعدين السعودية والإمارات. ونفس الشيء بالنسبة لإسرائيل وبالنسبة وإيران وكل اللاعبين الآخرين. فروسيا استطاعت أن تبني علاقة جيدة مع تقريبا كل الدول، وهذا من جهة وقرنت يعني المشاكل التي تعانيها روسيا والدول الأخرى منها.
فكما قال جو انه مثلا وجود او اعتناق 10% من سكان فرنسا بالدين الاسلامي هو مشكله، ليس لدينا مشكله، لدينا مثلا اكثر من 10% من سكان روسيا هم مسلمون، ولكن هم يعني جزء لا يتجزأ عن المجتمع الروسي، لا نعتبرها مشكله، بالعكس نفتخر باننا جزء من المجتمع الاوروبي والمجتمع الشرقي ايضا، ولدينا تجربه جيده للتعايش بين كل الديانات والطوائف والى اخره، تجربه تاريخيه. وما يجمعنا بالعراق ممكن هذا التنوع الديني والطائفي والى اخره، وممكن التغلب عليه، وممكن الاستفاده من العلاقه بيننا وبين العراق في هذا المجال بالضبط. يعني والشيء الاخير الذي اريد ان يعني اتكلم عنه هو ايضا مشكله القاسم المشترك الذي او الخطر المشترك للجميع الموجودين على هذه المنصه، خطر الارهاب لا يزال يعني يتمتع بالقوه. ومثلا الان مشكله الإدلب من اهم المشاكل بالنسبه لروسيا، لان هناك تجمع من الالاف من الجهاديين. انا غير موافق على ما قالته لينا اننا يعني ننتظر عند المقابر، لا ننتظر لا عند المقابر ولا عند الاحتفالات بعيد المرأة بكل احترامي لها، ونحن سريعين في اتخاذ القرار، والرئيس الروسي يعني يتخذ القرارات بسرعة واحيانا بشكل مفاجئ. وهذا مثلا تدخل الروسي او استعمال القوات الجوية الروسية في سوريا، لانه كان هذا ضروريا. والآن أظن أنه صبر روسيا طويل، ولكن لا يمكن أن يكون بلا حدود بالنسبة للأحداث في إدلب. التطورات خطيرة جدا في إدلب الآن، ستكون هناك لقاءات الآن مكثفة بين العسكريين الروس والأتراك، وأظن أننا سوف نواجه تطورات هامة في هذه المنطقة بالضبط. أنا سعيد أنك تحدثت عن إدلب. أولا لا أود أن أهاجم السيد بوتين، ولكن أعتقد أن رئيسي يفاجئنا أكثر من السيد بوتين، من أن السيد بوتين يفاجئكم. ولن أسمح لروسيا أن تقول أن فقط نحترم حقوق النساء، لأنني أرسلت ورود لزوجتي أيضا في عيد ميلادها. ولكن كيف لروسيا أن تبقي الإسرائيليين والإيرانيين لأن لا يمزقوا هذا الإقليم؟ مباشر، ولكن أبلش من شوية بعيد، ولكن لابد من أن نصل للنتيجة. أولا تصحيحا يمكن صار سوء الفهم، ولكن أنا قلت بعض العرب لديهم استراتيجية أو تكتيك الانتظار، وهم ينتظرون في مقبرة مثلا لنهاية ولاية دونالد ترامب مليئة بالمفاجآت. وسياسة روسيا هي غير، سياسة روسيا أصبحت نشطة، وبالفعل نحن هون لا نختلف مع دكتور فيتالي أبدا، نمثل نفس الموقف. بس سامحني جوزيف، أنا أختلف معك، نعرف بعضنا البعض من زمان ودائما نختلف رغم أنه نبقى أصدقاء. كيف روسيا أهملت دور أوروبا؟ طالما روسيا دائما تقول لأوروبيين تعالوا نتعاون معا، مثلا في سوريا قمة اسطنبول الماضية في قمة واحدة، ولكن روسيا تريد تكرار هذه القمم. أنتم أوروبا غير متحمسة. ليش غير متحمسة؟ قمة اسطنبول كانت فقط فرنسا وألمانيا. فرنسا وألمانيا، ونحن نعتز بأن نتعاون مع فرنسا وألمانيا لأنه دول أوروبية مهمة، ونعتز أن نتعاون مع الاتحاد الأوروبي كله. طرحنا في سوريا، طرحنا نتعاون مع أمريكا، مع أوروبا حول موضوع اللاجئين. وترامب العظيم هو وافق مع بوتين، اتفق معه في هلسنكي أثناء لقائه، قال نعم نحن حنتعاون، بدنا نساعد أوروبيين في موضوع اللاجئين وتقديم المساعدات. فيما بعد تراجع، بدلا من ترامب ردت علينا دول الإمارات، والدكتورة كتبي حتؤكد ذلك. بدأت الإمارات الحمد لله تعود إلى سوريا
وهناك نقاش حول الاستثمارات الممكنة في هذه البلاد، لأنه كيف ممكن أن نقرب نهاية الأزمة في سوريا بدون ما نتعاون حول مواضيع سياسية، لاجئين وإعادة بناء البلاد. طالما في بطالة، طالما في دمار، كيف ممكن أن نوصل للنتيجة ونحن نريد أن نتعاون مع أوروبا في هذا الشيء؟ وين المشكلة؟ ممكن المشكلة أنه جيمس جيفري من أمريكا يقول دائما للأوروبيين أنه هاي مواضيع كلها مرفوضة، لا تعاون ولا في مجال اللاجئين ولا في إعادة بناء لغاية ما نرى تقدما كبيرا، وهو تقدم موجود في رأيي، ولكن يبدو توجد عدم الرغبة في التعاون معا بسبب عدم وجود الثقة، ولكن ليس بسبب روسيا. عودة لسؤالك حول نعم تفضل. في موضوع المعقد ما بين إيران وإسرائيل، شو السبب؟ كيف استطعنا أن نبني هذه العلاقة؟ ما ممكن، أنا مو كتير متواضعة ولكن بذكائنا صراحة. فأحد الأوروبيين منذ 10 أيام تقريبا خلال جلسة مغلقة، أنا لن أقول اسمه، ولكن دوف حاضر كان وشاهد لهذا الشيء، عمل مقارنة، قال رئيس بوتين يتصرف في الشرق الأوسط كبسمارك كان يتصرف في أيام ألمانيا في القرن التاسع عشر. أنا أعتقد كروسية أعتقد مبالغة في المقارنة هاي، يعني نعم بوتين هو رجل متحنك في السياسة الدولية، ولكن نقارنه ببسمارك ما بعرف، أنا حذرة، ولكن هذا أتى من زميلنا أوروبي وفسر هذه المقارنة بالتفسير. قال بسمارك كان يستطيع أن يبني توازنات معقدة ما بين قوى مختلفة، فنفس الشيء شأن روسيا. روسيا لديها علاقة مع إسرائيل، مع فلسطين، مع جميع فصائل فلسطينية، مع لبنان، مع جميع قوى سياسية لبنانية، مع سوريا، مع إيران، لأن روسيا تعتقد أن المنطقة هذه ممكن أن تعيش بالسلام والاستقرار فقط إذا تم بناء هذه التوازنات. أما إذا واحد بده يلعب ويراهن على جهة ضد جهة تانية، هاي سياسة صد فرق وصد، هاي مو سياسة روسية، لأنه هدف روسيا استقرار المنطقة. نحن نستفيد من استقرار المنطقة. من يستفيد من عدم الاستقرار؟ ممكن أنتم حتجاوبوني على هذا السؤال. سيد جو أو سيد فيتالي، تود أن تجاوب؟ وأعتقد أنك أيضا تودين تجاوبي. جو رفع يده قبلكم، وبعد ذلك يمكنكم أنتم أن تقولوا لنا لماذا لن تخوضوا حربا. هذا سيكون جميلا إذا خضتم حربا. وسأفتح أعرف أنه لن يكون هنالك أي أسئلة، فسنستمر في المناقشة من دون أن ندخل في لعبة اللوم وإلقاء اللوم على الآخرين. من الرائع دائما أن أختلف بالرأي معك، وأنا أتمنى أن كل الذين أختلف معهم بالرأي كانوا لبقين جدا في هذه المحادثات واختلاف بالرأي. دعنا نعود إلى صلب الموضوع. لا نستطيع أن نستمر بإلقاء اللوم على بعضنا البعض. وأنت كنت تخلط فيما بين أوروبا وترامب، هم ليسوا نفس الشيء، ولكن يمكننا أن نقول من منظور أوروبي أنه يوجد تدخلات روسية في الحياة السياسية الأوروبية اليوم، مثلا فيما يتعلق بالانتخابات وتمويل الأطراف أو المجموعات المتطرفة والخوف من الإسلام والإسلاموفوبيا. فنحن لا نحاول أن نحل أزمة اللاجئين بنفس الطريقة، ومنظورنا هو مختلف لأزمة اللاجئين. ولكن الذي أود أن أقوله وهو أهم نقطة بالنسبة لي هو أنه يوجد احتمال لإعادة تنظيم دور
الولايات المتحدة في الإقليم وزيادة دور روسيا في الإقليم، ولكن الذي تود أن تراه أوروبا هو إطار عمل بناء لمقاربة روسيا لحل المشاكل في المنطقة. أنا سأخذ سوريا كحالة يمكن أن ندرسها. لدينا مثلا اتفاقية جنيف وقرار مجلس الأمن 2254. هذه قرارات تم وضعها على الرفوف وتم استبدالها بلجان سورية. قمة اسطنبول كانت فقط قمة واحدة للتحدث عن إدلب والمشاكل الصغيرة، هي ليست إطار عمل دبلوماسي. الذي أعنيه هو أنه لدينا بعض الإهمال الأمريكي ومحاولة روسيا للسيطرة على موضوع روسيا. وأوروبا لا تستطيع أن تكون موجودة بوحدها ويكون لديها دور لوحدها في هذه المنطقة. والسؤال الذي يمكن يسأل الأوروبيين للروسيين هو: ما هي رؤيتكم لسوريا الغد، عدا عن مثلا تسلم الخدمات واحترام رأي السوريين؟ بعد طرد نصف السوريين من سوريا سننظم مثلا انتخابات في 2021 ونرى نفس الشخص الذي هو كان بغض النظر عن الذي تفكره بنا. نحن لدينا بعض القيم ونود لهذا الانتصار أن يحدث في الشرق الأوسط. إذا استطعنا أن نجري هذه النقاشات يمكننا أن نجريه، ولكن لا تقول لي أن يعني دعيتك لقمة لتحدث عن 200,000 شخص هجروا من إدلب. ولكن إذا أردت أن تتحدث بجدية عن سوريا، لماذا روسيا؟ ما هو هدف روسيا؟ ماذا تنوي روسيا أن تفعل في هذا الإقليم؟ وماذا تنوي أن تفعل مثلا لحل الأزمة بين إيران وجنوب سوريا؟ ما هي رؤيتكم بالنسبة للصراع الإسرائيلي العربي، عدا عن أن يكون لديكم دور على الجانبين؟ هذه ليست مهاجمة، هذه أسئلة. في وقت تصبح روسيا فيه قوة فاعلة ومهيمنة. أنا لا أود أن أستخدم مصطلحات جلبية، ولكن روسيا لديها نفوذ حتى في أوروبا أيضا، وليس دائما هذه النفوذ عادة ليست للإفادة بأوروبا. بالتالي هل تود أن تتدخل؟ نعم، سأحاول. Russia proved that أثبتت أن قرار مجلس الأمن 2254 هي أولوية بالنسبة لها. نعم، هي أولوية. وكما تعرفون أنا عملت كمستشار أقدم، وحاولنا جاهدا لجلب الأحزاب مع بعض، وكان لدينا 8 جلسات حوارية، والجانبين لم يستطيعوا أن يتوصلوا إلى اتفاقيات بشأن هذه المشاكل. حاولنا جاهدا أن نبدأ بالمشاكل السياسية أو السلة السياسية، وبعدين مشكلة الإرهاب، وبعد ذلك الدستور، وبعد ذلك الانتخابات. لم تفشل هذه المحاولات بالكامل، لأنه كان هنالك بعض المبادئ والنتائج التي اتفقنا عليها عن مستقبل سوريا، ومعظم الجهات الفاعلة اتفقوا على هذه المبادئ. روسيا قررت أن تركز على هذه اللجان الدستورية حتى بناء على اعتبار الحلول الذي يمكن أن تكون حلول قابلة لقبول لأغلب الجهات، وهذه حلول تم الاتفاق عليه من قبل المعارضة والحكومة أيضا. وأنا أخالف سيد جو الرأي فيما يتعلق بما إذا كانت روسيا تهمل هذا القرار وتستبدل جنيف بأستانا. لا، أستانا مكملة للجنيف، ولكن قررنا إيقاف هذه النقاشات بأنه من دون الوصول إلى نتائج نحن سنضحي بكل هذه العملية والتحرز الذي أقدمناه. قريبا جدا سيكون هنالك محادثات بعد تأسيس هذه اللجان الدستورية، وسنتحدث عن الأشياء الذي نختلف بشأنها، وسنتخذ إجراءات جدية.
لافروف قبل يومين كان في المملكة العربية السعودية ودعا نصر حريري ليزور موسكو وليناقش هذه الأمور. فلا، نحن لا نرفض أي جهة، ولكن هنالك بعض المشاكل المتعلقة بالمعارضة. هنالك مجموعات ومنصات كثيرة يمكن مناقشة الأمور فيها. بغض النظر عن شكوككم، أتمنى أن نصل إلى حلول لهذه المشكلة، وأعتقد أننا سنصل إلى نتائج. لا يوجد أي شيء أفضل من الاختلاف بالرأي في الجلسات الحوارية، فدعني أخلق المزيد من الاختلاف بالرأي. سيدي السفير، إيران تستمر بالاقتراب من الحدود الإسرائيلية. ربما أنا لست خبيرا في هذا الأمر، ولكن لا أرى كيف سيتوصل بنا هذا الشيء إلى السلام. قل لي قليلا عن رؤية إيران لحل مسالم في سوريا لن يوجد فيه نزاع عنيف ولا يؤدي إلى المشاكل التي سمعنا عنها للتو. أنتم جهة فاعلة في سوريا، كيف ترون النتيجة؟ نحن كجمهورية الإسلامية الإيرانية منذ بداية الأزمة في سوريا نحن كنا نؤكد على ضرورة حل السياسي وإيجاد الحوار الشامل بين الشعب السوري، بين الطرفين المتنازعين في الأزمة السورية. ونحن كنا حاولنا كثيرا لاقتراب الوجهات النظر موجودة داخل سوريا بين أطياف السياسية المتنازعة. وفي هذا الإطار تعاوننا تعاون بناء مع روسيا لإيجاد إطار مناسب لنخطو خطوات مؤثرة باتجاه تقريب الوجهات النظر الأطراف السياسية في سوريا، وكمان يعني الحيلولة دون وقوع الأزمات العسكرية أكثر في سوريا. بهذا السبب شكلنا الاجتماع أستانا، وأول خطوة كان رؤية الأمنية، كيف ممكن تخفيف التوتر الأمني في سوريا. وشكلنا 4 مناطق de-escalation zone، يعني تخفيف التوتر، ونجحنا في هذا الإطار يعني. وهذا دعما للجهود الممثل الأممي سيد ديمستورا. هو كان يحاول أن يجلسون الجهات المعنية المعارضة والحكومة مع بعض في تحت ظروف الهادئة. بهذا السبب يعني نحن وصلنا نقطة أول من أهدافنا هي تخفيف التوتر الأمني، وبعدين خطونا خطوة أخرى باتجاه الإيجاد الحلول أو paving the ways or تهيئة الظروف لقبول الحل السلمي أو قبول للدخول إلى المفاوضات بين المعارضة والحكومة. واقترحنا تشكيل اللجنة الدستورية حتى يجلسون ويتفاوضون ويتخذون القرارات. الحل السياسي في سوريا باعتقادنا بيد الشعب السوري. من يتخذ الشعب السوري من القرارات لازم كل الجهات المعنية ومتداخلة في الأزمة من الخارج، external actors and regional actors، يجب هم يوافقوا على من يقرر الشعب السوري. القرار هي بيد الشعب السوري. لا يعني الزمن الإملاءات على الشعوب انتهت، يعني لازم قرارها يكون بيد الشعب السوري. هذا نحن نعتبر بأن لو دورنا دور كل اللاعبين الآخرين هي تسهيل الأمور. يعني دور إيران يجب تكون تسهيل الأمور، دور روسيا تسهيل الأمور،
دور أوروبا يجب تكون تسهيل الأمور، وحتى دور الأمم المتحدة يجب تسهيل الأمور لإيجاد سقف واحد حتى يجلسون الشعب السوري تحت هذا السقف ويتفاوضون ويتفقون مع بعض. هذا هي الرؤية الشاملة والواضحة للجمهورية الإسلامية الإيرانية. بالموضوع الأوروبا يعني أشار زميلنا بأن اختطف الأسطانة الدور الروسي الدور الأوروبي. أنا غير موافق، يعني أنا لست موافق. نحن نعتقد بأن القسم من هذه غياب الأوروبي على عاتق بعض الدول الأوروبية، على سياسات الغير واقع تجاه الأزمة. هم اتخذوا سياسات غير واقع، وهذا السبب أدى إلى تعقيد الأزمة في سوريا. بالموضوع الإسرائيلي أنا أعتقد بأن كل ما خطونا خطوات مؤثرة للوصول إلى الحل السلمي للأزمة السورية، الإسرائيليين صاروا قلقين بسبب هم ليس هم يرون في هذا الحل السياسي ضد المصالح. هم يرون بأن ما في مكان لهم في هذه التطورات. بهذا السبب اتخذوا سياسة امتداد الأزمة، السياسة تواصل الأزمة وتخريب الظروف السياسية التي هيأناها في إطار الأسطانة. بهذا السبب يعني حتى يأخذ الزمن. بهذا السبب نحن نعتقد بأن الآن السياسة الإسرائيلية سياسة تخريبية تجاه الحل السياسي في سوريا. هم لا يريدون حل السياسي في سوريا، هم يريدون استمرار الأزمة في سوريا و بذرائع مختلفة، يعني يشتغلون ويحاولون يعني استمرار هذه السياسة في الأزمة السورية. So Tamara, 10 minutes. تمارا 10 دقائق ربما. تمارا، سمعت الكثير من الآراء المختلفة، ليست آراء تتفق مع بعضها البعض، ولكن من منظور واشنطن ما رأيك بالذي سمعتيه للتو؟ دعني أقول أولا أن الإدارة السابقة في واشنطن عملت جاهدا للانخراط بشكل مباشر وبناء العلاقات مع موسكو والكثير من البلدان ذات العلاقة لتطوير والوصول إلى حل سياسي في سوريا. عملنا جاهدا بغض النظر عن المخاوف الأخرى في اتفاقياتنا الثنائية والمخاوف الأخرى من أصدقائنا الآخرين في أوروبا. حاولنا أن نجد أرضية مشتركة وحاولنا أن نصل إلى حل سياسي. أعتقد أن أحد أكبر العوائق الذي واجهناها وواجهها السيد كاري هو الذي ذكره زميلي، وهو أن روسيا لحد الآن وفي خلال هذه السنوات لم تستطع أن يكون لديها منظور واضح عن الذي تستطيع أن تقدمه على الطاولة والذي تستطيع أن تفعله للوصول إلى حل سياسي في سوريا. نعم، هنالك مشاكل كبيرة وعوائق كبيرة تقف أمامنا عندما نحاول أن ننهي هذا الحرب، وأيضا عوائق أكبر لمساعدة السوريين للوصول إلى حلول يمكن أن تصل بهم إلى استقرار قابل للاستدامة، لأنه خاصة بعد آخر 18 سنة من الصراعات التي كان لدينا دور فيها، نحن عندنا إيمان كامل بأننا لن نستطيع أن نهزم التطرف من دون إلى الاهتمام لحل النزاعات، للبنية التحتية الإنسانية،
شمول كل الفئات في المحادثات. وهنالك أشياء يمكن أن تفعله روسيا على المدى القصير، لا أعرف إذا كان حاولت أن تفعل هذه الأشياء أو إذا وجدت أنها لم تكن قادرة على هذا الشيء، وهو الذهاب بهذا الصراع إلى مكان إيجابي أكثر. إذا كان بالتعامل مع الإيرانيين وتجارة الأسلحة الذي تهدد هذا الإقليم، أو إذا كان القانون رقم 10 أو النية الواضحة للسوريين لإخراج المواطنين من المدن السورية وإدخال مواطنين آخرين للمدن السورية، ووجود أعداد كبيرة من السجناء السياسيين الذين لا نعرف مصيرهم لحد الآن، وأيضا السياسات التي تتبعها الحكومة السورية في المناطق التي تستولي عليها حاليا. نحن تكلمنا عن عدم وجود الثقة، ولكن إذا أرادت روسيا أن تعبر عن جهوزيتها للمشاركة بالتوصل إلى حلول سياسية، هذه خطوات يمكن أن تتخذها روسيا. استخدموا النفوذ الذي لديكم الآن للبدء بالمشاركة بهذه النقاشات، ولم نرى هذه الأشياء تخرج من موسكو لسنوات عديدة. فأعتقد أن هذا هو رأيي الخاص حاليا، وأعتقد أنه بالنسبة لسوريا العلاقة الروسية السورية هي علاقة متينة، والولايات المتحدة الأمريكية لا تحاول أن تسيطر على العملية في سوريا. حاولنا أن نعمل مع موسكو في السابق، ولكن لم نرى أي إجراءات متبعة من موسكو، ونحن نرى أن هذا ضروري جدا لإحراز التقدم في هذه النقاشات. أنا أرى شخص يقول إنه تبقى لي 5 دقائق، فسأخذ 3 أسئلة. أرى أكثر من 3 أيدي، ولكن فقط سأختار الناس الذين يجب أن السؤال الذي هذه السيدة في مقدمة القاعة تحتاج إلى ميكروفون. سؤالين إذا سمحت للأخ في سعادة السفير الجمهورية الإسلامية الإيرانية، سفير سابق. والنعم، سؤالي الأول، حضرتكم وضحتم موضوع سياستكم الشفافة الواضحة وميولكم دائما للحلول السلمية والدبلوماسية في حل الصراعات والنزاعات أينما وجدت. فسؤالي، كيف تنتهجون هذا النهج مع التوتر الحاصل مع الولايات المتحدة الأمريكية؟ That's the first question. And the second, ما هو دوركم في حل محنة الشعب اليمني؟ شكرا جزيلا. That's great. Short, sir, and then up front here, and then we'll answer. Gentleman with his hand up. But again, keep it short or I'll cut you off. هيمن يوسف خوێندکاری زانکۆی ئەمریکی لە بەشی هەندسەی وزارە. هەبوونی دیبلۆماسی و سیاستکردن، بەڵام ئەوانەی کە بەڕێز محەممەد ڕەزا وتی، ولكن الذي قاله محمد رضا، السيد محمد رضا، هو أن إيران تؤمن بالديمقراطية الكاملة وحقوق الإنسان، ولكن التدخلات الإيرانية في الشرق الأوسط وبالأخص في كردستان وفي سوريا وفي اليمن وفي الكثير من البلدان الأخرى، إلى أي مدى الاستفتاء الذي حدث في كردستان ونرى سياسة إيران اتجاه الأحزاب الكردية المختلفة في إيران. لدينا أحزاب سياسية كردية في إيران، ونرى سياسة إيران تجاه هذه الأحزاب، ورأينا إجراءات إيران أيضا، وهو كان الهجوم بالصواريخ على مقر حزب سياسي كردي في داخل كردستان. السؤال التالي، لو سمحتم خلوا السؤال مختصر يعني. أعتقد أن كل شيء متعلق بإيران. الأمني، رؤية إيران للهيكل الأمني في الخليج،
هل لك أن تقول لنا ما هي مقومات هذا الهيكل الأمني من وجهة نظر إيران؟ Okay. Perspective about this security policy. I'm sorry, there was the English. Could you ask the lady to speak to the mic? You talked about في الخليج ما هي رؤية إيران لهذا الهيكل الأمني؟ Start with you. 3 questions. You can pick whatever you want to answer. No. بالموضوع الأمريكا نحن دخلنا بالمفاوضات مع الأمريكان في ملف النووي السلمي الإيراني ووصلنا إلى الاتفاق وصار هذا الاتفاق ضمن القرارات الأمم المتحدة المجلس الأمن ولكن شفنا بأن وصلنا إلى مرحلة بأن الأمريكان خالفوا الوعودهم وخرجوا من هذه الاتفاق ويعني هذا أنا قلت لكم في البداية بأن لا نثق بالأمريكان بسبب هذا يعني يوقعون قرارات ويخرجون بدون أي الآن يعني المشكلة الأوروبا هي بأن هم اعتمدوا على السياسات الأمريكية وحاولوا كثيرا للوصول إلى النتائج ولكن وسط الطريق خلوهم وخرجوا الأمريكان من هذه الاتفاق. إذن يعني صحيح المبنى الحوار قطعا يعني ضمن سياساتنا ولكن حوار من أجل إيه؟ من أجل الوصول إلى الاتفاق حتى يخرجوا الآخرين من هذا الاتفاق لا. نحن لا نثق بالأمريكان ولا ندخل في الحوار وهذا قرارنا في وقت الحاضر. المحنة الشعب اليمني هذا نقطة المهمة جدا أنتم أشرتي بالموضوع بأن الآن مع الأسف نحن نرى بأن السياسات مزدوجة في المنطقة بأن الآن يدعمون الماكينة العسكرية الوحشية ضد الشعب اليمني وكل يوم نحن نرى بأن في خسائر الإنسانية والروحية والمعنوية والإنسانية في اليمن والأطفال في اليمن يعني في أسوأ الظروف والصحة في اليمن في أسوأ الظروف ونحن اقترحنا في أول الأزمة الطرح سياسي لحل الأزمة ورفضوا الجانب الآخر رفضوا السعوديين مع الأسف يعني الآن العالم يحتاج إلى إجماع شامل لتوقف الوقف أمام هذه الهجمات وتوقف هذه الهجمات يعني لا إنسانية ضد الشعب اليمني. وبالنسبة الدبلوماسية أنتم ربطتم الدبلوماسية بالتدخلات الإيرانية. التدخلات الإيرانية في المنطقة أنتم ترى كيف يعني هل نحن دخلنا في المنطقة لمحاربة دخولنا في المنطقة لمحاربة الإرهاب الداعشي ودعم الشعب الكردي ضد في مواجهتها ضد الداعش وضد الإرهاب هذا هي التدخل. نحن دخلنا في سوريا على أساس الدعوة ومطالبة الحكومة السورية يعني وجودنا وحضورنا في سوريا ووجودنا ودورنا في العراق ووجودنا ودورنا في أي موضوع أنتم ترونه تدخل هي في إطار الرسمي والتوافقي مع الأصحاب المعنية في هذا الملف. إذن يعني نحن حاولنا كثير لإيجاد الأمن ومواجهة الإرهاب التي هم يريدون عدم الاستقرار في المنطقة. إذن يعني هذا إيران الرؤية الأمنية واضحة يعني في قرار Mr. Ambassador, I got to cut you off because they're about to cut me off. But what I will do for you to show سأقول لك أنه في بعض الأحيان بعض الأمريكان أنت لديك الكلمة الأخيرة. في بعض الأحيان أمريكا تحاول يعني تقوم بأمور جيدة لإيران وننهي هذه الجلسة الآن. فلنأكل.
حضورنا الكرام بدون زحمة، بس المايكات اتركوها في أماكنها. المايكات الأجهزة الصوتية تترك على الكراسي، شكرا على المقاعد، شكرا جزيلا. أكرر، المايكات والأجهزة الصوتية تترك على المقاعد، شكرا جزيلا.